الطائفة العلوية. الطائفة العلوية هي واحدة من أكثر الطوائف غموضاً وإثارة للجدل في التاريخ الإسلامي. طائفة لا يمكن فهمها وحدها، لأن جذورها تعود إلى أصل أقدم وأخطر: التشيع السياسي. فهي لم تنشأ كخلاف فقهي ولا كاجتهاد ديني، بل انبثقت من صراع على السلطة، خلاف على من يخلف نبي محمد صلى الله عليه وسلم. ومن هنا ولدت فكرة التشيع كفكرة سياسية في الأساس، ثم تحولت مع الزمن إلى عقيدة اندمج فيها الدين بالمنصب والإيمان بالحكم. فكرة الإمامة ليست مجرد خلافة كما عند أهل السنة، بل اعتقاد بأن النبي لا يمكن أن يترك الأمة بلا إمام معين، إمام معصوم لا يخطئ ولا يضل، يشبه الأنبياء لكن بلا وحي. وهذا الإمام لا يكون إلا من سلالة واحدة، من نسل علي بن أبي طالب وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسلسلة انتهت بإمام غاب ولم يعد. الإمام الثاني عشر غائب لكنه حي، مختف منذ قرون، وينتظرون خروجه في آخر الزمان. وفي زمن الغيبة هذا ظهر اسم سيغير كل شيء: محمد بن نصير. ومن هنا بدأ الانحراف الحقيقي، وخرجت الطائفة العلوية من التشيع إلى مسار لم يعد يشبه الإسلام كما نعرفه. في هذه الحلقة سنفهم من هم العلويون فعلاً، كيف نشأت عقيدتهم، ولماذا يحيط بها كل هذا الغموض. وإن لم تكن مشتركاً في القناة فاشترك الآن وفعل جرس التنبيهات ليصلك كل جديد، ولا تنسى الضغط على زر الإعجاب دعماً للمحتوى. وبداية أنصح المتابعين بالعودة إلى حلقة خاصة سبق أن قدمناها عن الشيعة، لأن هذه الطائفة العلوية، وأيضا الطائفة الإسماعيلية، وهي التي تحدثنا عنها في الحلقة السابقة، أنصحكم بمشاهدتها. كل هذه الطوائف قد انبثقت في الأصل من خلاف سياسي، من خلاف على الخلافة أصلا وعلى مفهوم الإمامة، ولهذا فإن السياسة متداخلة فيها تداخلا عميقا. فمنذ نشأتها الأولى نشأت كفكرة سياسية، ولا تزال حتى يومنا هذا متغلغلة في الواقع السياسي بصورة واضحة. وهناك عدة أصول محورية لفكرة التشيع، من أهمها على الإطلاق فكرة الإمامة، وهي فكرة عقدية سياسية تعني باختصار أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يمكن بحسب هذا التصور أن يترك الأمة دون أن يستخلف عليها أحداً. وليست الإمامة هنا مجرد فكرة خلافة كما هو المفهوم عند أهل السنة، بل هي تصور يندمج فيه الدين مع المنصب. فمن يتولى الخلافة لا يكون مجرد حاكم، بل يكون إماماً، وهذا الإمام بحسب الاعتقاد معصوم يشبه الأنبياء، إلا أنه لا ينزل عليه وحي. وبما أنه معصوم فهو لا يقول ولا يتصرف بأي صورة خاطئة، ولا يجوز عليه الخطأ قولا ولا فعلا. كما أن جميع الأئمة وفق هذا التصور لا بد أن يكونوا من سلالة النبي صلى الله عليه وسلم، وتحديدا من نسل علي بن أبي طالب رضي الله عنه، الذي تزوج فاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم. وبناء على ذلك تشكلت سلسلة الأئمة الاثني عشر، وآخرهم هو المهدي الذي غاب ولا يزال بحسب الاعتقاد حياً مختفياً إلى يومنا هذا، وسوف يخرج في آخر الزمان. في هذه المرحلة الحساسة، مرحلة الغيبة، ظهر محمد بن نصير،
وهو شخصية وقع حولها خلاف هل هو فارسي أم عربي. ومع أن الإسلام لا يفرق بين عربي وأعجمي ولا فضل لعربي على أعجمي إلا بالتقوى، إلا أننا لن نتوقف كثيرا عند مسألة أصله، غير أن الراجح تاريخيا إن كان عربيا، وهو ما تشير إليه المصادر، أنه ينتسب إلى قبيلة بني نمير التي كان فيها عدد كبير من الشيعة الذين شايعوا علي بن أبي طالب رضي الله عنه في بدايات التشيع، ثم صاروا لاحقا جزءا من المذهب الشيعي المعروف. وولد المؤسس أبو شعيب محمد بن نصير البكري النميري في مدينة البصرة سنة 220 هجرية، أي في مرحلة الدولة العباسية، وكان من تلاميذ الإمام العاشر من أئمة أهل البيت علي الهادي، ثم أصبح من المقربين للإمام الحادي عشر الحسن العسكري. لكن بعد وفاة الحسن العسكري بدأت الخلافات بالظهور، فابنه المهدي دخل ما يعرف بالغيبة الصغرى، وفي مرحلة اختفائه هذا ظهر 4 رجال قالوا إنهم سفراؤه، وإنهم يتلقون عنه الأسئلة والفتاوى ثم يقومون بنشرها بين أتباعه. ثم جاءت الغيبة الكبرى وانقطع الاتصال، ولا يزال المهدي بحسب هذا الاعتقاد مختفيا حتى اليوم، وسيظهر في آخر الزمان. في هذه المرحلة بدأ محمد بن نصير ينشر أنه هو باب الإمام المهدي وباب الحسن العسكري أيضا، أي أنه المؤتمن على أسراره، وأنه لا حاجة للسفراء. لذلك فإن الشيعة الإمامية يكرهون محمد بن نصير لأنه انشق عنهم وبدأ يشيع أنه هو الذي يعرف الأسرار الباطنية لأفكار وعقيدة الإمام المهدي المختفي. وفي هذه المرحلة أصلا قبل أن يظهر حتى محمد بن نصير وتظهر أفكاره، كان هناك انتشار كبير للمبالغة في تقدير علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وهو ما يسمى بالغلو، حتى وصل بعض الناس إلى اعتبار له صفات خاصة أو شبه إلهية، رغم أنهم لم يعتقدوا بأنه إله كامل. فهناك الكثير من الأفكار الباطنية التي بدأت تظهر في هذه المرحلة، فلذلك كان هناك تقبل نسبي من جزء من الشيعة لفكرة أن يعلن محمد بن نصير نفسه رسولا للإمام المختفي أو الغائب. وأيضا احتمى محمد بن نصير بآل الفرات، حيث كان الوزير العباسي محمد بن الفرات من داعمي الإسماعيليين، وكذلك الكثير من الغلاة الشيعة، وكان وزير الخليفة العباسي المقتدر، وكان أخوه أيضا أحمد بن الفرات داعما بشكل مباشر لمحمد بن نصير، فوجد داعما سياسيا يحميه من بطش الدولة. ولكن لاحقا تم إعدام الوزير محمد بن الفرات نفسه لدعمه للقرامطة الإسماعيليين، لما بدأ القرامطة يتمردون أكثر وصاروا يشكلون خطرا على الدولة العباسية. وأيضا بما أن محمد بن نصير ينسب في بعض النظريات إلى قبيلة بني نمير، فقد وجد في هذه القبيلة العصبية التي تحميه. ونتذكر هنا نظرية العصبية عند ابن خلدون في حماية رابطة الدم للأفكار السياسية أثناء نشأتها وبدايتها، فقد ساعدت هذه القبيلة على نشر أفكار محمد بن نصير من العراق إلى مناطق في بلاد الشام، وهكذا صار هناك الآلاف من الناس الذين يؤمنون بأفكار محمد بن نصير. وتنسب إلى محمد بن نصير عدة كتب، ولكن لا يوجد أي شيء منها موثوق أو مؤكد النسبة له. ولاحقا يقال أنه ادعى ألوهية علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وأن عليا هو الذي أرسله رسولا للناس، ولكن هذه رسالة خاصة، فخواص الناس الذين يستطيعون فهم هذه الأفكار هم المهيئون لفهمها والإيمان بها. كما نادى بالتناسخ، أي تناسخ الأرواح بعد الموت، وسنأتي إلى هذه التفاصيل لاحقا.
وبعض المراجع أيضا تنسب له إباحة المحارم وشرب الخمر. إذا عدنا إلى مراجع الشيعة الإمامية أنفسهم، لوجدنا أنهم يرفضون رفضا قاطعا الادعاء بأن محمد بن نصير كان بابا للإمام العسكري أو للإمام المهدي. ففي كتاب بحار الأنوار، وهو من أهم كتب الشيعة للعلامة محمد باقر المجلسي، ورد في الجزء 51 صفحة 368 أن محمد بن نصير النميري كان يدعي أنه رسول النبي، ويزعم أن علي بن محمد أي الإمام العاشر هو الذي أرسله، كما كان يقول بالتناسخ ويبيح المحارم ويحلل نكاح الرجال بعضهم بعضا، وكان يتهم أيضا بالشذوذ الجنسي، ويزعم أن ذلك من باب التواضع إلى آخر كلامه. وكذلك يذكر الكشي، وهو من كبار علماء الشيعة، أن الشرذمة النصيرية ينتسبون إلى محمد بن نصير، وهم قوم إباحية تركوا العبادات والشرعيات واستحلوا المنهيات والمحرمات إلى آخر كلامه. وبذلك يتبين بوضوح أن الشيعة الإمامية يكفرون محمد بن نصير ويكفرون أتباعه النصيرية. وبعد محمد بن نصير لا يوجد اتفاق واضح على تاريخ وفاته، ولا يعرف على وجه الدقة متى مات، بل إن عدة أشخاص ظهروا بعده وادعوا أنهم أتباعه وخلفاؤه في مذهبه. ثم جاء من بعدهم أبو عبد الله الحسين بن حنبان الخصيبي، ويعرف أيضا بالجنبلاني، ولد سنة 260 للهجرة، مع وجود خلاف حول مكان مولده، فقيل إنه ولد في جنبلاء في العراق، وقيل إنه ولد في مصر، ثم انتقل لاحقا إلى العراق واستقر في جنبلاء. وقد صرح كبار علماء الشيعة بأنه فاسد المذهب، وأنه يقول بالتناسخ والحلول. ويعد الخصيبي المؤسس الأهم للطائفة، وهو مؤلف أهم الكتب المعتمدة لديهم. وبعد أن عاش فترة في جنبلاء، انتقل إلى بغداد في أيام الدولة العباسية، ثم رحل إلى حلب في زمن الدولة الحمدانية الشيعية، حيث عاش متحصنا في ظل هذه الدولة ومحميا بها. وكانت تلك الفترة تمثل مرحلة المد الشيعي في القرن الرابع الهجري، وهو القرن الذي يعتبره بعض المؤرخين القرن الشيعي، حيث شهد انتصار الدعوة الإسماعيلية وتأسيس الدولة الفاطمية في تونس ثم في مصر، ثم امتداد نفوذها إلى مناطق واسعة من بلاد الشام، إضافة إلى الدولة الحمدانية في حلب وأجزاء كبيرة من سوريا، وكذلك الدولة البويهية بنو بويه التي سيطرت من داخل الدولة العباسية السنية نفسها. وفي تلك المرحلة كانت هناك مخاوف حقيقية من أن يصبح الفكر الشيعي أو الدولة الشيعية هو المسيطر على العالم الإسلامي. وبما أننا ذكرنا الخصيبي، فلا بد أن نتذكر ما حدث بعد سيطرة فصائل المعارضة السنية على الحكم في سوريا، وهروب بشار الأسد الذي ينتسب إلى الطائفة العلوية، والذي حكم باسم هذه الطائفة أو بقوتها وعصبيتها داخل الدولة السورية. فبعد أيام من سقوط هذا النظام وهروبه، انتشرت شائعات تقول إن قبر أو مقام أو ضريح الخصيبي في حلب قد تم تدميره وإحراقه، لكن بالتحقيق التاريخي يتبين أن هذا ليس قبره أصلا، فنعم هو مات في حلب في زمن الدولة العثمانية، ولكن لا أحد يعرف على وجه اليقين أين دفن. وهناك مقام لشيخ يدعى الشيخ يبرق، وهو شيخ سني على ما يفترض، وله مقام أو قبر في تلك المنطقة. ومن المعروف أن الطرق الصوفية كثيرا ما تنشئ مقامات لمشايخها، وكان هذا المقام داخل ثكنة عسكرية للجيش السوري. فلما خرجت المعارضة منها بعد أن سيطرت عليها لفترة قبل عدة سنوات، قام أحد كبار ضباط النظام ويدعى سهيل الحسن، وهو علوي طائفي متطرف، بتجديد هذا المقام وبناء مسجد كبير فيه، وأطلق عليه اسم مسجد آل البيت، وزعم أن هذا هو مقام الخصيبي، مع أنه كما قلنا لا يوجد دليل تاريخي يؤكد ذلك.
وعندما أحرق هذا المقام لم يعرف من الذي أحرقه، ومع ذلك قامت فتنة طائفية، وقيل إن السنة هم الذين أحرقوه، مع أنه لا يوجد ما يؤكد أصلاً أن هذا المقام يعود للشيعة، ولا أنه مقام الخصيبي، ولا أن من أحرقه ينتمي إلى الطائفة السنية أو إلى الفصائل التي استعادت الحكم في سوريا مؤخراً. نعود إلى التاريخ، ففي زمن الخصيبي نفسه كانت هناك عائلة تعرف باسم آل شعبة في مدينة حران الواقعة اليوم في جنوب تركيا، التي كانت تعد من بلاد الشام، هي نفسها المدينة التي ولد فيها لاحقا ابن تيمية رحمه الله بعد عدة قرون. وفي هذه المنطقة بدأت تظهر بوادر أفكار جديدة للطائفة النصيرية متأثرة بديانة قديمة موجودة هناك منذ قرون، وهي الصابئة الحرانية، وهي نفسها الطائفة المذكورة في القرآن، وهي ديانة باطنية غنوصية اشتهر أتباعها بعبادة الكواكب، وتأثروا بخليط من أفكار هندية وفارسية. ومن هذه البيئة بدأ إدخال كثير من الخرافات والأساطير الشيطانية والوثنية إلى ما وصلهم من أفكار النصيريين. ومن أبرز من ظهر في هذه المرحلة الحسن بن علي بن الحسين بن شعبة الحراني، الذي ألف العديد من الكتب المهمة والتي ما زالت متداولة بين أبناء الطائفة حتى اليوم. وفي السنة نفسها التي توفي فيها الخصيبي، وهي سنة 358 للهجرة، مع عدم الجزم بدقة هذا التاريخ، ولد أيضا سرور بن القاسم الطبراني الملقب بالميمون. ولد في طبرية ونسب إليها، ثم انتقل إلى حلب في ظل الدولة الحمدانية الشيعية التي كانت تحمي هذه الطائفة، ثم رحل إلى اللاذقية وتوفي فيها. وقد انتقل إلى سوريا مرحلة جديدة في تشكيل العصبية، فبعد عصبية بني نمير بدأت تتشكل عصبية جديدة في سوريا تحت ظل الدولة الحمدانية. وفي هذه المرحلة بدأ التحول من أقلية مشتتة في المدن الكبرى إلى أقلية نصيرية ريفية تعيش في أرياف اللاذقية وأرياف حلب، وتشكل مجتمعا متماسكا له أفكار محددة ومتفق عليها، وهو ما يمكن تسميته بظهور المجتمع النصيري المتراص. وهذا بحسب نظرية ابن خلدون يمثل بداية نشوء الدول، خاصة حين تكون هناك قبائل بدوية قوية العصبية قادرة على الحماية وتأسيس كيان من داخل دول أخرى. وبذلك يمكن القول أن للميمون دورا كبيرا في تشكيل الطائفة العلوية وتحويلها إلى مجتمع متماسك. توفي الميمون في اللاذقية سنة 1035 ميلادية، ويعد أيضا مؤسسا لطريقة صوفية خاصة داخل الطائفة العلوية تعرف بالجنبلانية، وتنسب إليه كذتة ما تزال مرجعية حتى اليوم. ويذكر بعض علماء الاجتماع والمؤرخين أن العلويين في هذه المرحلة أصبحوا بحسب تعبير ابن خلدون أكثر توحشا، وأن عزلتهم في الجبال زادت من هذه القسوة والعصبية والتماسك، إذ إن الحياة الجبلية الشاقة تكسب الطباع خشونة، والعزلة عن المدن الكبرى تزيد من هذه القسوة، لكنها في نفس الوقت تعزز التماسك الجماعي وتحمي الجماعة من الطامعين والأعداء. وبعد وفاة سيف الدولة الحمداني ووفاة الخصيبي بدأ موقف الطائفة يضعف تدريجيا، وظهرت أطماع الدول المحيطة في مناطقهم، فسقطت منطقة اللاذقية ومحيطها سنة 970 ميلاديا تقريبا تحت الحكم البيزنطي، بعد أن كانت لقرون تحت الحكم الإسلامي. وفي هذه المرحلة استطاعت الطائفة العلوية التكيف مع الحكم البيزنطي الأرثوذكسي، ووجدت معه قدرا من التعايش أكبر مما وجدته مع المسلمين سابقا. ثم عادت اللاذقية إلى الحكم الإسلامي السلجوقي سنة 1097 ميلادية، أي بعد أكثر من 100 عام من الحكم البيزنطي، وذلك مع بداية الحروب الصليبية.
وخلال أشهر قليلة فقط استطاع الصليبيون انتزاع هذه المناطق فعادت إلى الحكم الكريستياني، ولكن هذه المرة تحت الصليبيين الكاثوليك. ووجد العلويون مرة أخرى صيغة للتعايش مع هؤلاء الصليبيين الأوروبيين أكثر مما وجدوه مع المسلمين. ومن هنا ظهرت اتهامات منذ ذلك الزمن بأن العلويين ساعدوا الصليبيين على دخول مناطقهم وتحالفوا معهم ضد السلاجقة المسلمين. ثم سنة 1188 ميلادية دخل صلاح الدين الأيوبي هذه المناطق وبدأ بمحاصرة قلاع اللاذقية وأسقطها واحدة تلو الأخرى. ويقال أيضاً إن العلويين حتى يومنا هذا ما زالوا يحملون حقداً تاريخياً على صلاح الدين الأيوبي، لأنه انتزع منهم تلك المناطق وحاصرهم وأسقط سيطرتهم عليها. وبعد قرن ونصف تقريباً من وفاة الخصيبي ومن انتهاء المرحلة التي يمكن أن نعدها مرحلة ذهبية للطائفة، ظهرت مرحلة أخرى جديدة، هذه المرة في منطقة تسمى سنجار، الواقعة اليوم في محافظة نينوى بالعراق. وكان يحكم هذه المنطقة علويون، لكنهم أقرب إلى التشيع وأقل تطرفاً من الطائفة النصيرية. وكان هناك أمير يدعى يوسف السنجاري، وفي عهده حدثت موجة كبيرة من الهجرة من تلك المنطقة إلى جبال اللاذقية، وبالتوازي مع ذلك كانت هناك موجة هجرة أخرى من بغداد وعانا وحلب إلى اللاذقية. وفي تلك المرحلة أصبحت منطقة اللاذقية هي المركز الأساسي للعلويين النصيريين. وفي عام 1205 ميلادية توفي يوسف السنجاري، وخلفه ابنه الذي عرف تاريخياً باسم مكزون السنجاري. وفي عام 1218 ميلادية استنجد النصيريون في جبال اللاذقية بمكزون، طالبين منه حمايتهم ومساعدتهم في القتال ضد الإسماعيليين النزاريين، وهم طائفة أخرى خرجت أيضا من داخل التشيع ولها أفكار باطنية خاصة بها. ومع أن الشيعة يكفرون النصيريين، فإن الإسماعيليين أيضا يكفرون النصيريين، وكل واحدة من هذه الطوائف الثلاث تكفر الأخرى. ومع ذلك يمكن القول إن الأصل الباطني عند الإسماعيليين أقرب عقديا وفلسفيا إلى النصيرية، وإن كانت الأفكار والممارسات مختلفة تماما. وقد كان هناك صراع عسكري مباشر بين الإسماعيليين والنصيريين، كما كان الأيوبيون الأكراد في صراع مع العلويين النصيريين. فاستنجد النصيريون بمكزون السنجاري، فقاد بنفسه حملة عسكرية ضخمة قوامها أكثر من 20,000 مقاتل، انطلقت من العراق إلى جبال اللاذقية، لكنه لم يتمكن من هزيمة الإسماعيليين ولا الأيوبيين، فعاد بعد نحو 4 سنوات تقريبا بجيش جرار يقال إن عدده بلغ 50,000 مقاتل. وفي هذه المرة استطاع بالفعل أن ينتصر وأن يطرد معظم الأكراد والإسماعيليين من المنطقة. وبسبب ذلك تركز الإسماعيليون لاحقا في منطقة السلمية التابعة حاليا لمحافظة حماه، كما انتقل الأكراد إلى مناطق أخرى، وما زال هناك جبل في شمال اللاذقية يعرف حتى اليوم باسم جبل الأكراد. أما معظم جبال اللاذقية وعلى امتداد الساحل السوري فقد أصبحت خالصة للعلويين، ولهذا تعد مرحلة مكزون السنجاري مرحلة مفصلية ومهمة جدا في تشكيل ما يمكن تسميته الدولة العلوية الأولى. وقد عاش مكزون في هذه المناطق عدة سنوات، ثم يقال إنه مات في طريق عودته إلى سنجار، ولا توجد أخبار مؤكدة عن مكان وفاته أو زمانها على وجه الدقة. كما قام مكزون السنجاري بإصلاحات فكرية وسياسية داخل الطائفة،
ويبدو أنه وجدهم متوحشين إلى حد ما، فأمرهم بالتخفيف من كثير من أفكار الغلو التي كانوا يتبنونها، وسن لهم أو فرض عليهم واجب الجهاد، وانتقد كثيرا من ممارساتهم الباطنية ومن مفهوم التقية الذي كان منتشرا لديهم ومركزيا في عقيدتهم. وكان مكزون أميرا، لكنه في الوقت نفسه كان صاحب مؤلفات وكان شاعرا أيضا. وبسبب سيرته ونصرته للمصيريين انتقل كثير من السنجاريين في عهده من العراق إلى جبال العلويين، فأصبحت اللاذقية تعرف في تلك المرحلة بأنها سنجارية الهوى والانتماء، وصارت المعقل الأساسية للطائفة النصيرية في المنطقة كلها. وبعد ذلك صارت لهم دولة قوية، لكن بعد فترة قصيرة عاد الصليبيون وانتزعوا هذه المناطق، ولم يخرجوا منها إلا على سلطان المملوكي المنصور قلاوون سنة 1287 ميلادية، ثم أصبحت المنطقة جزءاً من الدولة العثمانية سنة 1516 ميلادية، وظلت لقرون طويلة تحت السلطة العثمانية السنية، إلى أن انهارت الدولة العثمانية والخلافة الإسلامية سنة 1918 ميلادية، واحتل الفرنسيون الأوروبيون هذه المنطقة. وكما رحب النصيريون سابقاً بالبيزنطيين ثم الصليبيين، فقد رحبوا أيضاً بالفرنسيين، بل طالبوهم بمساعدتهم على إنشاء دولة علوية انفصالية منفصلة عن سلطة السنة ومستقلة تماماً عن الدولة السورية. وحتى اليوم ما زالت هناك على ما يبدو مخاوف من إعادة إحياء هذه الفكرة والمطالبة بالانفصال مرة أخرى عن السنة. وخلاصة هذا التاريخ تظهر أن هناك فكرة راسخة في أذهانهم مفادها استحالة التعايش مع السنة والإسلام، مع أنهم يعترفون بالإسلام دينا لهم ويصرحون بذلك، لكن مفهومهم للإسلام مختلف جذريا عن مفهوم أهل السنة، إلى درجة أنهم يستطيعون التعايش مع أديان بعيدة تماما عن الإسلام كاليهودية والمسيحية، ولا يستطيعون التعايش مع المسلمين. وهذا الكلام ليس طائفيا ولا تحقيريا ولا يهدف إلى بث الكراهية، وإنما هو قراءة للتاريخ وفهم للأفكار والعقائد التي سنأتي الآن إلى تحليلها وفهمها بصورة أعمق. نأتي الآن إلى فهم أهم معتقدات الطائفة النصيرية. هناك من يرى أن هذا الدين تشكل داخل البيئة الفارسية التي سقطت على يد المسلمين في معركة القادسية، وأن كثيراً من الفرس كانوا يحملون أحقاداً وحاولوا التغلغل داخل الدولة الإسلامية لتشوية الدين من الداخل والسيطرة عليه. وكانت الدولة الفارسية تضم خليطاً من الديانات مثل المزدكية والمانوية والزردشتية، وهي ديانات تتشابه في بعض الأفكار وتختلف في أخرى، لكنها جميعها تتضمن عناصر وثنية وحلولية وإباحية وأفكاراً باطنية. ومن داخل هذا الخليط الفكري يمكن القول إن بذرة التشيع الأولى تأثرت بهذه الأفكار، ثم دخلت لاحقاً عبر ما عرف بالزنادقة أفكار أخرى، منها الإسماعيلية القرمطية، ومنها أيضاً الأفكار النصيرية. وبما أننا نتحدث تحديداً عن النصيرية، فإن النصيرية هي دين باطني أو فرقة أو طائفة باطنية، وأهم عنصر لفهمها هو أن مصدر المعرفة الأساسي ليس الوحي وحده، بل العرفان أو الكشف أو الوجد، وهو ما يعرف اليوم بالغنوصية. وبمعنى مختصر جدا فإنهم يعترفون بالوحي ويعترفون بالقرآن، لكن فهم هذا الوحي لا يكون متاحا لكل الناس، بل يحتاج إلى كشف عرفاني خاص، وقد يكون هذا الكشف في بعض الأديان فرديا شخصيا، بحيث يفهم كل شخص الدين بطريقته، بالاستعانة بأساطير أو تعاليم يتلقاها من مشايخ أو كهنة أو شامانات أو سحرة.
وفي أديان أخرى ومنها النصيرية لا يعطى الفرد أي دور في الفهم، بل يجب أن يفهم الدين من خلال الزعماء الروحانيين للطائفة، فهم وحدهم الذين يتصلون بالمصدر الإلهي أيا كان تصوره، وهم وحدهم الذين يعرفون حقيقة الدين. وعند النصيرية يوجد نص ظاهر وهو القرآن الذي يعترفون به، لكن فهم هذا النص لا يكون إلا من خلال شيخ الطائفة، بدءا من محمد بن نصير مرورا بالخصيبي والميمون وصولا إلى شيوخهم الحاليين. وهكذا يوجد نص ظاهر ونص باطن، والنص الباطن هو الفهم السري الخاص بالأسرار المقتصر على أهل السر وعلى فئة مخصوصة من الناس يعتقدون أنها مهيئة لتلقي هذا الفهم بتعليم إلهي مباشر. ولكي نفهم هذه الفكرة بشكل أوضح، لابد من الإشارة إلى أنها موجودة أيضاً عند الطائفة الإسماعيلية، وقد ذكرت الإسماعيلية قبل قليل. ومن أراد التوسع في هذا الجانب فأنصحه بمشاهدة حلقة مستقلة عن الطائفة الإسماعيلية أو عن القرامطة. ويعد الدكتور مصطفى غالب، وهو من الإسماعيليين السوريين المعاصرين، من أبرز من كتب عنهم بأسلوب إيجابي، إذ يقدم شرحاً يرى فيه أن الإسماعيليين كانوا مضطهدين، ولذلك اضطروا أو احتاجوا إلى العمل بشكل سري لمقاومة اضطهاد الدولة العباسية لهم، ثم لاحقاً استطاعوا الانتقال إلى تونس وتأسيس الدولة المهدية العبيدية التي تحولت فيما بعد إلى الدولة الفاطمية. وعليه فإن لدينا الطائفة الإسماعيلية الكبرى التي خرجت من داخل التشيع، والتي تؤمن ب7 أئمة فقط وليس ب12 إماماً، وآخرهم هو الإمام إسماعيل الإمام السابع. ومن داخل هذه الطائفة خرجت القرامطة كما هو مذكور في كتبهم، وكذلك خرجت الطائفة الدرزية المتمركزة اليوم في السويداء جنوب سوريا وفي مناطق من فلسطين ولبنان. وإلى جانب هؤلاء نجد الطائفة النصيرية، وهي من أقدم الطوائف التي ظهرت مع بدايات التشيع الإسماعيلي، إضافة إلى طوائف باطنية أخرى كثيرة مثل الخرمية التي تأثرت بدرجة كبيرة بالأفكار المجوسية أو الزرادشتية الفارسية، وبالأفكار المزدكية أيضاً، وكذلك بما يمكن تسميته بالتشيع الفارسي. ونعود الآن إلى النصيرية تحديداً. من أهم مبادئهم العقدية فكرة الثالوث أو التثليث، حيث يقوم مفهوم الألوهية عندهم على 3 عناصر أساسية. العنصر الأول هو المعنى، وهو علي بن أبي طالب رضي الله عنه نفسه شخصياً، وهو الإله ذاته، أي الذات الإلهية التي خلقت الأشياء من نورها. العنصر الثاني هو الاسم، وهو محمد، ويعد الاسم هو الحجاب، أي أن الاسم حجاب للمعنى، وبأمر من المعنى أي من علي أمر محمد أن يخلق من نوره. العنصر الثالث هو الباب، وهو سلمان الفارسي، ولاحظوا هنا تقديس سلمان دون سائر الصحابة لكونه فارسياً، وهو ما يكشف بوضوح عن التأثير الفارسي الباطني في هذه الطائفة. وعليه فإن الإله عندهم هو علي، وليس المقصود أن علياً هو الإله بمعنى مجازي، بل الإله نفسه تمظهر في هيئة رجل من لحم ودم هو علي بن أبي طالب. ولشرح هذه الفكرة أكثر يقولون: كما أن جبريل كان ينزل أحياناً على هيئة بشر، وكان الصحابة يرونه في صورة دحية الكلبي رضي الله عنه، مع أن جبريل في حقيقته نور، كذلك الإله يمكن أن يتجسد أو يتمظهر في هيئة بشر، وبهذا ينتقل المفهوم من اللاهوت إلى الناسوت. وعلى الهامش ينقل عنهم أنهم يحترمون عبد الرحمن بن ملجم الخارجي الذي قتل علي بن أبي طالب، إذ يعتبرونه ملعونا في الظاهر لكنه محترم في الباطن، لأنه بحسب تصورهم خلص اللاهوت من الناسوت.
ونعود الآن إلى بعض كتبهم الفلسفية المتقدمة التي لم تكن موجودة في مراحل محمد بن نصير الأولى كما يرى بعض الباحثين، فهنا بدأت الفلسفة النصيرية تأخذ بعداً باطنياً فيضياً متأثراً إلى حد كبير بأفكار أفلاطون. وباختصار شديد، لأن هذا الباب يحتاج إلى شرح مطول، الإله في ذاته باطن محض، وهو غيب لا يمكن إدراكه أو فهمه، أما ظاهره فهم الأئمة وهم بشر، فالإله يتمظهر في هيئة بشر، بدءا من هابيل الذي يعد أول إنسان ولد على الأرض بعد نزول آدم، فظهر الإله في هيئته، ثم استمر في الظهور في هيئات أشخاص آخرين من ملوك وفاتحين وأنبياء وفلاسفة، وكان آخرهم علي بن أبي طالب، ثم الأئمة من بعده. وبالتالي فإن هؤلاء جميعا بحسب هذا التصور هم الإله نفسه. وهنا يوجد خلاف في التوصيف، فبعض المراجع تسمي هذا حلولية، أي أن الإله يحل في البشر أو في الكون أو في كائنات أخرى، وهو مفهوم موجود في أديان كثيرة، وقد شرحته في حلقة مفصلة سابقا. لكن الذي يظهر بحسب بعض الباحثين أن النصيرية لا تقول بالحلول بالمعنى الدقيق، بل تقول بالتمظهر، أي أن الإله لم يخلق عليا ثم حل فيه، بل هو نفسه ظهر في هيئة علي. ويعتقدون أن هذا الظهور تم في مرحلة تسمى مرحلة الهبطة، وهي مرحلة تمتد من هابيل إلى نهاية الوجود الإنساني، حيث قرر الإله أن يظهر في هيئة هؤلاء البشر من هابيل إلى علي ثم إلى الأئمة من بعده، فهو لم يحل فيهم بل تمظهر في صورهم. وعليه فإن علي بن أبي طالب هي صورة من صور هذا الإله، كما أن الإله كانت له صور نورانية قبل مرحلة الهبطة، وهذه المرحلة ليست إلا طورا من أطوار الوجود الممتد من الأزل إلى الأبد. أما الاسم وهو محمد فليس كائنا آخر، بل هو أيضا أقنوم، على نحو يشبه المفهوم المسيحي للثالوث، الآب والابن والروح القدس، فهنا لدينا المعنى والاسم والباب. والاسم محمد هو عنصر أزلي قديم، وهو نور منبثق من نور المعنى، وقد خلق الإله الاسم ليظهر من خلاله الصفات والأسماء حتى يمكن للبشر أن يفهموه ويتلقوه، فظاهر الاسم نبوة وباطنه ألوهية. أما العنصر الثالث وهو الباب فليس سلمان الفارسي وحده، بل هو سلسلة من الأبواب، ففي بعض كتبهم يذكر أن هناك 400 ولي استحقوا صفة الباب، وهم جميعهم يمثلون العنصر الثالث للألوهية، فجبريل كان بابا، وسلمان الفارسي كان بابا، ومحمد بن نصير كان بابا، والمفارقة أنهم جميعا بحسب تصورهم باب واحد، أي أن محمد بن نصير هو نفسه جبريل، وهو نفسه 400 ولي الآخرين. وباعتبار محمد بن نصير مؤسس الطائفة، فقد جمع في نفسه الاسم والباب معا، وكان ذلك في مرحلة حياته المرتبطة بالحسن العسكري، لكن بعد غيبة المهدي بقي محمد بن نصير اسما فقط، ولم يعد هو الباب. نعود إلى قصة الخلق، حيث يوجد مفهوم يسمى الفيض، وهو مفهوم فلسفي إلى حد ما معقد وقد يصعب شرحه، ويعرف بالإنجليزية باسم emanation. ويعد أفلاطين الفيلسوف الذي عاش في الإسكندرية بمصر في زمن الإغريق والدولة اليونانية أبرز من فسر هذا المفهوم، وإن كنت أرى أنه لم يكن بالضرورة مؤسسه الأول. وفكرة الفيض باختصار شديد تقوم على أن الخلق لا يتم بالطريقة التي نفهمها عادة، أي أن الإله لا يخلق كيانات مستقلة بإرادة حادثة، بل إن الوجود يفيض عنه فيضا بحيث لا يطرأ أي تغيير على جوهره.
فكما ينبثق النور عن الشمس دون أن تنقص الشمس شيئا من ذاتها، وكما ينسكب الماء من الإبريق دون أن يتغير الإبريق في جوهره، كذلك فإن الكون أو الخلق ينبثق ويفيض عن الإله. غير أن هذا الفيض بحسب هذا التصور لا يكون دفعة واحدة، بل يتم عبر مراحل متتالية، وهذه هي الفكرة الأساسية، والغاية منها الحفاظ على تنزيه الإله عن التغير. فحين يفيض النور عن الشمس لا يحدث فيها أي تبدل، وكذلك العالم حين يعلم تلاميذه فإن علمه لا ينقص بل يفيض عنه. وعلى هذا القياس فإن الإله يفيض عنه العقل، ثم تفيض عن العقل النفس، ثم عقول أخرى، وهكذا في سلسلة متدرجة من الوجود. هذه الأفكار وجدت أيضا عند الفارابي وابن سينا بدرجات متفاوتة، وقد تصدى لها الإمام الغزالي بالرد في كتابه تهافت الفلاسفة. وتعد هذه التصورات في العقيدة الإسلامية أفكارا كفرية بلا خلاف. إذن لدينا فكرة الفيض بوصفها تفسيرا خاصا لمراحل الخلق، لكن عند النصيرية تأخذ هذه الفكرة شكلا مختلفا، فهم يقولون إن هناك 3 عوالم بثقت عن الثالوث الأول. العالم الأول هو العالم النوراني، وهو العالم الأكبر، ويضم 7 مراتب، أعلاها مرتبة الأبواب، وتوجد فيه مراتب أخرى مثل الأيتام والنقيب والنجيب وغير ذلك. ويذكر في بعض كتبهم أن عدد الموجودين في هذا العالم يبلغ نحو 5000 شخص. ومفهوم التشخيص حاضر بقوة في هذه العقيدة، فكما أن الإله يتشخص في علي لا بد أن يكون لكل مرتبة أشخاص، لذلك فإن العالم النوراني الكبير بحسب هذا التصور يضم 5000 شخص. ثم يأتي بعده العالم الذي يليه، وهو العالم الترابي، أو ما يسمى في بعض المراجع بالعالم الصغير، ويقال إن عدد من فيه يبلغ 114,000 شخص، وهو أيضا مقسم إلى 7 مراتب. ثم بعد ذلك يأتي العالم البشري الذي نعرفه جميعا ونعيش فيه. ومن أهم عناصر هذه العقيدة كذلك مفهوم العدل الإلهي، وهو مفهوم يتقاطع تماما مع فكرة الكارما، وقد شرحنا هذا سابقا عند الحديث عن الهندوسية، حيث يوجد تصور للعدالة الكونية يحفظ توازن الكون. وبموجب الإيمان بالكارما يصبح الإيمان بالتناسخ أمرا ضروريا لفهم هذا العدل، فمن يظلم في مرحلة ما فإن هذا الكون أو هذا الوجود ينتقم منه وفق قانون الكارما، وذلك بأن تنتقل روحه في حياة لاحقة إلى كيان أو جسد أدنى من حالته السابقة. وبناء على ذلك فإن غير العلويين وهم بالمليارات، بينما عدد العلويين في العالم لا يتجاوز 1 ملايين، فإن جميع هؤلاء البشر وفي مقدمتهم المسلمون السنة تقدر عقيدتهم أن أرواحهم ستتناسخ إلى حيوانات أو إلى كيانات أدنى أو إلى بشر أسوأ حالا. أما العلوي الذي آمن بعقيدة أن عليا هو الإله، فهو وحده بحسب هذا الاعتقاد من سينجو، وهو الذي سيرتقي إلى حالة وجودية أعلى. وهنا يوجد خلاف كبير فيما يتعلق بنهاية الزمان وما يحدث بعد الموت. هل توجد نهاية؟ هل توجد جنة ونار؟ وبحسب ما ورد فإن الكتب لا تقدم تصورا واضحا وحازما، وقد سألت بعض الأصدقاء العلويين الذين اعتنقوا الإسلام لاحقا، فوجدت أنهم هم أنفسهم غير متيقنين تماما، وبعضهم يقول إن الطائفة لا تملك تصورا محددا وواضحا في هذا الباب. بعضهم ذكر أنه سمع بوجود نار، لكن دون بعث ودون تصور متكامل للآخرة. وهذا الغموض يذكرنا بما نجده في العقيدة اليهودية، حيث لا يوجد تصور واضح للحساب والبعث في الآخرة، مع وجود خلافات داخلية. فبعضهم مثل موسى بن ميمون قال بوجود جنة ونار وبعث، بينما بقي الأمر محل جدل.
وهذا النوع من الغموض نجده أيضا في بعض الديانات الأصلية والبدائية، سواء في قبائل إفريقيا أو أمريكا الجنوبية أو الشمالية، حيث نجد دائما إيمانا بالتناسخ، لكن مع غموض كبير حول ما يحدث بعد ذلك. وعند النصيرية أيضا مفهوم المسخ أو الفسخ أو الوسخ، ويعني أن غير المؤمن سواء كان من أي طائفة أو دين أو حتى إن كان علويا سيئا، فإنه ينتقل إلى مرحلة أدنى، إما أن يعاد إلى حياة إنسان أكثر سوءا أو أن تنتقل روحه إلى حيوان. وهذا المفهوم شائع جدا لديهم ويعرف باسم المسوخية. وتوجد عندهم درجات للحيوانات أيضا، تبدأ من الحيوانات العليا ثم الأدنى وصولا إلى الحشرات ثم الجمادات ثم الأخشاب ثم الأشجار. وبذلك يظهر الخلاف لديهم بوضوح في مسألة آخر الزمان، غير أن الفكرة الشائعة بينهم أن آخر الزمان قد يكون هو ذاته يوم القيامة كما نفهمه نحن، حيث يبعث الناس بعد الموت. ويعتقدون أنه في آخر الزمان سيخرج المهدي، وسيظهر علي في عين الشمس وبيده سيف ذو الفقار لينتقم من أعداء المسوخ، أي أعداء آل البيت. لكن المقصود بآل البيت هنا هو آل علي تحديدا، لا آل محمد عليه الصلاة وأتم السلام، لأن البيت بحسب تصورهم خاص بعلي باعتباره الإله الأساسي أو العنصر الجوهري في الألوهية، فعلي وفق هذا الاعتقاد أهم من محمد. وفي بعض كتبهم يذكر أن هذه الرجعة البيضاء هي القيامة بعينها، وفيها يكون العذاب أشد وأعظم على من لم يؤمن بعلي. ويظهر المفهوم الباطني بوضوح أكبر في العبادات، لأنها الجانب اليومي العملي من العقيدة، فهم يعترفون بالقرآن ويقدسونه، لكنهم يرون أن له ظاهرا وباطنا، ولذلك فإن فهمهم لما ورد في القرآن بشأن العبادات يختلف اختلافا جذريا، فمعاني الوضوء والصلاة وغيرها لا تفهم عندهم على ظاهرها، وإنما يشرحها المشايخ فقط، وهم وحدهم الذين يملكون حق تفسيرها، ويقولون لأتباعهم: لا تصلوا كما يصلي الآخرون، فنحن لنا فهمنا الخاص. ويرون كذلك أن القرآن تعرض للتحريف من أعداء علي، وأن بعض الكلمات قد بدلت، وأن كلمات أخرى لا تفهم على ظاهرها، وهذا هو الفهم الباطني العام والأوسع انتشارا لديهم، بل إن بعض الكلمات تقرأ قراءة مختلفة، مثل كلمة كلبهم الواردة في سورة الكهف، حيث تقرأ عندهم كالبهم أي حاميهم، وهناك أمثلة كثيرة غير ذلك. وعليه فإن الفهم في نظرهم يجب أن يكون حصرا بيد المشايخ الذين هم من آل البيت، وكل عبادة كما ذكرنا لها باطن ولها تشخيص دائم، إذ يجب ربط كل معنى باطني بشخص معين. فالشهادتان اللتان نعرفهما يرون أنهما في الحقيقة شهادة سلمان الفارسي، ولهما معنى باطني خاص ورد في بعض كتبهم، وهو نادر الذكر وغالبا ما ينقل شفهيا. وتنطق الشهادتان عندهم بصيغة أخرى ذات معنى باطني، وهي: لا إله إلا علي، ولا حجاب إلا محمد، ولا باب إلا سلمان. ويقولون: ناقل الكفر ليس بكافر. أما الصلاة ففيها كثير من الخلط، إذ تجد في كتبهم شيئا وفي تطبيقهم العملي شيئا آخر، وهذا الموضوع يبقى دائما سريا وغامضا، وقد اضطررت إلى سؤال بعض الإخوة العلويين حتى أفهمه بصورة أدق. وخلاصة الأمر: لا توجد صلاة فردية بالمعنى المعروف، ويكفي عند المتدين منهم أن يؤدي نوعا من الذكر يتمثل في نطق أسماء مقدسة مثل علي، فاطمة، حسن، حسين، محمد، فاطر وغيرها بعدد معين من التكرار. ويذكرون أن لديهم 5 صلوات تبدأ بالظهر وتنتهي بالفجر، لكنها لا تتضمن ركوعا ولا سجودا، ولا توجد لديهم مساجد أصلا، لأن المساجد بحسب تصورهم مخصصة لأهل السنة الذين يرونهم سذجا وجهلة، وهم في اعتقادهم ماضون إلى المسخ، فلا حاجة لبناء مساجد ولا حاجة لأداء الصلاة التي يؤديها هؤلاء. وبناء على ذلك لا توجد لديهم صلاة جمعة ولا صلاة جماعة بالمعنى المعروف،
وقد أخبرني بعض الأصدقاء أنهم كانوا يصلون صلاة جماعية فقط في الأعياد حين كانوا علويين، وتكون هذه الصلاة على هيئة جلوس جماعي مع قراءة تلاوات مأخوذة من كتبهم الخاصة ومن دستورهم، وهي نصوص ليست من القرآن، وإن كانوا أحيانا يقرؤون من القرآن المعروف نفسه، وأحيانا يضعون زجاجة من زيت في وسط الجلسة اعتقادا بنزول البركة عليها، ثم يقبل كل واحد منهم يد من يجلس بجانبه، وفي بعض القرى يقبلون يد الشيخ الذي يقود الجلسة، وتختلف هذه الطقوس من قرية إلى أخرى، وفي النهاية فإن هذه الممارسات تقتصر على الأعياد وليست إلزامية لجميع الأفراد. أما الصلاة الفردية فقد لا يمارسها الجميع أصلاً، ومن يمارسها يؤديها في أي مكان وهو جالس أو ماشياً أو يعمل في حقله، مكتفياً بترديد بعض الأسماء المقدسة. وقال لي أحد المتدينين المتعمقين في هذه العقيدة إن هناك ما هو أكثر من ذلك، فبعضهم لا يكتفي بترديد الأسماء، بل يتلو أيضا بعض السور التي يحفظها من الدستور، وسنأتي إلى الحديث عنه لاحقا. وأما الصيام ففيه كثير من الغموض، فما الموجود في بعض مراجعهم أنهم يعترفون بشهر رمضان، لكن رمضان عندهم له معنى باطني وله تشخيص، وشخصه هو عبد الله بن عبد المطلب، ولكل يوم من أيام رمضان شخص من الصحابة. أما الممارسة العملية فهي الامتناع عن الجماع فقط لا عن الطعام والشراب، ومع ذلك فإن كثيرا من الناس لا يلتزمون به أصلا، لأنه في النهاية ينظر إليه باعتباره معنى باطنيا لا عبادة ظاهرية ملزمة. والزكاة عندهم كذلك لها معنى باطني لا ظاهري، فهم لا يؤدون الزكاة، وحتى الأموال التي يدفعونها لمشايخهم لا يسمونها زكاة، وإنما يطلقون عليها اسم النفقة، أي النفقة على المشايخ وعلى مجتمعاتهم الدينية، وليس زكاة بالمعنى المعروف في الإسلام. أما الحج فهم يسخرون من كل ما نعرفه نحن عن الحج والعمرة، ولا يؤمنون أصلا بالذهاب إلى مكة، بل إن بعضهم كان يقول عندما يسمع أن أحدا تسنن وذهب للحج، أي أسلم بحسب تعبيرهم، إنه تخنزر، أي تحول إلى خنزير، وذلك لأنهم كما ذكرنا سابقا يرون أن جميع الطوائف الأخرى مسوخ، وأن أرواحهم ستنتقل في حياة لاحقة إلى حيوانات، وهم يعتبرون الكعبة نفسها صنما، وأن من يطوف حولها إنما يطوف حول الأصنام، ويعتقدون أن للكعبة معنى باطنيا خاصا لا يفهم ولا يمارس إلا بطريقتهم، لا كما يفعل المسلمون اليوم. وأما الأعياد فهي خليط من أعياد إسلامية ومسيحية وفارسية، ولكل عيد منها ظاهر وباطن. ومن أهم أعيادهم عيد الفطر المعروف، وعيد الغدير، وعيد المباهلة، وعيد الفراش، وهو اليوم الذي ترك فيه النبي صلى الله عليه وسلم فراشه لعلي بن أبي طالب ليلة الهجرة، وكذلك عيد المهرجان، وعيد النيروز، وهو عيد فارسي معروف. ويعرف عنهم أيضا إباحة الخمر بل تقديسه، ولديهم طقوس تسمى قداس الخمر، وهي مأخوذة كذلك من طقوس فارسية قديمة. وهناك شائعة منتشرة بكثرة عنهم تقول إنهم يبيحون الزنا ويمارسون الإباحية المشاعية. ونصل الآن إلى ما يسمى طقوس التنصيب، وهي تشبه تماما ما يعرف في الثقافات والأديان المختلفة بطقوس العبور، وهي موجودة في أديان وطوائف لا تحصى حول العالم، حتى لدى بعض اليهود والمسيحيين فيما يسمى بالتعميد عند البلوغ، أي نقل الإنسان من مرحلة الطفولة إلى مرحلة ما بعد البلوغ، ليصبح شابا أو شابة مؤهلين للزواج والانضمام الكامل إلى المجتمع. غير أن هذه الطقوس في الأديان السرية الغامضة مثل الدروزية تحديدا والنصيرية تأخذ بعدا آخر، إذ تكشف فيها أسرار لم يكن يعرفها الشخص أصلا، ولا يسمح له بمعرفتها إلا في هذه المرحلة. فعند الدروز تكون هذه المرحلة في عمر متقدم نسبيا، أما عند النصيرية فتكون عند البلوغ في سن 15 أو 16، وتحديدا
هدى للذكور فقط، لأن النصيرية دين ذكوري بامتياز، بخلاف الدروز الذين يشملون الرجال والنساء. ويذكر بعض الباحثين أيضا أن معظم هذه الطقوس مقتبسة من الطقوس الحرانية القديمة. ولتوضيح هذه الفكرة، تمر طقوس التنصيب بثلاث مراحل. المرحلة الأولى تسمى الخطبة، لكنهم يسمونها بالعامية الدخلة الأولى، وفيها يدخل الشاب إلى الشيخ ويقال له إن هذا الشيخ هو عمك بالمصطلح العامي، أي مرشدك الروحي الذي سيبقى عمك مدى الحياة. ويقدم له النبيذ وهو خمر العنب، وبعد أن يشربه يبدأ تلقينه البراءة من أعداء علي بن أبي طالب رضي الله عنه، ويطلب منه أن يلعن الصحابة أبا بكر الصديق رضي الله عنه، وعمر بن الخطاب رضي الله عنه، وعائشة رضي الله عنها. ثم يقال له: الآن ستعود للمرحلة الثانية بعد 9 أشهر. المرحلة الثانية تسمى مرحلة التعليق، وفيها يعلم السر الإلهي: عين ميم سين، علي محمد سلمان. ثم بعد مرور 9 أشهر أخرى، وكأنها ولادة جديدة وانتقال من مرحلة الجهل إلى مرحلة الفهم، تأتي مرحلة السماع. وفي مرحلة السماع يكلف التلميذ بكتابة الدستور، وهو كتاب مكون من 16 سورة يكتبه بخط يده، ويطلب منه حفظه، وليس جميعهم قادرين على حفظه كاملا، لكن على الأقل يجب أن يفهمه ويقرأه. ويظل هذا الدستور معه مدى الحياة، يقرأه في صلواته وفي أعياده، والمهم أن يكون فاهما له، هاضما لمعانيه، مستوعبا له طوال حياته. وهذا بحسب اعتقادهم هو ما يجعله بالفعل من عبيد علي، ومن أتباع هذه الديانة الخاصة السرية، ومن المؤهلين للتناسخ في روح أعلى مقاما، وصولا كما يذكر في بعض كتبهم إلى ما بين النجوم، وهذه هي حياة الخلود لديهم بعد الموت. وقبل أن ننتقل إلى نقطة أخرى، لاحظوا أمرا مهما، أن أول ما يلقن له في المرحلة الأولى هو البراءة من أعداء علي، وهم في الواقع أهل السنة، أي أن أعداء الطائفة النصيرية بحسب هذا المفهوم هم المسلمون السنة. وهذا ليس كلاما طائفيا ولا تحريضا، بل هو واقع مذكور في كتب ودراسات أكاديمية نقلها كثير من المستشرقين في العصر الحديث، وقد تأكدت منه بنفسي من علويين سابقين. فأول فكرة تزرع في عقله عند بلوغه هو أن يكره هؤلاء، وأن يلعن كبار الصحابة، وبذلك فهو يكره كل من يتبع ويحترم هؤلاء، أي كل أهل السنة، أي غالبية مسلمي العالم باستثناء الشيعة. ولا توجد عنده براءة من اليهودي، ولا من النصراني، ولا من الملحد. نعم، هو لا يتفق عقديا مع اليهودية والمسيحية، ويعتبر أتباعهم كفارا، وستمسخ أرواحهم بعد الموت، لكن البراءة العقيدية والعداء الأول والأساسية موجه إلى أهل السنة. المسلمون في نظرهم هم أدنى درجة منهم، لأنهم أعداء علي رضي الله عنه، ولذلك عندما جاء البيزنطيون تعايشوا معهم، وعندما جاء الصليبيون تحالفوا معهم، وعندما جاء الفرنسيون قالوا لهم خلصونا من أهل السنة. ومجددا هذا ليس كلاما طائفيا، وإنما هو محاولة لفهم كيف يفكر هؤلاء، وكيف زرعت هذه الأفكار في عقولهم على يد مشايخهم. نعود الآن لفهم هذه الطائفة. موضوع المرأة كما ذكرنا، المرأة لا تدخل أصلا في هذه الطقوس، وتعيش حياتها كلها في حالة جهل، ولا تمر بأي مرحلة من مراحل التنسيب. وبحسب مفاهيم مقارمة الأديان، يصنف هذا الدين ضمن ما يسمى بالأديان التي تحتقر المرأة أو تخاف منها، وهو ما يعرف بجينوفوبيا. فالمرأة نجسة، ليس فقط في مرحلة الحيض، بل طوال حياتها، وهي بحسب معتقدهم مخلوقة أصلا من خطيئة إبليس. والمرأة المؤمنة إذا كانت صالحة جدا في هذه الحياة، فمن حسن حظها بحسب هذا الاعتقاد أن تتناسخ روحها بعد الموت في جسد رجل في الحياة التالية، ثم بعد أن تصبح رجلا يمكن أن ترتقي في مرحلة تناسخ لاحقة.
وقد تأكدت من هذا الأمر من بعض الأصدقاء الذين كانوا علويين، وقالوا لي إن الشيخ يقول لتلميذه: لا تكشف الأسرار لأمك، فحتى الأم مع ما لها من احترام خاص لا يجوز كشف الأسرار لها، فكيف بالزوجة أو الابنة؟ ويقال أيضا إنهم حتى أمام النساء لا يكشفون بعض الأسرار، مثل لعن أبي بكر وعمر رضي الله عنهم وأرضاهم، مع أن هذا الأمر شائع حتى عند الشيعة، فكيف بالأسرار الأكثر خصوصية وغموضا وأهمية؟ يضاف إلى ذلك أن الطائفة النصيرية ليست لديها دعوة أو تبشير، ولا تهتم إطلاقا بانضمام الآخرين إليها، فهي جماعة منغلقة على نفسها، تشبه في هذا الجانب اليهودية باعتبارها طائفة عرقية تنتقل بالوراثة لا بالدعوة. ولذلك فإن هذه الطائفة المحدودة التي لا يتجاوز عددها بضعة ملايين هي بحسب اعتقادهم الطائفة الوحيدة التي سيكون لها الخلاص في الآخرة أو فيما بعد الموت. أما بقية البشر فجميعهم عبيد لهم. وخلاصة الأمر إننا أمام طائفة عنصرية منغلقة معادية للآخرين، ترى نفسها أعلى من الجميع، وهذا لا يشبه الإسلام، رغم أن الإسلام قائم على فكرة أن هذا هو الحق الذي جاء به جميع الأنبياء من آدم إلى محمد صلى الله عليه وسلم، لكنه ليس دينا منغلقا، بل دين موجه لتوعية البشر كافة ودعوتهم جميعا للانضمام إليه، لا ليحكم عرقا معينا أو شعبا بعينه. فمن يؤمن يدخل في الدولة الإسلامية، ومن يكون مؤهلا للحكم فيها لا يختار على أساس العرق، ولا توجد فيها أسرار، وهذا هو الأهم، لا توجد فلسفة خاصة ولا أسرار ولا معنى باطني في الدين الإسلامي. أما هذه الديانة النصيرية فتصنف في علم مقارنة الأديان على أنها ديانة توفيقية أو تلفيقية، ويطلق عليها بالإنجليزية syncretism، أي ديانة تجمع عناصر من عدة أديان سابقة وتلفق بينها، فقد أخذت من الديانات الفارسية ومن الفلسفة اليونانية الأفلاطينية الفيضية ومن المسيحية وقليلا من اليهودية ومن الصابئة الحرانية، ثم دمجت كل ذلك في بوتقة واحدة، وادعت أن هذا هو الإسلام الصحيح والحقيقي. ويضاف إلى ذلك اعتمادها الشديد على مبدأ التقية، أي الإخفاء والسرية، وهذا شرحته بالتفصيل في حلقة من هم الشيعة. ولولا هذا المبدأ لما استطاعت البقاء والانتشار حتى اليوم، كما أنها عاشت في ظل دول شيعية قوية في القرن الرابع الهجري، أبرزها الدول البويهية والحمدانية والفاطمية. ومن أهم من رد على هذه العقائد الإمام ابن تيمية الذي عاصر تلك المرحلة، ومن قبله الإمام الغزالي الذي كان معاصرا أيضا للحروب الصليبية، وعايش ما فعلته الطوائف القرمطية والإسماعيلية والنصيرية وغيرها من الطوائف الباطنية، وكيف تحالفت مع أعداء الإسلام، وكيف كانت تكره الإسلام وتسعى لهدمه من الداخل. ولذلك أنصح بالعودة إلى كتاب فضائح الباطنية للإمام الغزالي. ومن الضروري هنا أن نشير إلى أن كثيرا من المعاصرين من العلويين أنفسهم ينفون كثيرا مما ذكر سابقا، ويمكن تصنيف هؤلاء على أنهم تيار إصلاحي، ومنهم علي عزيز إبراهيم وعبد الرحمن الخير. وهؤلاء يرون أن محمد بن نصير كان رجلا صالحا، وأن كل ما نسب إليه إنما هو افتراءات عباسية، لأن العباسيين كانوا يكرهون جميع الطوائف الباطنية، سواء الإسماعيلية أو القرمطية أو الخرمية أو النصيرية وغيرها من الطوائف الباطنية. ويعتبر هؤلاء أن مصطلح نصيري هو مصطلح تحقيري، ولذلك يزعمون أن اسم الطائفة الحقيقي هو العلوية، نسبة إلى الإمام علي بن أبي طالب الخليفة الرابع الصحابي رضي الله عنه وأرضاه، الذي نحبه ونجله. ويقولون إن أعداءهم هم الذين أطلقوا عليهم هذه التسمية، على رأسهم السلطان العثماني سليم الأول في القرن السادس عشر الميلادي. ويقال أيضا أن هذه التسمية جاءت نسبة إلى جبال نصيرة في منطقة اللاذقية، وأن هذا كان اسم المنطقة قبل قدوم أتباع محمد بن نصير إليها، وأعتقد شخصيا أن هذا القول غير صحيح. ثم يقولون إن الفرنسيين بعد زوال الدولة العثمانية أعادوا إليهم هذه التسمية التاريخية، ونحن لا نوافقهم على ذلك، ولا نرى أن النسبة إلى محمد بن نصير نسبة تحقيرية،
فهذا هو اسمهم في المصادر التاريخية عبر القرون. وعلى أي حال فإن كل ما نراه اليوم من كتابات العلويين الجدد ومحاولاتهم ربط أنفسهم بالتصوف أو بالتشيع إنما هي محاولات إصلاحية وتجديدية. لكن إذا دخلنا إلى عمق الطائفة وإلى مشايخها الكبار الذين يقودونها حتى اليوم، وخاصة في فترة الحكم الطائفي الذي بدأ بحافظ الأسد وانتهى بهروب بشار الأسد، نجد أن هؤلاء المشايخ أنفسهم كانوا يرفضون هذه الأفكار التجديدية ولا يريدون التشيع أصلاً. فمثلا في أيام حكم حافظ الأسد، وتحديدا في مرحلة من مراحل الثمانينيات، حاول شقيقه جميل الأسد أن ينشر التشيع داخل الطائفة النصيرية، وذلك بمساعدة مباشرة من إيران. لكن المفارقة أن مشايخ الطائفة أنفسهم هم الذين رفضوا ذلك، فهم لا يريدون التشيع ولا يريدون التصوف ولا يريدون الذوبان داخل أي إطار إسلامي آخر، بل يريدون البقاء طائفة منفصلة منعزلة متميزة. وهم في الأصل يعتبرون الشيعة كفاراً، وأهل السنة بطبيعة الحال أشد كفراً، ولا يريدون أن يتحولوا إلى شيعة أو صوفية، بل يريدون البقاء طائفة مغلقة على نفسها لها خصوصيتها ونفوذها الخاص على أتباعها، ويتحكم مشايخها في عقول أتباعهم، ويأخذون منهم كما ذكرنا سابقا ما يسمى بالنفقة. وقد امتلكت هذه الطائفة دولة فعلية منذ عام 1970، وهي دولة متوحشة حكمت أهل السنة وسائر الطوائف بالحديد والنار. وسنخصص إن شاء الله حلقة مستقلة لاحقا لفهم هذه الطائفة في ظل حكم آل الأسد، وكيف دمجوا الدين بالسلطة، وكيف تمكنوا من التحكم بطائفتهم تحكما كاملا. ومن خلال هذه العصبية استطاعوا أن يحكموا هذا البلد بالطريقة المتوحشة التي رأيناها، والتي تجسدت بأوضح صورها في سجن صيدنايا. وبعد أن فهمنا الآن ما هي الطائفة النصيرية التي سميت لاحقاً بالعلوية بعد مجيء الفرنسيين، يجب أن نميز بينها وبين طوائف أخرى تسمى أيضاً علوية. ومن أهم هذه الطوائف الطائفة العلوية البكتاشية الأناضولية، وهي ديانة كبيرة يتبعها ملايين الناس في تركيا، وتعد الطائفة الثانية في تركيا بعد أهل السنة والجماعة. وبعض أتباعها يقولون نحن مسلمون، لكن كثيرا من كبار مشايخهم وقادتهم يقولون صراحة نحن لسنا مسلمين. وهذا في الحقيقة توصيف دقيق، لأنهم لا يلتزمون بأركان الإسلام المعروفة ولهم فهمهم الخاص. وهؤلاء ليسوا نصيريين، وإن كانوا ينتسبون إلى علي بن أبي طالب لأنهم تأثروا بالتشيع، لكن أصلهم صوفي، وينسبون أنفسهم إلى الشيخ الصوفي الحاج بكتاش ولي الذي عاش في القرن ال13 الميلادي، أي القرن السابع الهجري. وقد قويت هذه الطائفة داخل الدولة العثمانية، وكان لها تأثير كبير داخل فرق الانكشارية داخل الجيش العثماني، وكان مركزهم الأساسي في مناطق من الأناضول، وكذلك في ألبانيا الحالية التي كانت جزءاً من الدولة العثمانية وتقع اليوم داخل أوروبا. وحالياً هناك توجه داخل ألبانيا لتأسيس دولة بكتاشية مستقلة على غرار دولة الفاتيكان داخل إيطاليا، بحيث تكون دولة صوفية بكتاشية داخل ألبانيا. وهؤلاء أيضاً يطلقون على أنفسهم اسم علويين، سواء بالمصطلح التركي أو العربي، لكنهم ليسوا نصيريين. وليس لديهم مساجد، بل لديهم معابد تسمى بيت الجمع، ولا يؤدون الصلاة بالشكل المعروف عند المسلمين، بل يقيمون طقوسهم بالرقص والغناء وباختلاط الرجال والنساء، وليس لديهم صيام ولا زكاة ولا حج. وهم يشتركون مع النصيرية في الأصل الباطني، لكنهم يعتبرون أنفسهم فرقة مستقلة. ولذلك يجب الفصل التام بين هؤلاء وبين النصيرية،
فالتشابه في الاسم فقط وبعض الجذور الباطنية العامة. ويضاف إلى ذلك أن الأتراك أنفسهم لديهم خلط بين هذه الطوائف وبين الشيعة، لأن كلمة علوي في المصطلح التركي تطلق على كل من ينتسب إلى علي، سواء كان جعفريا أو إسماعيليا أو قزلباشيا أو نصيريا. وفي بعض المناطق التركية يسمى الجميع علويين. ومن المهم التنبيه أيضا إلى أن العلويين الأتراك ليسوا بالضرورة مؤيدين للنصيرية السورية، بل في الغالب لم يكونوا من أنصار النظام السوري الساقط، لا دينيا ولا سياسيا. أما من الناحية العرقية فإن النصيرية السورية عرب في الغالب، حتى لو قيل إن لبعضهم أصولا فارسية، فالأصل الغالب أنهم من عشائر عربية. وحتى النصيرية الموجودون اليوم في ولاية هاتاي التركية أي لواء اسكندرون تاريخيا، فهم عرب عرقيا، لكنهم أتراك بالهوية الحديثة، ويحملون الجنسية التركية ويتحدثون التركية. وهؤلاء النصيريون الأتراك يختلفون تماما عن العلويين الأناضوليين البكتاشيين الذين هم عرقيا إما أتراك أو أكراد وليسوا عربا. وكل هؤلاء بطبيعة الحال ليسوا مسلمين بالمعنى العقدي الإسلامي. ولدينا أيضا ما يسمى بالسلالة العلوية، وهي سلالة حاكمة خرجت من الحجاز إلى المغرب، وتحكم المغرب منذ عام 1666 ميلادي حتى اليوم. فالملك المغربي الحالي ينتمي إلى هذه العائلة العلوية. ولهذا عندما يقال علويون في المغرب ينصرف الذهن مباشرة إلى العائلة الحاكمة، وهؤلاء لا علاقة لهم بأي طائفة باطنية، وهم سنة، لكنهم ينتسبون إلى علي بن أبي طالب من جهة النسب باعتبارهم من أهل البيت، ولذلك سموا علويين. وعليه فإن مصطلح علوي في العموم يعني الانتساب إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه، إما نسبا أو دينا أو عقيدة، وليس كل من انتسب إلى علي أو إلى التشيع يقصد به الطائفة النصيرية. ولهذا يجب التمييز الدقيق بين هذه المسميات حتى لا نقع في الخلط. وهكذا نصل إلى نهاية هذه الحلقة. وقبل أن أختم أود أن أقول إن هذه القناة ولله الحمد قناة سنية بحتة، ولكن هدف كل حلقة ليس التحريض، وإنما فهم معتقدات هذه الطوائف لعل وعسى أن يدرك أتباعها أنهم على الطريق الخطأ، وأن الطريق الإسلامي الصحيح هو الطريق السني والتمسك بالقرآن الكريم والسنة الصحيحة فقط. انتظروا حلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماذا لو أخبرتك أن طائفة عربية مسلمة عاشت قرونا طويلة وهي ترى محيطها الإسلامي كله عدوا، وأن خلاصها في نظرها لم يكن يوما من الداخل، بل كان دائما مرتبطا بالقادم من الخارج؟ هذه ليست تهمة ولا حكما مسبقا، بل تاريخ مكتوب سنقرأه كما هو بهدوء بلا خوف ولا مجاملة. فليست كل الصراعات وليدة السياسة، بعضها ولد في عمق العقيدة، في فكرة عن الإسلام ترى أن له ظاهرا يعرفه الجميع، وباطنا لا يملكه في نظر أصحابها إلا قلة قليلة. وفي هذه الحكاية لن نسأل من المخطئ، بل سنقترب من السؤال الأخطر: كيف تشكلت هذه الهوية؟ وكيف عاشت قرونا كاملة على فكرة المظلومية والصدام؟ كيف نشأت قناعة ترى نفسها وحدها صاحبة الإسلام الحقيقي، وترى أكثر من مليار مسلم خارج الحقيقة؟ وكيف صنعت هذه القناعة تاريخا طويلا من الصمت والاضطهاد والتحالفات الصادمة؟ هذه ليست حكاية صراع، بل حكاية هوية، نبدأها الآن بهدوء وبحثا عن الفهم. إنها الطائفة العلوية، وهذه هي الحلقة الثانية من سلسلة الطائفة العلوية،
وفي هذه الحلقة أتحدث عن تاريخ الطائفة العلوية، أو ما يعرف تاريخياً باسم الطائفة النصيرية. ولمن يشاهدنا للمرة الأولى أنصحه بالعودة إلى الحلقة الأولى من هذه السلسلة، والتي خصصناها للحديث عن رقيدة هذه الطائفة كما وردت في كتبها ومصادرها الأصلية. نحن نتحدث هنا عن طائفة باطنية تخفي كثيراً من أسرارها، ليس عن الآخرين فحسب، بل حتى عن بعض أتباعها أنفسهم. ولهذا السبب فإن جميع المعلومات الواردة في هذه الحلقة مستندة إلى مصادر موثقة، سأضعها كاملة تحت هذا الفيديو في خانة الوصف. وأرجو بشدة من كل من يشاهد هذه الحلقة أن يعود إلى هذه المصادر وأن يتحقق منها بنفسه، ومن أراد التوسع والبحث فالمراجع متاحة وواضحة. أما عن طبيعة هذه المصادر فمعظمها إما مصادر استشراقية لمؤلفين وباحثين غربيين ليسوا مسلمين ولا ينتمون لا إلى السنة ولا إلى الطائفة العلوية، أو دراسات وأبحاث لباحثين علويين أنفسهم. ومن أبرز هذه المصادر التي سنعتمد عليها الباحث والمؤرخ ستيفان وينتر، والصحفي البريطاني باتريك سيل الذي كان مقربا من حافظ الأسد وكتب سيرته الذاتية، والباحث العلوي محمد هواش الذي كان ضابطا علويا ثم انشق بعد انقلاب عام 1963، وكذلك الباحث النرويجي تورشن تشيوسورن صاحب بحث مهم نشر قبل سنوات، وأيضا الباحث العلوي حليم الصالح، إلى جانب مصادر أخرى. لكن هذه الأسماء تمثل أهم المراجع التي سنستند إليها في هذه الحلقة، وجميعها ستجدونها موثقة ومذكورة بوضوح تحت هذا الفيديو. في هذه الحلقة نخصص حديثنا لتاريخ هذه الطائفة منذ لحظة ظهورها، مع التركيز تحديداً على البعد السياسي في مسيرتها وصولاً إلى العصر الحديث، وانتهاءً بسقوط الدولة العثمانية بوصفها آخر دولة خلافية سنية في التاريخ الإسلامي. سنتناول في هذه الحلقة طبيعة الصدام التاريخي بين هذه الطائفة ومحيطها من المسلمين السنة، وسنرى كيف أن هذه الطائفة منذ بدايات تشكلها الأولى قامت على فكرة الباطنية، كما أشرنا في حلقة سابقة إلى حد إخفاء العقيدة نفسها. فقد ذكرنا كيف أن الأسرار العقدية لا تكشف إلا للذكور عند بلوغهم سنا معينة ضمن طقوس مخصوصة تعرف بطقوس التسييب، في حين تحجب هذه الأسرار عن النساء بشكل شبه كامل. وسنرى كذلك أن جوهر هذه العقيدة يقوم على فكرة الاستعلاء على سائر المسلمين، فهم يعدون أنفسهم مسلمين نعم، لكنهم يؤمنون بأن للإسلام ظاهراً وباطناً، وأن هذا الباطن لا يملكه ولا يعرف حقيقته إلا مشايخهم وحدهم، بدءاً من محمد بن نصير مروراً بالحصيبي وصولاً إلى مشايخ الطائفة في العصر الحديث. ووفق هذا التصور فهم وحدهم المسلمون الحقيقيون، بينما ينظر إلى أكثر من مليار مسلم آخر على أنهم يجهلون حقيقة الإسلام وجوهره العميق. ومن أخطر ما في هذه العقيدة وأشده إثارة للجدل الاعتقاد بأن علي بن أبي طالب رضي الله عنه هو الإله الحقيقي، أي أن الألوهية بحسب تصورهم قد تجسدت فيه تجسداً كاملاً لا حلولاً رمزياً. كما سنقف عند مسألة محورية في تاريخ هذه الطائفة، وهي فكرة المظلومية، إذ سنلاحظ كيف قام تاريخها منذ بدايته على خطاب الاضطهاد والظلم الذي تعرضت له من قبل المسلمين السنة. وقد كان لهذه المظلومية أثر بالغ في تشكيل هويتها وفي صياغة فهمها لذاتها ولمحيطها، ولعبت دورا أساسيا في صناعة مسارها التاريخي المستمر حتى يومنا هذا.
وسنخلص في النهاية إلى أن تداخل هذه العوامل جميعها هو الذي شكل هوية هذه الطائفة وأدى إلى انحيازها المتكرر لكل قوة محتلة تأتي من الخارج، حتى وإن لم تعتبرها حليفاً صريحاً، فإنها تراها في نظرها أقرب إليها من محيطها السني الذي تعتبره العدو الأول لها. وهذه حالة استثنائية نادراً ما نجد لها نظيراً لا في تاريخ الشعوب ولا في تاريخ الأديان. فصحيح أن هناك طوائف باطنية في أديان أخرى، فهناك الغنوصية المسيحية منذ البدايات الأولى للعصر المسيحي، وهناك الغنوصية اليهودية المتمثلة في مذهب القبالة، وجميع هؤلاء يعتقدون أنهم وحدهم يمتلكون السر الباطن الحقيقي للدين، وأن سائر المسيحيين أو اليهود على ضلال. ومع ذلك لا نجد الباطنية المسيحية تتحالف مع المسلمين ضد الفرنجة، ولا نجد القبالة اليهودية تتحالف ضد الصهيونية أو ضد دولة إسرائيل، بل على العكس تماماً. وهذا ما يجعل الحالة النصيرية العلوية حالة تستدعي قدراً كبيراً من التأمل والفهم بوصفها حالة خاصة في تاريخ الأمم. واللافت أيضاً أن هذه الطوائف الباطنية كالنصيرية والعلوية ومعها طوائف أخرى ليست موضوعنا الآن كالدروز والإسماعيلية هي في الأصل طوائف عربية من الناحية العرقية، فأفرادها ينتمون إلى قبائل عربية استوطنت بلاد الشام ولا سيما سوريا، مع وجود امتدادات في لبنان وأجزاء محدودة في فلسطين وبعض المناطق الأخرى. ومن ثم فلا وجود خلاف عرقي بينها وبين محيطها من العرب المسلمين السنة، إنما الخلاف كان منذ البداية خلافاً عقدياً قائماً على فكرة التعالي المذهبي على المحيط السني المسلم. وقبل أن نبدأ لا بد من التذكير كما أكدنا سابقاً أن هذا الطرح ليس دعوة إلى العنف ولا إلى الكراهية ولا إلى التقسيم، بل على العكس تماماً، هذه دعوة للفهم لا للطائفية ولا للحقد ولا للانتقام من الطائفة العلوية. نحن نؤمن بالمحاسبة العادلة لكل من ارتكب جرائم أيا كان انتماؤه، وندعو إلى محاكمات عادلة لمن تورط في الجرائم ضد الغالبية من المسلمين السنة في سوريا على وجه التحديد. لكننا نقول في الوقت نفسه أن الوحدة الوطنية والمصالحة خصوصاً في المراحل الانتقالية لا تبنى على الجهل ولا على النسيان، بل تبنى على المعرفة والفهم، وعلى أن يعرف الجميع من كل الأطراف ما الذي حدث، وألا تنسى المجازر التي ارتكبت بدوافع طائفية من أي طرف كان. فالفهم والمعرفة وعدم النسيان هي وحدها الضمانة الحقيقية لئلا تتكرر المأساة مرة أخرى. لذلك نؤكد مجدداً هدفنا هو العلم والفهم. نحن نقدم معلومات، وهذه قناة تعليمية توعوية، لسنا قوة سياسية. وعندما يأتي من يسأل لماذا تطرحون هذا الموضوع في هذا التوقيت، نقول إن العلم يطرح في كل وقت، والسؤال الوحيد الصحيح في هذا السياق وفي أي وقت آخر هو هل نكذب أم نقول الحقيقة؟ هذا هو السؤال الذي يستحق أن يطرح وأن يجاب عليه. تحققوا مما نقوله، ثم لكل إنسان بعد ذلك حرية الاختيار في الموقف السياسي أو الديني الذي يناسبه. نبدأ. بسم الله. في سرد التاريخ السياسي للطائفة العلوية، كما قلنا هي بدأت في القرن الثالث الهجري على يد محمد بن نصير، ونسبت إليه، فسميت الطائفة النصيرية. كانت الطائفة في البداية طوائف مشتتة نشأت في العراق في ظل التشيع الذي بدأ من أيام العباسيين، وكانت في البداية كبقية هذه الطوائف متخفية وتعمل بنشاط تبشيري أو دعوي، مثل الإسماعيلية الذين كانوا يعملون بشكل سري وخفي ضد العباسيين، فكانوا يشتغلون بالدعوة السياسية والدينية في نفس الوقت، لأن فكرة التشيع أصلاً قائمة على التشيع السياسي لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه. ولكن الإسماعيلية والنصيرية الباطنية لها أفكار أخرى أكثر تطرفاً،
وتسمى في الإطار الشيعي غلاة الشيعة، فهم لديهم غلو في عقيدتهم في علي بن أبي طالب وفي فكرة الإمامة بشكل عام، والنصيرية تحديداً تؤمن بالوهية لعلي كما ذكرنا. كان هناك تنافس في هذه الفترة بين عدة طوائف باطنية من غلاة الشيعة. كانت هناك دعوة إسماعيلية تطورت لاحقاً وأصبحت دعوة سياسية ودولة سياسية، وكانت طائفة محمد بن نصير، وهناك طائفة الإسحاقية أيضاً. كلهم كانوا يتنافسون، وكل واحد منهم كان عنده حلم أنه يصبح هو الذي يمثل الإسلام كله ويسيطر على الدولة. الدعوة الإسحاقية لم تنجف لاحقاً، وكانت تشبه في دعوتها أيضاً بعض أفكار النصيرية. الإسماعيلية لاحقاً ذهبت إلى تونس وأسست الدولة العبيدية الفاطمية، أما النصيرية فظلت دعوة سرية وانتشرت في ظل الفاطميين والحمدانيين كما سيأتي لاحقاً، لكنها لم تصبح دولة إلا في العصر الحديث. بلاد الشام في تلك الفترة شهدت عدة هجرات شيعية وانتشرت على مناطق واسعة. نشأت الدولة الحمدانية في مدينة حلب عام 947 ميلادي، وفي رعايتها بدأ أول انتشار للتعاليم العلوية في منطقة الشام. هنا في هذه المرحلة ظهر الخصيبي الذي ذكرناه في حلقة سابقة، ويعتبر المؤسس الحقيقي لهذا المذهب، فهو الذي وضع أهم الكتب والتي ما زالت معروفة حتى اليوم، ومنها الرسالة الرستباشية التي استشهدنا بها عندما شرحنا العقيدة العلوية النصيرية. الخصيبي كان في رعاية الدولة الحمدانية في حلب بعد وفاة سيف الدولة الحمداني في حلب، وبعده بقليل أيضا توفي الخصيبي في عام 988 ميلادي. بدأ موقف الطائفة يضعف تدريجيا في نفس هذا الوقت. اللاذقية وقعت تحت الحكم البيزنطي، والبيزنطيون هم دولة الروم التي كانت عاصمتهم القسطنطينية، حاليا إسطنبول، وهؤلاء هم الذين يمثلون العدو الأساسي لدولة الإسلام. كانت ديانتهم المسيحية الأرثوذكسية. فلما وقعت اللاذقية تحت هذا الحكم البيزنطي بعد أن كانت مسلمة، بدأ العلويون يتقربون أو يتفاهمون أو يتعايشون مع الحكم البيزنطي. هذه كانت أول تجربة واختبار لهذه الطائفة في العلاقة مع العدو الخارجي غير المسلم. في عام 429 للهجرة تمكن الفاطميون الذين كانوا قد أسسوا دولتهم بالفعل في تونس ثم مصر من الاستيلاء على حلب، وكان العلويون هم الذين ساعدوهم في ذلك، ومع ذلك لم يعطهم الفاطميون أي امتيازات، بل منعوهم من الحصول على أي مناصب في حلب. فلذلك كل من بقي من العلويين في حلب تقريبا نزحوا إلى الجبال، وهي جبال العلويين التي سميت لاحقا جبال النصيرية في محافظة اللاذقية، والتي ما زالت حتى اليوم معقلهم الأساسي. في هذه الفترة ظهر سرور بن قاسم الطبراني الذي تحدثنا عنه أيضا في حلقة سابقة، ويلقب بالميمون، وهو الزعيم الذي وحد طقوسهم، وتنسب إليه كتب مهمة أيضا في الطائفة، وقاد هجرة العلويين من حلب إلى جبال اللاذقية. هنا بدأ تشكل العصب الذي يتحدث عنه ابن خلدون رحمه الله بشكل واضح، ويركز عليه في ظهور بذرة الدولة. لا بد من عصبية دينية وقبلية تلتف حول قائد ما، حتى من خلالها تستطيع أن تشكل بداية الدولة. توفي الميمون في عام 1033 ميلادي، ودفن في اللاذقية، وحتى الآن له مقام يزار. ظل البيزنطيون مسيطرين على المنطقة لمدة قرن كامل، وكان طوال هذه الفترة هناك علاقة جيدة بين العلويين والبيزنطيين، ولكن أيضا وضح أن الجبال التي كان يسيطر عليها العلويون أو يتحصنون فيها كانت شبه معزولة، فهي ليست خاضعة بشكل مباشر للبيزنطيين، وليست مهمة بالنسبة لأي دولة أخرى سواء فاطمية أو غيرها.
في عام 121 هجرياً وصل الأتراك السلاجقة إلى الأناضول ثم إلى الشام وحلب، وفتحوا فلسطين وطردوا الفاطميين من بلاد الشام. يجب أن نوضح قبل كل شيء أن الدولة البويهية أو سلالة بويه كانت شيعية، وكانت تسيطر عملياً على الدولة العباسية، بمعنى أن الخليفة العباسية كان موجوداً شكلياً فقط، بينما الشيعة البويهيين كانوا الذين يديرون شؤون الدولة بالفعل ويهيمنون على مقاليد السلطة في بغداد. وفي المقابل كان هناك الفاطميون، وهم إسماعيليون شيعة أيضاً، يشكلون قوة سياسية متنافسة في مناطق أخرى. لذلك كان وضع الإسلام السني في تلك المرحلة للأسف ضعيفاً جداً، فجاء المدد الإلهي بظهور قبائل الترك البدوية السلجوقية التي جاءت لنصرة الإسلام السني، وقضت على البويهيين وأعادت للدولة العباسية السنية مجدها، إذ أصبحوا هم الذين يحكمون فعلياً، بينما ظل الخليفة العباسي مجرد رمز في الظاهر. ثم بدأ السلاجقة بالتوسع في الأناضول، فتمكنوا من القضاء على الفاطميين، وحققوا لاحقاً انتصاراً ساحقاً وتاريخياً على البيزنطيين في معركة ملاذي كرد. في هذه المرحلة اضطر من بقي من العلويين في هذه المناطق إلى الهروب مجدداً إلى الجبال الساحلية، ولم يبقى من العلويين تقريباً إلا في هذه الجبال. وهذا يؤكد مرة أخرى أن العلويين كانوا دائماً يفرون من أي سلطة سنية تحامل التمدد في مناطقهم، وبقيت منطقة الساحل في هذه المرحلة تحت سيطرة الفاطميين الإسماعيليين. نأتي الآن إلى مرحلة الحروب الصليبية. كانت الحملة الصليبية الأولى في عام 1079 ميلادي. فور وصول الصليبيين سيطروا على منطقة الساحل، وللأسف كان المسلمون في وضع ضعيف جدا حينها. يقول المؤرخ السرياني ابن العبري إن الصليبيين قتلوا في البداية بعض العلويين إذ كانوا يظنونهم عربا ومسلمين، فحدثت مذبحة ومقتلة عند أول احتكاك لهم مع العلويين في الساحل. لكن لاحقا كما يذكر ابن العبري أصبح الصليبيون أكثر قبولا للعلويين عندما أدركوا أنهم ليسوا طائفة مسلمة حقيقية بل منشقة عن الإسلام. هناك الكثير مما كتب في التاريخ عن العلاقة الودية بالفعل بين الصليبيين والعلويين، وكان هناك تعاون متبادل دائم بينهم. كما ذكر أيضا أن بعض رجال الصليبيين الأوروبيين تزوجوا من نساء علويات، وإن كان هذا الجانب محل تشكيك أو إنكار لدى بعض المؤرخين. هناك من يستند في شكوكه إلى بعض الملامح الأوروبية التي تظهر لدى بعض العلويين المعاصرين مثل العيون الزرقاء، لكن هذا ليس دليلاً أكاديمياً حقيقياً، إذ لم تجرى دراسات علمية دقيقة مثل تحليل الحمض النووي DNA للتأكد من ذلك. ومع ذلك من المهم أن نكون منصفين، هناك من يؤكد هذه العلاقة وهناك من يشكك فيها. المهم أن العلويين انفصلوا مرة أخرى عن أعدائهم في المحيط السني المسلم، مما ساعد على مزيد من العزلة في مناطقهم الجبلية التي هي أصلاً معزولة جغرافياً ويصعب الوصول إليها. واستمرت علاقتهم قوية بالصليبيين طوال فترة سيطرتهم على الساحل. في هذه المرحلة أيضاً ظهرت دولة جديدة للإسماعيلية، لكنها لم تكن فاطمية، بل كانت دولة الحشاشين. لفهم الأمر أكثر يجب أن نعرف أن الإسماعيلية انشقت إلى فروع متعددة مثل فرعي المستعلية والنزارية، وكان الخلاف بينهم في البداية سياسياً في بعض الأفكار مع بقاء العقيدة نفسها. كانت الدولة العبيدية الفاطمية كما ذكرنا سابقاً قد ضعفت جداً وطردت من الكثير من مناطق الشام باستثناء الساحل.
أما الحشاشون وعلى رأسهم الحسن بن الصباح فكان مركزهم وعاصمتهم قلعة الموت الواقعة في منطقة قريبة من طهران الحالية. وقد اشتهرت فرقة الحشاشين إعلامياً في العصر الحديث عبر المسلسلات وألعاب الفيديو وغيرها. كان الحشاشون يسعون أيضاً للتوسع في المناطق الفاصلة بين القوى الكبرى، فهناك قوى المسلمين مثل الزنكيين والأيوبيين لاحقاً، وهناك الصليبيون أي الفرنجة في مناطق فاصلة بينهم. وكانت هذه المناطق كما حدث لاحقاً في العصر الحديث مع تنظيم داعش مناطق يمكن فيها لهكذا جماعات أن تتمدد مستغلة الفراغ أو الصراع بين القوى المتنافسة. بدأ الحشاشون بتأسيس بذرة لدولتهم في قلاع محصنة، وأقاموا 7 قلاع ضخمة لا يزال بعضها قائما حتى اليوم في بلاد الشام. من أهم هذه القلاع كانت القدموس ومصياف ومناطق ساحلية أخرى في سوريا، وكان ذلك في بداية القرن 12 الميلادي أو الخامس الهجري. في هذه المرحلة ظلت الطائفة النصيرية أو العلوية متحصنة في جبالها، لكنها لم تمتلك قلاعاً ولا مشروعاً سياسياً منظماً مثل الحشاشين، ولا تشبه الإسماعيلية أو الحشاشين أو حتى الفاطميين، رغم أن علاقتهم مع الفاطميين كانت متوترة، فقد ساعدوهم في البداية على الدخول إلى بلاد الشام وحلب، ثم اختلفوا معهم لاحقاً. أما علاقتهم مع الحشاشين فكانت أسوأ بكثير، وهو ما دفعهم للمزيد من التحصن والعزلة عن محيطهم، سواء أكان إسماعيلياً أو سنياً مسلماً. ومن الضروري أيضاً في هذه المرحلة الإشارة إلى ظهور الإمام الغزالي رحمه الله في كتابه فضائح الباطنية، الذي أنصح بالعودة إليه. فهذا الكتاب بلغة بسيطة وواضحة يمكن لأي قارئ غير متخصص في علم الكلام أن يفهمه، ويتحدث تحديداً عن الباطنية، سواء كانوا إسماعيليين أو حشاشين أو نصيريين، من الجانب العقدي، وأيضاً عن تحالفاتهم أحياناً مع الفرنجة. وقد توفي الغزالي عام 505 للهجرة 1111 ميلادي. بعده بقليل في عام 1171 ميلادي استطاع صلاح الدين الأيوبي القضاء على الفاطميين في مصر، وبذلك يمكن اعتبار هذه نهاية الدولة الفاطمية العبيدية التي كانت من أكبر أعداء الإسلام السني المتمثل في السلاجقة والدولة العباسية. وهكذا اجتث التشيع الإسماعيلي من هذه المناطق. في عام 1188 ميلادي دخل صلاح الدين إلى بلاد الشام ومنطقة الساحل، وبدأ بفتح قلاع الإسماعيلية واحدة تلو الأخرى، إلا أن بعض القلاع بقيت في أيدي الحشاشين، وكان الحشاشون يتحصنون فيها ويعملون مثل المرتزقة، فكل من يدفع لهم أكثر ينفذون له عمليات اغتيال. وقد حاولوا اغتيال صلاح الدين، وقدموا خدماتهم أيضاً لبعض المسلمين لمحاولة اغتيال بعض أمراء الفرنجة. المهم أن بعض الإسماعيلية الحشاشين بقيت لهم قلاع قليلة ووجود بسيط في بلاد الشام حتى بعد وفاة صلاح الدين، واستمر هذا الوضع حتى ظهور المماليك. الآن ننتقل جغرافياً إلى سنجار في العراق، وهي ما تعرف اليوم بنينوى. في القرن السابع الهجري، وتحديداً كما تحدثت في حلقة سابقة عن المخزون السنجاري، نعود إلى أبيه يوسف السنجاري. يوسف لم يكن أميراً بالمعنى الحقيقي، فليست هناك دولة علوية قائمة في سنجار آنذاك، بل كان يقود تجمعاً قبلياً معزولاً. تجدر الإشارة إلى أن سنجار نفسها هي الآن موطن الديانة اليزيدية التي اشتهرت في العصر الحديث لما قام تنظيم داعش بأخذ السبايا منها وغيرها، فأصبحت طائفة معروفة. في تلك المرحلة كانت سنجار منطقة معزولة ولا أحد يسمع عنها كثيرا، ويقع موقعها الأساسي حاليا في منطقة تسمى لالش.
في نفس المنطقة كان العلويون محصنين أيضا، لكن كما ذكرت كانت منطقة بسيطة مكونة من مجموعة محدودة من الناس، وليس كما تزعم بعض المصادر التي تتحدث عن مئات الآلاف ومساحات واسعة من العراق والشام. كانت سنجار في هذه المرحلة تقع ضمن مناطق لا تخضع بشكل مباشر بالكامل للسلطة الزنكية، فهذه المناطق التي تحتوي على أقليات دينية كانت تتمتع بشيء من الحكم الذاتي أو ما يشبه الاستقلال الجزئي، ومن هذه المناطق سنجار. في هذه المرحلة كان العلويون في اللاذقية الذين كانت علاقتهم متوترة مع الأيوبيين، والذين غالبيتهم من الأكراد اتباع صلاح الدين الأيوبي وأبنائه، بالإضافة إلى أن علاقتهم كانت أسوأ مع الإسماعيليين الحشاشين، فاستنجدوا بيوسف السنجاري. لكن يوسف اعتذر لهم لأنه لم يكن يملك جيشا، وكان كما قلنا زعيما روحيا لقبيلة أو عشيرة بسيطة لا تمتلك مقومات مواجهة جيوش كبيرة. لذلك هاجر الكثير من أتباعه النجاريين إلى جبال العلويين، إذ وجدوا أن يوسف ضعيف، ومع أن العلويين في جبال اللاذقية لم يكونوا في أفضل أحوالهم، إلا أن الهجرة السنجارية إلى الشام بدأت في هذه المرحلة. بعد وفاة يوسف جاء ابنه الحسن بن يوسف ابن المجزون السنجاري، ويلقب تاريخيا بالمجزون السنجاري. في عام 1218 هجريا ناشد العلويون في جبال اللاذقية الحسن بن يوسف مجددا، فأرسل لهم أول حملة عسكرية لإغاثة العلويين في اللاذقية. في حلقة سابقة ذكرت أنه قاد جيشا قوامه 25,000 مقاتل علوي، لكن عند التحقق تبين أن هذا الرقم مستحيل، لأن عدد جميع العلويين في سنجار بمن فيه من نساء والأطفال لم يكن يتجاوز 25,000 نسمة، وفق الكاتب العلوي محمد الهواش، الذي هو أحد المصادر التي ستجدونها أسفل هذه الحلقة. وبالتالي كان عدد المقاتلين الفعلي أقل بكثير. ومع ذلك فشلت الحملة أمام القوات الأيوبية والإسماعيلية. بعد 4 سنوات أرسل الحسن حملة أكبر، وذكرت المصادر العلوية أنها ضمت 50,000 مقاتل، لكن الهواش يشكك كثيرا في هذا الرقم، مؤكدا أن كل العلويين في سنجار كانوا فقط 25,000 نسمة. المهم أنه في هذه المرة تمكن المجزون السنجاري من الانتصار وطرد معظم الأيوبيين والإسماعيليين من الجبال، لتبقى المناطق العلوية في اللاذقية صافية وخاضعة لسيطرة العلويين. وهكذا تعزز الوجود العلوي أو النصيري في هذه الجبال. ظل المجزون لفترة في الجبال محاولا تقديم إصلاحات في عقيدتهم ومحاولة تخفيف التقية فيها، ثم في طريق عودته إلى موطنه في سنجار يقال إنه توفي إما في دمشق أو في مكان آخر، ولديه اليوم قبر أو مقام أو ضريح ينسب إليه في دمشق. المهم أن الكثير من جنوده السنجاريين الذين جاءوا مع المجزون استقروا في اللاذقية، وهم الذين يشكلون اليوم أهم مكون للعلويين في جبل اللاذقية. فالآن تنقسم العشائر العلوية إلى قسمين رئيسيين: الخياطين، وهي أول عشيرة هاجرت إلى هذه المناطق وأصلها عربي. السنجاريون يقال إن أصلهم من الأزد، وهم عرب أيضا، وينقسمون إلى 3 عشائر: المتورة، الكلب، والحداد. بعض المصادر تقول إن الكلبيين ينتمون إلى قبيلة كلب العربية المعروفة، لكن يقال أيضا أن هذا خطأ، فكلهم من النجارين وأصلهم من الأزد. هناك أيضا جزء بسيط من العلويين في منطقة اللاذقية ينتمي إلى عشيرة التنوخي العربية. كل هذا وفق ما ذكره الباحث العلوي محمد الهواش والمؤرخ البريطاني ستيفن وينتر.
ويشير وينتر إلى انتشار العلويين على طول وادي الفرات ثم شمال سوريا من حلب وحماه ثم الساحل من عكا إلى اللاذقية وصولا إلى أنطاكيا في تركيا الحالية، لم تكن نتيجة هروب متخيل من الاضطهاد كما يقال دائما في مظلومية العلويين، بل نتيجة جهد تبشيري مستمر. وكانت هذه الدعوة أو الحملة التبشيرية في تنافس دائم مع الإسماعيليين والإسحاقية الشيعية كما ذكرنا في بداية الحلقة. وفي عام 1260 ميلاديا انتصر المماليك على المغول في معركة عين جالوت شمال فلسطين، وهي نقطة فارقة في تاريخ المسلمين في مواجهة الغزاة. وهنا تولى المماليك حكم سوريا بعد السلاجقة، ثم في عام 1271 ميلادياً استطاع السلطان المملوكي بيبرس اقتلاع ما تبقى من الحشاشين الإسماعيليين بعد أن سيطر على أقوى قلاعهم في القدموس ومصياف. وهكذا دفع الحشاشون الإسماعيليون ثمن تحالفهم مع الصليبيين للأسف، وأيضاً محاولتهم اغتيال صلاح الدين رحمه الله. في هذه المرحلة أصدر السلطان بيبرس مرسوماً يعترف فيه فقط بالإسلام السني كالدين الرسمي للدولة المملوكية، ويمنع الأقليات الأخرى من الوصول إلى أي منصب. وهذا أمر طبيعي بعد كل ما حدث من موالاة للباطنية، سواء الإسماعيليين الحشاشين أو النصيريين للأعداء الخارجيين كما قلنا الاحتلال الصليبي. وهذا الأمر أيضاً يستخدم من الطرف الآخر على أنه مظلومية من السنة تجاه العلويين. نصل الآن إلى فتوى ابن تيمية الشهيرة ضد العلويين، والتي لا يزال العلويون وحتى النظام السوري المخلوع يستخدمونها تقريبا دائما. هذه الفتوى صدرت في بداية القرن الرابع عشر الميلادي. المهم، ما هي فتوى ابن تيمية؟ يقول نصا: هؤلاء القوم المسمون بنصير وسائر أصناف القرامطة الباطنية أكثر من اليهود والنصارى، بل وأكثر من كثير من المشركين، وضررهم على أمة محمد صلى الله عليه وسلم أعظم من ضرر الكفار المحاربين مثل كفار التتار والفرنج وغيرهم. فإن هؤلاء يتظاهرون عند جهال المسلمين بالتشيع وموالاة آل البيت، وهم في الحقيقة لا يؤمنون بالله ولا برسوله ولا بكتابه، ولهم في معاداة الإسلام وأهله وقائع مشهورة. وقد اتفق علماء المسلمين على أن هؤلاء لا تجوز مناكحتهم، ولا يجوز أن ينكح الرجل مولاته منهم، ولا يتزوج منهم امرأة، ولا تباح ذبائحهم، ولا يجوز دفنهم في مقابر المسلمين. حاولت أن أجد تاريخا محددا لهذه الفتوى، فما استطعت معرفة الوقت بالضبط، لكن رحمه الله كانت تأتيه فتاوى كثيرة فيرد على صاحبها، وجمعت هذه الفتاوى كلها في مجلدات ضخمة تسمى مجموع الفتاوى أو مجموعة الفتاوى، وهي محققة ومنشورة ويمكن العثور عليها على الإنترنت. في كل المصادر العلوية معروف طبعا أن هذه من أكبر المواقف التاريخية تجاههم، ويقال أن بسبب هذه الفتوى صارت حملة عسكرية مملوكية إلى جبال كسروان في لبنان بأمر من السلطان محمد ابن قلاوون، وكان الهدف إبادة العلويين وبقية الأقليات هناك باعتبارهم كفارا استنادا إلى فتوى ابن تيمية. أما الرد فهو بسيط جدا. نعود إلى ستيفان وينتر الذي يقول إن ابن تيمية نفسه كان منبوذا في عصره، فقد سجن 8 مرات، وحتى مات رحمه الله في سجنه في قلعة دمشق، ولم يكن لآرائه أي تأثير في الفكر المملوكي أو العثماني الذي جاء بعده حتى القرن 18، أي أن صدى فتاوى ابن تيمية ظهر فقط مع الدولة السعودية الأولى ومع محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله في القرن 18. في هذه المرحلة بدأ الفكر وفتاوى ابن تيمية تجد صدى لها في الأوساط السياسية. ويقول الباحث الشيوعي العلماني جمال باروت في كتابه الخاص بعنوان حملات كسروان في التاريخ السياسي لفتاوى ابن تيمية كلاما طويلا حاولت أن أختصره هنا،
لا شيء في تاريخ تلامذة ابن تيمية ولا في التاريخ العام يشير إلى أن ابن تيمية أصدر هذه الفتوى بناء على طلب المماليك لتبرير الحملة على كسروان أو لشرعنتها. هذا يعني أن قضية كسروان كانت في السياسة المملوكية قضية استراتيجية سياسية مركزية، كان الهدف منها احتواء الأقليات سواء كانت علوية نصيرية أو ماوارين مسيحية أو دروزا شيعة وغيرهم، جميعهم كانوا لديهم سلطة خارج سلطة الدولة أو يتصرفون خارجها. كان الهدف إذن احتواؤهم سياسيا وليس دينيا. وأضيف أيضا أن ابن تيمية أصلا لم يأتي بفتوى جديدة، فهم لم يكونوا مسلمين قبل ابن تيمية، فتكفير ابن تيمية هذا على فرض أن السلطان المملوكي بحاجة لهذه الفتوى، لأن من بدايات ظهور محمد ابن نصير كان هناك إجماع من الشيعة والسنة على أن الطائفة النصيرية العلوية ليست من المسلمين. وذكرنا بالحرف نقلا عن المصادر الشيعية أن محمد بن نصير لم يكن مسلما ولا شيعيا، فضلا عن كونه مسلما سنيا أو مقبولا في الإسلام سواء بالمنظور السني أو الشيعي. الآن ما الذي حدث في حملات كسروان؟ نعود إلى ابن كثير الذي كان معاصرا لهذه المرحلة، وذكر في كتابه البداية والنهاية أن سارم جلال الدين والي دمشق كان يقود هذه الحملة. وأختصر هنا أنهم كانوا يقطعون الطريق أي علويين ابن المصريين ويختطفون المسلمين ويبيعونهم للكفار، إما للتتار المغول أو للصليبيين. فكانت هذه الردة من المماليك على قيام العلويين بقطع الطريق، وكل هذا لا تجده في المراجع العلوية، وما زالت حتى الآن تنسب الفتوى إلى ابن تيمية وكأنهم كانوا مسلمين قبلها، ثم اكتشف المسلمون فجأة أنهم كفار. المهم أن سياسة قلاوون كانت محاولة احتواء النصيرية، وكان له سياسة أيضا بمحاولة إدخالهم إلى الإسلام، وكذلك بيبرس من قبله. في عصر كليهما كما يقال كان هناك أمر ببناء مسجد في كل قرية علوية، لكنهم كانوا يعصون هذه الأوامر ولا ينفذونها، وحتى إذا بنيت المساجد في قرى العلويين فلم يكونوا يستعملونها للصلاة. نعود هنا إلى ابن بطوطة في كتابه تحفة النظار، حيث قال: لما مر بهذه المناطق كان أغلب سكان هذه السواحل من الطائفة النصيرية الذين يعتقدون أن علي بن أبي طالب إله، وهم لا يصلون ولا يتطهرون ولا يصومون. وكان الملك الظاهر بيبرس قد ألزمهم بناء المساجد في قراهم، فبنوا في كل قرية مسجدا بعيدا عن العمران، أي بعيدا عن بيوتهم، ولا يدخلونه ولا يعمرونه، وربما آوت إليه مواشيهم ودوابهم، وربما وصل الغريب إليهم فينزل في المسجد. فإذا كان مسلم يمر بهذه المنطقة كمسافر فيرى المسجد فيدخل ويؤذن، فيقولون له: لا تنهق علفك يأتيك. وهذه هي نظرتهم للصلاة. وهذا ما ذكرناه بالتفصيل أيضا في حلقتين سابقتين. المهم هنا تعليق سريع. رأيي المتواضع أن سياسة بناء المساجد بهذه الطريقة وإلزامهم بأن يبنوا مسجدا بطريقة السلطة هي أصلا قرار سياسي خاطئ. لا يمكنك تغيير دين، خصوصا لو كان باطنيا سريا يتعالى على الآخرين ويرى أن هذا الدين السري خاص به، وهو الذي يستطيع أن يفك شفرات هذا القرآن بنفسه، وكل الآخرين المليارات لا يعرفون شيئا. هذه العقيدة لا يمكنك أن تفككها وتظهر بطلانها وتقنع أتباعهم بأنها باطلة إلا إذا أتيت بمشايخ وعقدت معهم مناظرات علنية لتحرجهم وتظهر لهم أنهم يكذبون، وأنهم يظهرون أنهم مسلمون وعلى مذهب الشيعة وعلى المذهب الجعفري تحديدا، ولهم صلاة وصيام كما ذكرنا سابقا.
فتثبت لهم ممن انشق عنهم وتخرج المخطوطات السرية التي كانوا يخفونها، ثم تقام المناظرات على هذا الأساس لتظهر للتابعين، وكلهم تقريبا من الجهل الأميين لأنهم فلاحون بسطاء، تقريبا نسبة القراءة والعلم بينهم شبه معدومة. وهذا يعني أنه سابقا حتى السنة معظمهم كان لا يقرأ ولا يكتب، والكثير منهم، فتظهر لهؤلاء الأتباع أن هناك كذبا وافتراء ومحاولة سيطرة من هؤلاء المشايخ عليهم ليأخذوا منهم الزكاة ويعيشوا على حسابهم مجانا ويستمرون في السيطرة عليهم. وهكذا تستطيع أن تغير. هذه هي الهندسة الاجتماعية. لاحظ على سبيل المثال كيف أن شعوبا أخرى مسيحية أو وثنية في الدول التي فتحها المسلمون في آسيا وأفريقيا دخلت الإسلام أفواجا. ربما هناك أسباب كثيرة، ولكن أحد هذه الأسباب أنه لم يكن هناك دين باطني، ولم تكن هناك هذه السيطرة الباطنية العميقة من مشايخهم، من كهنتهم، من الزعماء الروحيين على الأتباع بهذه الطريقة. فإذا لم تتوافر طريقة أخرى برأيي إلا أن تأتي بهذه المناظرات وتكشف الزيف من الداخل بشكل علني هكذا، وليس بالإكراه من فوق، وإلا فسيبقى الوضع على السكون. طبعا يضاف إلى ذلك أن لهم طبيعة خاصة اجتماعيا، وهي العزلة. هذه العزلة في الجبال أثرت أيضا على عقليتهم ونفسياتهم، وعلى تقبلهم للآخر ولفك الشفرات التي تأتي من الخارج. وفي عام 1317 ميلاديا أصدر أيضا محمد بن قلبون قانونا يمنع طقوس التنسيب، وهي الطقوس التي ذكرناها عند سن البلوغ التي تكشف الأسرار الباطنية، وعلى رأسها أن علي هو الإله، وتكشف للشاب العلوي الذكر تحديدا وليس للأنثى. وفي هذا السياق منع قلبون طقوس التنسيب. ولكن هنا نلاحظ أن بعض الباحثين يقولون أصلاً أن هذا المنع لم يكن إلا بسبب قيامهم بعمليات تبشيرية ودعوة في محاولة لإقناع المسلمين بدينهم، مع أنه لاحقاً وإن كان هذا الافتراض صحيحاً فقد زال هذا الأمر تماماً، إذ لم يعودوا يريدون لأحد أن يدخل في دينهم أصلاً، بل أصبح ديناً خاصاً بهم وحدهم، وهو في هذا يشبه إلى حد كبير اليهودية المنغلقة على بني إسرائيل. وفي العام التالي 1318 ميلادياً وقعت حملة ضد العلويين في منطقة جبلة، وجبلة حتى اليوم مدينة معروفة في الساحل السوري. وهذه الواقعة تعد من أهم مصادر السردية المظلومية العلوية، إذ يقولون فيها أن المماليك جاءوا بحملة عسكرية ضخمة وارتكبوا مجازر ومذابح بحقهم، لكن الحقيقة هي أن أحد رجالهم ويدعى محمد بن الحسن المهدي ادعى أنه المهدي وأن الوحي ينزل عليه، وجمع من حوله 3000 من الفلاحين العلويين الذين آمنوا به وكانوا متمركزين في جبال العلويين، وهؤلاء هم الذين بادروا بمهاجمة المسلمين السنة في مدينة جبلة وأعلنوا سيطرتهم على المنطقة. فجاء الرد من المماليك وتم سحق هذه الثورة أو هذا التمرد خلال 5 أيام فقط، ويقال أيضا إن السلطان المملوكي عفى عنهم بعد ذلك. ثم طلبت العشائر العلوية من السلطة المملوكية أن تعاملهم معاملة أهل الذمة، وإن كان هذا صحيحا بالفعل فإن ذلك يثبت أنهم كانوا يعتبرون أنفسهم غير مسلمين. نعود الآن إلى ابن كثير في كتابه البداية والنهاية، الجزء 14 الصفحة 95، حيث يتحدث على أكثر من صفحة عن قصة هذا المهدي الضال، وسأختصر هنا ما قاله.
قال إن هذا الرجل احتوى على عقول كثير من كبار النصيرية الضلال، وعين لكل واحد منهم ما يقدمه 1000، أي أعطاهم إما 1000 دينار أو 1000 درهم وأراضٍ كثيرة، ثم حملوا على مدينة جبلة، أي قاموا بحملة عسكرية وقتلوا خلقا كثيرا من أهلها، وخرجوا منها وهم يقولون: لا إله إلا علي، ولا حجاب إلا محمد، ولا باب إلا سلمان، أي سلمان الفارسي، وسبوا الشيخين، أي أبا بكر وعمر. وقال أهل البلد، أي أهل جبلة من المسلمين السنة، قائلين: وإسلاماه وسلطاناه، إلى آخر ما ذكره. ثم يقول: وأمر أصحابه بخراب المساجد واتخاذها خمارات، وكانوا يقولون لمن أسروه من المسلمين: قل لا إله إلا علي، واسجد لربك المهدي الذي يحيي ويميت حتى يحقن دمك. وهنا بنسبة 100% كأنك تقرأ قصة بشار وحافظ الأسد حرفيا، وكأنها تتكرر اليوم بنفس الصورة. كما كانوا يعتقدون أن عليا هو الإله، كان بعضهم على الأقل يعتقد أن بشار هو الإله، وكتبوا ذلك في الشعارات على الجدران وهتفوا به في الشوارع، وهذا أمر موثق وسمعناه في عصرنا لا في كتب التاريخ فقط. وكذلك عندما كانوا يحاصرون كثيرا من مناطق السنة في الغوطة وفي غيرها من مناطق سوريا، كانوا يعتبرون هؤلاء كفارا يجب قتلهم، نساء وأطفالا، بنفس الطريقة تماما. وإذا تمكنوا من أحد الأسرى في سجونهم أو حتى في الشارع وصوروه بالهاتف المحمول، ويمكنك أن تبحث وتجد كل ذلك موثقا على اليوتيوب، كانوا يقولون له: اسجد لربك بشار، وقل لا إله إلا بشار، لأنهم كانوا يعتقدون بالفعل أنه إله، والذي يقول هذا لا يعتبر نفسه كافرا بعلي، بل هو يرى أن عليا هو نفسه بشار، وهو نفسه الإله الذي خلق السماوات والأرض. فتجد أن السيرة نفسها تتكرر بلا اختلاف يذكر. نعود هنا إلى الباحث ستيفن وينتر الذي يقول إن هذه الحملة، أي الحملة المملوكية على جبلة، كانت نتيجة تمرد ريفي محلي، أي أن أهل المنطقة هم الذين تمردوا على الدولة. ويقول وينتر أيضا في صفحات مطولة سأحاول هنا اختصارها ردا على فكرة جبلة والمظلومية المرتبطة بها، إن هناك ما يشبه متلازمة الاضطهاد لدى العلويين، وكأنها ملازمة لهم في سردهم التاريخي. ثم يضيف أن العلويين في نهاية المطاف لم يختلفوا من وجهة نظر إدارية عن غيرهم من الفرق الدينية أو القبلية أو الفئات المحددة اقتصاديا، أي أن الدولة المملوكية السنية لم تكن تخص العلويين تحديدا بأي اضطهاد أو تمييز، وإنما كانت تتعامل مع جميع الفرق بالطريقة نفسها. كما أن العنف الجمعي الذي وقع بينهم وبين الإسماعيليين في منطقة معينة لم يمنع من وجود تعاون وحسن جوار بينهما في منطقة أخرى، أي أن الإسماعيليين والعلويين اختلفوا في مكان ما ووقعت بينهم حروب وليس مجرد توتر، بينما كانوا في أماكن أخرى متعاونين إذا لم توجد مشكلات، وهكذا هي السياسة بطبيعتها. ويضيف وينتر أن ثورة الضرائب في جبلة لم تنعكس سلباً على العلاقات الودية مع ممثلي الحكومة المملوكية في حماه، أي أن العلويين أنفسهم الذين يقال إنهم قتلوا على يد المماليك في جبلة كانت لهم في الوقت نفسه علاقات جيدة وطيبة مع المماليك في حماه، وهذا يؤكد أن المماليك السنة لم يكونوا يضطهدونهم لمجرد انتمائهم إلى هذه الطائفة. نعود كذلك إلى الباحث العلوي المعاصر حليم الصالح الذي يقول إن هذه المرحلة شهدت ازدياد الانزواء، وأن التواصل مع المحيط الحضري كان يتم بطريقة سلبية مثل الغزو وقطع الطرق، وهو يتحدث هنا عن العلويين وهو علوي، ويقول إنهم كانوا بمثابة بدو الجبال في صراعهم المزمن مع الحضر من السنة. وكما كان البدو في الجزيرة العربية يقومون بالغزو وقطع الطرق ضد أهل الحضر،
أي سكان المدن، فإن الأمر نفسه كان قائما في جبال العلويين، حيث وجد ما يسميه بدو الجبال، الذين كانوا يمارسون الغزو وقطع الطرق ليعيشوا على أرزاق السنة ممن يمرون بتلك المناطق، ولذلك كان لابد للدولة المملوكية السنية من أن تقاوم هذه الظاهرة وتضع حدا لهذه الممارسات، فجاءت تصرفاتها عسكرية وسياسية وإدارية لا طائفية، ولا لأنها ترى هؤلاء كفاراً، ولا بسبب فتوى صادرة عن ابن تيمية بالقضاء عليهم. نصل الآن إلى نهاية العصور الوسطى وبداية العصر الحديث، التي يضع بعض الباحثين بدايتها مع فتح القسطنطينية، أي إسطنبول حالياً، على يد العثمانيين. وهنا ننتقل إلى الدولة العثمانية التي تعد بحسب السردية العلوية أكبر مصدر لأسطورة المظلومية. فمع كل المظالم التي يذكرها العلويون عن المماليك وغيرهم، يقال أيضاً إن السلطان العثماني سليم الأول ارتكب مجازر بحق العلويين في حلب. وإذا عدنا إلى بعض كتبهم ومقالاتهم، نجد أنهم يقولون إن العثمانيين عندما انتزعوا حلب من يد المماليك في معركة مرج دابق، ارتكبوا مذبحة بحق أهالي حلب المتبقين من عصر الحمدانيين، فقتلوا من العلويين في مدينة حلب وحدها 40,000، ويقول بعضهم 90,000، بينما يرفع آخرون الرقم في مزايدات إلى 200,000 علوي. وهذا في الحقيقة أمر مضحك. ويقولون أيضا إن العثمانيين جمعوا جماجم هؤلاء وصنعوا منها تلالا، وهي التي أعطت لحي التلل اسمه اليوم. بل ويقولون إن سوق التلل في حلب سمي نسبة إلى هذه التلال الأسطورية. نعود هنا إلى الباحث العلوي المعاصر حليم الصالح، الذي يقول إن هذه المذبحة وهذه الأرقام مختلف فيها من حيث وقوعها وعدد ضحاياها، لكنها أصبحت جوهرية في تكوين المظلومية العلوية، وهذا قوله بنصه، وهو باحث علوي. أما ستيفن وينتر فينفي وجود أي ذكر لهذه المذبحة في أي كتاب، ويقول إن العثمانيين قوبلوا بالترحاب من سكان حلب الذين لم يكونوا علويين أصلاً. وقد ذكرنا سابقاً أنه من أيام الحمدانيين لم يبقى في حلب إلا قلة من العلويين، ومع تطورات لاحقة وعلى مراحل متعاقبة هاجر العلويون من حلب وريفها إلى جبال العلويين، فلم يكن يوجد تقريباً علوي واحد في حلب عند دخول العثمانيين. ويضيف وينتر أيضاً أن العثمانيين امتنعوا أصلاً عن إبادة أي سكان علويين، وأن سياستهم كانت قائمة على تحصيل الأكبر قدر من الرائدات الضريبية، أي أن مصلحتهم كانت في أخذ الأموال لا في قتل الناس، لأن العلويين كانوا مزارعين في قراهم. كما يقول إن الحكومة العثمانية كانت تنظر إلى قطع الطرق في الجبال الساحلية على أنه مشكلة اجتماعية وسياسية، لا مشكلة دينية، وبالتالي حتى إن قامت بحملات ضدهم فكان ذلك لأسباب أمنية وضبطية، لا لأنهم كفار يجب القضاء عليهم. وفي عام 1697 ميلادياً زار الرحالة البريطاني هنري موندريل هذه المنطقة، وقال إن العلويين يتميزون بصفة غريبة ووريدة، وهي أن مبدأهم هو عدم الالتزام بدين معين، فأيا كان دين الشخص الذي يتحدثون معه يمكن أن ينعكس ذلك عليهم، لأنهم كما ذكرنا يؤمنون بالظاهر والباطن، ولا يجدون حرجا عقديا في إظهار أي شيء ما داموا لا يؤمنون به في الباطن. ولهذا يقول موندريل لم يستطع أحد قط أن يكتشف طبيعة ضمائرهم الحقيقية. أريد هنا أيضا أن أستشهد بالباحث النرويجي المعاصر تورشين سيوت سيرن في كتابه الذي تجدونه أيضا في المصادر، إذ يقول: في القرن 18 ضعفت سلطة المركز العثماني في الأطراف، بما فيها طبعا الجبال الساحلية، فكان ما يهم الحكومة العثمانية هو جباية الضرائب. لذلك استفادت هنا عائلات علوية من زراعة التبغ، وصاروا ممن يملكون الأراضي وصاروا إقطاعيين. هنا أيضا زادت الفروق الاجتماعية داخل المجتمع العلوي،
صار في من يملك الأرض ومن يزرع ولا يملك شيئا، وهذا أيضا ما له علاقة باضطهاد سني تجاههم. وهذا أيضا أدى إلى اتساع الهجرة العلوية، لما صار في ظلم وهوة بين الفقراء والأغنياء داخل المجتمع العلوي، فهاجر بعضهم أيضا من جبال العلويين باتجاه المدن الداخلية التي هي في منطقة حماة حاليا، وأيضا باتجاه لواء الإسكندرون الذي هو إقليم هاتاي التركي حاليا. أيضا في القرن التاسع عشر في هذه المرحلة ظهر الزعيم العلوي صقر محفوظ، صار آغا يعني صار إقطاعيا، يملك يقال حتى وصل إلى 100 قرية في جبال العلويين، وهذا كله تحت سلطة الدولة العثمانية. في عام 1813 تحديدا قرر أن يمتنع عن دفع الضرائب للدولة العثمانية، فأرسل العثمانيون قوة من 3000 جندي عثماني وأخضعوه، ويقال إنهم أحرقوا المزارع والحصاد واستولوا على نقود العلويين أو النصيريين. هذا طبعا أيضا استخدم مرة أخرى في خطاب المظلومية بأن هناك اضطهادا سنيا. ولو عدنا أيضا إلى بعض المستشرقين منهم جولدسميث، يقول إن العلويين في منطقة القرداحة هم الذين تمردوا وثاروا ولم يدفعوا الضريبة، فجاء الرد القاسي من السلطات العثمانية. بعدها أيضا في عام 1854 يمكن أن نقول حدث أول حكم ذاتي للعلويين في تاريخهم، وكان هذا تحديدا في منطقة الدركيش المعروفة حاليا في جبال العلويين، الذي صار باختصار إن الدولة العثمانية كانت مشغولة بحرب القرم ضد الإمبراطورية الروسية. فمرة أخرى أيضا في هذه الصراعات بين قوى كبرى ممكن تنشأ فراغات في الوسط، فاستغل العلويون هذه الفرصة. كان هناك ضابط علوي اسمه إسماعيل خيربك السنجاري، وهو أصلا ضابط في الجيش العثماني. استغل الفرصة فبسط نفوذه وسيطرته على العلويين الذين هم قومه، يعني ولما وجد العثمانيون إنه من الصعب إيقافه فحاولوا أن يحتووه، فيعطونه منصبا أكبر ويعينونه كأنه هو وال لهم على هذه المنطقة، ولكن ليس بمعنى الوالي الحقيقي، بل أعطوه منصب مشير في الجيش، وصار بالفعل هو الحاكم لجبال العلويين. يقال إنه كان تحت سيطرته أكثر من 120 ألف نسمة، فيهم طبعا حتى مسيحيين وأيضا بعض المسلمين من السنة، وصار لقبه مشير الجبل. هنا في هذه المرحلة مرحلة تاريخية مهمة وفارقة في تاريخ العلويين. مشايخ العلوية أصدروا وثيقة تلغي العشائرية، حتى لا يكون أصحاب السلطة فيهم هم الوجهاء العشائريون، بل جعلوا السلطة في يدهم هم كمشايخ دينيين، وهم يتبعون لسلطة إسماعيل خيربك. تقريبا يمكن أن نعتبر هذه المرحلة مستمرة حتى اليوم. السلطة في يدهم هم، في يد المشايخ، من الذين يفسرون الدين، هم الذين يعطون السر الديني سر عاميم سين، وهم الذين يحكمون العشيرة، ومن خلالهم يمكن أن تحكم العشيرة إذا كنت أنت صاحب سلطة دينية. فنفس الشيء هذا ما استعمله أيضا حافظ الأسد لاحقا. ما حدث لاحقا إن إسماعيل خيربك يقال إنه كان يقتطع ضرائب باهظة من أتباعه، سواء كانوا بالغالب طبعا علويين وبعض السنة والمسيحيين، فهذا بالنسبة للدولة العثمانية يعتبر تمردا أيضا. ويقال إنه كان متوحشا وكان يقطع آذان من لا يدفع الضريبة. فلما انتهت الحرب مع الروس، الدولة العثمانية قررت أن تتخلص منه، فطلبوا من خاله وهو أيضا أبو زوجته أن يغتال إسماعيل خيرك، وبالفعل قتله وأرسل رأسه للعثمانيين. نعود مرة أخرى هنا أيضا إلى خطاب المظلومين، وحتى الآن يقول العلويون إن العثمانيين قتلوا زعيمهم، وهم الذين كانوا وراء اغتياله.
بل أيضا يضيفون إليه قصة أخرى. كان هناك شخص اسمه محمد باشا، هو أيضا ضابط علوي من منطقة اللاذقية، رقي أيضا إلى رتبة آغا من قبل العثمانيين في عام 1811، يعني قبل قصة إسماعيل، وصار هو نفسه حاكم طرابلس. ولكن لما يقال إنه كان مستبدا جدا بطرابلس، فأهل طرابلس من السنة هم الذين أيضا ثاروا ضده وقتلوه. ولكن تضاف أيضا هذه القصة إلى المظلومية العلوية. في عام 1878 السلطان عبد الحميد الثاني عين مدحت باشا واليا على كل سوريا، فاجتمع بنحو 500 شخص علويا في منطقة حماة، ووعدهم بإصلاحات وبشيء من الاستقلال الذاتي، وكان بالفعل لديه عقلية إصلاحية. ولكن بعدها يقال إنه كان في مؤامرة ضده فنفي وقتل. ولكن الإصلاحات التي قام بها أو بدأ بها بالفعل ساعدت على ظهور نخب علوية مثقفة. هذه المرحلة كانت بداية مرحلة الماسونية والعلمانية وانتشارها، سواء بين الترك أو بين العرب. فلذلك في هذه المرحلة أيضا العلويون بدأوا يتعلمون، وبدأ بعضهم ينتسب إلى المدارس أو الإرساليات التبشيرية والجامعات العلمانية التبشيرية التي نشأت في منطقة لبنان تحديدا، سواء كانت أمريكية أو بريطانية أو فرنسية أو يسوعية إلى آخره. فهنا ظهرت بداية النخبة العلمانية العلوية. هؤلاء كثير منهم لا يؤمن بالدين الباطني، ولكنه ينتسب ثقافيا وهوياتيا إلى طائفته، ويقتنع إما بالإلحاد أو بالعلمانية المطلقة. هنا قد تختلط أفكار علمانية تنويرية بعقليته الباطنية. هنا نعود أيضا إلى خطاب المظلومية مرة أخرى، واتهم السلطان عبد الحميد الثاني بأنه كان يضطهدهم ويجبرهم على سياسة التجنيد الإلزامي ودفع الضرائب، مع كل الإصلاحات التي ظهرت على يد الوالي مدحت باشا الذي عينه السلطان عبد الحميد. هنا أيضا أعود إلى الباحث العلوي حليم الصالح الذي قال إن العثمانيين كانوا يريدون الإصلاح، ولكن لم تصل محاولاتهم لنشر التعليم وبناء المدارس في منطقة العلويين إلى مستوى الطموحات. لماذا؟ وأنا هنا أقتبس من كلامه: بسبب تفشي الجهل، يعني الجهل الذي كان بين العلويين أصلا، ثم أضف إلى ذلك مشاكل السلطنة الداخلية ونظرة العثمانيين الفوقية إلى العلويين إلى آخر الكلام. إذن دائما هناك نقاش، وليس كل ما يقال عن المظلومية صحيحا 100%. نعم، كان هناك اضطهاد من الكثير من الحكام المسلمين لأتباعهم، سواء كانوا مسلمين سنة أو من أقليات أخرى، لكن التسليم بفكرة المظلومية العلوية ومتلازمة الاضطهاد كما يقول ستيفن وينتر على مر التاريخ، فهذا كله يجب التحقق منه. وقد ثبت لنا بالفعل أن كل قصة وكل معركة وكل حملة ضدهم كان وراءها سبب، إما تمرد أو عدم دفع ضريبة، أو لأنهم هم الذين كانوا يقتلون، أو كما حدث في جبلة هم الذين دخلوا إلى جبلة وفعلوا تلك الأفاعيل، كما فعل جيش وشبيحته بالمسلمين السنة للأسف. نتوقف الآن عند هذه المرحلة، عند سقوط الدولة العثمانية ومجيء الاحتلال الفرنسي وإعادة سيرة الصليبيين. فكما فعل أيضا العلويون بالتحالف مع الصليبيين أو التقارب معهم، أيضا تقاربوا مع الاحتلال الفرنسي، بل واستعانوا به كثيرا لتأسيس دولتهم المنفصلة، وهذا سنتحدث عنه بالتفصيل إن شاء الله في الحلقة المقبلة. ونكرر مرة أخرى: الهدف هو أن نتعلم وأن نفهم، وليس أن ننفصل أو ننتقم أو نغذي الطائفية لا سمح الله. فاللهم ثبتنا على ديننا الصحيح السني. أرجو بالفعل أن تكون رسالتي واضحة ومفهومة. شكرا لاستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتابع في هذه الحلقة سرد التاريخ السياسي للطائفة العلوية. وفي حلقة سابقة تحدثنا عن التاريخ السياسي منذ بدء ظهور هذه الطائفة في القرن الثالث الهجري، وصولاً إلى انهيار الخلافة أو سقوط السلطنة العثمانية،
وبداية تشكل الدول القومية الحديثة التي نعرفها اليوم، والتي تقوم كلها على أسس علمانية. وسأضع أسفل هذا الفيديو قائمة بالمصادر التي استندت إليها، وهي كلها تقريبا إما من مصادر علوية من كتب وباحثين علويين، أو من مستشرقين، أو أيضا من علمانيين، فأنا لا أستند إلى أي مصادر سنية طائفية. ونكرر أيضا أن الهدف من هذه الحلقات هو الفهم والمعرفة، وقوة أن نعرف ما الذي حدث تاريخيا، وهذا الأمر يهم أي شخص في هذه المنطقة، سواء كان من السوريين أو من خارج سوريا، سواء كان علويا أو من أي طائفة أخرى، فنحن لا ندعو إلى التحريض ولا ندعو نهائيا إلى الطائفية. وكما يحدث مثلا في ألمانيا، حيث يعلمون أطفالهم والأجيال الجديدة منذ أكثر من 70 سنة وحتى اليوم كيف سيطرت النازية والفكر النازي على السلطة، وكيف اختطفت الشعب الألماني ودفعته إلى التضحية بنفسه من أجل تنفيذ مشروع مجموعة فقط من الشعب، فنحن أيضا يجب أن نعلم الشعب السوري كيف سيطرت الطائفة العلوية على هذه السلطة، وكيف أنه حتى الآن وبعد شهر ونصف تقريبا من سقوط النظام الأسدي الذي استند على العصبية العلوية لم نسمع كلمة اعتذار واحدة من أي علوي حتى الآن، فكلهم يبرئون أنفسهم ويقولون فقط إن هناك شخصا واحدا اسمه حافظ الأسد ثم ابنه، أو لنقل عائلته على أقل تقدير، وهؤلاء فقط هم الذين كانوا سفاحين، وأن الطائفة كلها كانت مختطفة، وكلها كانت فقيرة، وكلها كانت مظلومة. فإذا مرة أخرى يجب أن نفهم ما الذي حدث، وكيف سيطرت هذه الطائفة على السلطة، وكيف يجب أن نمنع وصول أي طائفة أو أي أقلية أو أي فكر مستبد وحده إلى السلطة فيستبد بها ويمنع الآخرين من الحصول على حقوقهم، وليس فقط من المشاركة في السلطة. سنبدأ السرد التاريخي في هذه الحلقة من منتصف القرن التاسع عشر، وتحديدا عام 1851 حين دخل أول مستشرق أوروبي إلى جبال العلويين، وهو الملازم الفرنسي والبول. وكانت الدولة العثمانية في تلك الأيام في أضعف مراحلها، وللأسف كانت تتدخل فيها الكثير من الدول الأوروبية بحجة حماية الأقليات. ووالبول لم يترك مؤلفات مهمة، ولكن جاء من بعده في عام 1878 المستشرق اليهودي الفرنسي ليون كاهون، الذي ترك لنا كتابه رحلة إلى جبال العلويين، والذي ترجم قبل 20 سنة فقط وطبع بالعربية في سوريا. والغريب أنه ترك المنطقة الجنوبية من الساحل في محيط جبلة التي توجد فيها أهم العشائر العلوية، وذهب تحديدا إلى القرداحة، تلك القرية الصغيرة التي لم يكن يسمع بها أحد، وهي تحديدا التي خرج منها لاحقا حافظ الأسد. وقد قضى هناك فترة قصيرة، والذكريات التي كتبها في كتابه هذا وبطريقة قصصية تجعلك تشعر وكأنك تقرأ وصفا للريف السويسي. فهو شعر بالانسجام والراحة النفسية مع هؤلاء العلويين في تلك الجبال المعزولة والبعيدة تماما عن الحضارة، أكثر مما شعر بهذا التقارب مع المسلمين السنة في المدن الحضارية القديمة مثل دمشق أو حلب. ولم تكن المسألة مجرد تقارب ثقافي من حيث أنهم يشربون الخمر مثلا، أو أن نساءهم يرقصن، أي أنهم ليسوا محافظين، بل كان هناك أيضا تقارب بيولوجي. فقد كان يقيس جماجم العلويين وأجسامهم، ويقول في كتابه: لاحظت أن جماجم العلويين تتقارب إلى حد بعيد مع الجماجم الألبانية، بل ورجح أيضا أنهم قد يكونون أحفاد الجنس الذي ساد المنطقة ومقدونيا واليونان، أي أنه كان يريد أن يعزلهم حتى عرقيا عن جيرانهم من العرب. ثم إنه وفي أكثر من موضع في الكتاب يقول إن العلويين كانوا يتلهفون لقدوم الفرنسيين حتى يخلصوهم من الأتراك، فيقولون مثلا: متى سيأتي الفرنسيون؟ ليأتي الفرنسيون كرما لله.
ويقولون أيضا: إذا أرادت فرنسا حمايتنا فسنتكفل نحن بطرد الحكومة التركية من طرابلس حتى اللاذقية. وقد تكرر هذا أكثر من مرة في الكتاب، ويبدو أن هذه كانت بالفعل المهمة التي جاء بها إلى هنا، وهي التمهيد لهذا الاحتلال والانتداب الفرنسي. ولاحظوا أن هذا حدث قبل 40 سنة أو أكثر من بداية الاحتلال الفرنسي للمنطقة، بل حتى قبل سقوط الدولة العثمانية. وكانوا أيضا يبحثون عن الأقليات التي سيتحالفون معها بعد الاحتلال. نقفز الآن في التاريخ إلى سقوط الدولة العثمانية، فقد انتهت هذه الدولة مع نهاية الحرب العالمية الأولى. وفي أثناء الحرب قامت الثورة العربية الكبرى عام 1916 في الفترة نفسها من الحرب، وكانت بتحريض إنجليزي كما هو معروف. فقد حرض الإنجليز العرب بقيادة الشريف حسين الذي كان الوالي العثماني على منطقة الحجاز، ووعدوه بأن يكون هو الخليفة العربي وأن تسقط الدولة العثمانية التي أصبحت في آخر أيامها دولة تركية قومية عنصرية بالفعل. وسقطت الدولة العثمانية سنة 1918، وتولى ابن الشريف حسين وهو فيصل بن حسين الحكم بالفعل، وكان موعودا بأن يحكم هذه المنطقة وأن يخلف أباه وأن يصبح خليفة العرب. وقد استولى على العقبة ثم درعا ثم دمشق لتكون هي عاصمة الخلافة العربية كما كانت في أيام الأمويين. في الوقت نفسه تم الاتفاق سرا بين الفرنسيين والبريطانيين على خيانة العرب، وتم توقيع اتفاقية سايكس بيكو لتقسيم التركة العثمانية بين المحتلين الأوروبيين. وبدأ الوجود الفرنسي في بلاد الشام عام 1918، وكانت البداية في لبنان لأنه كان يضم أغلبية مارونية مسيحية، وكانت الحجة أنهم سيطردون ما تبقى من العثمانيين المستبدين. لكن الانتداب بدأ رسميا عام 1920 بموافقة عصبة الأمم التي كانت البداية لما سمي لاحقا بمنظمة الأمم المتحدة. وقبل ذلك في 9 نوفمبر عام 1918 بدأت ما سميت بثورة العلويين أو ثورة الشيخ العلوي صالح العلي في جبال العلويين. والشائع الذي كان ينشره العلويون عندما كانوا مسيطرين على سوريا في المناهج الدراسية وفي الإعلام أن هذه ثورة وطنية قادها شيخ علوي ضد الاحتلال الفرنسي. لكن الحقيقة لم تكن كذلك أبدا، فهي في البداية أصلا كانت نتيجة توتر بين الطائفتين الإسماعيلية والعلوية. وقد ذكرنا في الحلقة السابقة أنهما طائفتان باطنيتان تختلفان عقديا، وكلتاهما منشقتان عن الإسلام، وإن كانت كل واحدة منهما تنتسب إلى الإسلام وتعتبر نفسها الإسلام الحقيقي الباطني الخفي. لكن منذ سقوط الدولة الحمدانية اختلف الطرفان منذ أيام تأسيس الدولة الفاطمية كما شرحنا سابقا. فهنا أيضا كان هناك توتر طائفي بين الطرفين. وبالعودة إلى كتاب الضابط العلوي محمد هواش فإنه يقول إن البداية كانت بمقتل طفل علوي على يد مراهق إسماعيلي بمنطقة القدموس، ثم جرت وساطات بين الطرفين لدفع الدية، لكن الأمر تحول لاحقا إلى صراع مسلح بين العلويين والإسماعيليين، لأنه كانت هناك أصلا أحقاد قديمة بينهم. وهذا يحدث حتى بين أي عشيرتين عربيتين في أي مكان، أي أنه أمر عادي ويحدث دائما. وهنا تدخلت فرنسا، وكان هناك ملازم فرنسي اسمه فلوري مون استدعى الشيخ العلوي صالح العلي حتى يقوم بالوساطة ويرى ما الذي سيحدث، لكن صالح العلي لم يحضر، فتحركت قوة فرنسية لزيارة الشيخ، غير أن العلويين توقعوا أن الفرنسيين جاءوا لاعتقاله، فاستقبلوا هذه القوة الفرنسية بالرصاص. ومع ذلك فإن الفرنسيين لم يقمعوا العلويين، واستمرت الاشتباكات بين العلويين والإسماعيليين.
وفي 25 من مايو سنة 1919 حدث أول اشتباك بين الفرنسيين والعلويين، ثم استمرت أيضا غارات الغزو العلوية على مناطق المسيحيين في جبال العلويين في جبال الساحل، وهذا كله كلام الضابط العلوي محمد هواش. وهنا كانت خطة الكولونيل نيجر وهو الحاكم الفرنسي للمنطقة تقوم على نزع سلاح كل العشائر سواء كانوا مسيحيين أو علويين أو إسماعيليين حتى لا يحدث تمرد وحتى تتوقف هذه التوترات. لكن العلويين تمردوا هنا وبدأ ما سمي بثورة صالح العلي، أي أنهم تمردوا ضد نزع سلاحهم وليس ضد الاحتلال أو الانتداب الفرنسي كما أشيع لاحقاً. وفي عام 1920 اندلعت ثورة في كل سوريا ضد الانتداب الفرنسي، وهي الفترة نفسها التي أعلن فيها الانتداب الفرنسي أيضاً بتوافق مع عصبة الأمم، وكان مشروعاً احتلالياً غربياً للمنطقة. وكان من قادة هذه الثورة إبراهيم هنانو، وهو من السنة من إدلب من جبل الزاوية. لذلك فإن معظم قادة الثورة كانوا من السنة، وكان هناك أيضا الدروز في جبل العرب جنوب سوريا، وكانت هناك كذلك في الوقت نفسه ثورة علوية كما قلنا يقودها صالح العلي. وفي هذه المرحلة كان الضابط الفرنسي غورو هو الحاكم الأساسي للانتداب، وقد هدد الملك فيصل. وكانت المفاجأة أن الملك فيصل قرر أن يستسلم وأن يترك السلطة بالفعل للانتداب الفرنسي، وكان هذا سبباً لاشتعال ثورة أو موجة من الاحتجاجات والاضطرابات، لأن الشعب السوري لم يكن يقبل بهذا الانتداب أبداً، وكان يتوقع أن هذا الملك سيحميهم بالفعل وسيقف معهم. ولذلك ثار الشعب وخرجت المظاهرات ضد الفرنسيين. وفي 24 من يوليو تموز من العام نفسه تصدى وزير الحربية في حكومة فيصل وهو يوسف العظمة بقواته البسيطة والبدائية للجيش الفرنسي في منطقة تسمى ميسلون قرب دمشق. وبالفعل مع أنه كان يعلم أنه سيقتل فقد استشهد رحمه الله هو والكثير ممن كانوا معه. ودخلت فرنسا إلى دمشق وبدأ الاحتلال الفرنسي رسميا لسوريا. وهكذا استفرد الذئاب بالعالم الإسلامي بعد أن خدعوا العرب للأسف، والذين خدعوا كانوا من السنة ولا يمكن إنكار ذلك. فالشريف حسين والذين معه والكثير من العشائر العربية قاموا بما سمي بالثورة العربية الكبرى ضد العثمانيين، وإن كان هذا مبرراً أو مفهوماً، لأن الدولة العثمانية كانت بالفعل في تلك الأيام دولة تركية عنصرية تضطهدهم، لكنهم للأسف وثقوا بالإنجليز والفرنسيين، وكانت النتيجة هي الاحتلال البلاد. إذن فبمعركة ميسلون أخمدت الثورة السورية، وألغيت المملكة السورية العربية بقيادة فيصل، وألغيت أيضا حكومتها، وتم تثبيت الحكم الفرنسي رسميا. وفي العام نفسه 1920 تمت معاهدة سيفر بين تركيا التي كان يقودها أتاتورك العلماني وبين فرنسا وبريطانيا لتسليم منطقة تسمى كيليكيا، وكانت تتبع لشمال سوريا، أي أنها كانت منطقة عربية، فسلمت لتركيا قبل أن يعطوا تركيا لاحقا أيضا لواء اسكندرون أو ما يسمى اليوم ولاية هاتاي وعاصمتها أنطاكيا. وفي سبتمبر أيلول من العام نفسه تم تقسيم سوريا إلى 6 دول، وكان إقليم العلويين المستقل أحد هذه الدول تحت مسمى حكومة اللاذقية المستقلة. وبعد سنتين في مارس آذار 1922 أصبح اسم هذه الحكومة الدولة العلوية، وصارت جزءاً من الاتحاد الفيدرالي السوري، وكان رئيس هذا الاتحاد صبحي بركات الموالي للسلطة الفرنسية،
أما حاكم الدولة العلوية المستقلة فكان الجنرال الفرنسي نيجر. وهذه الدولة العلوية الأولى كانت صورة مكبرة للسلطة الأساسية التي كانت على يد إسماعيل خير بك الذي ذكرناه في حلقة سابقة، وتعتبر أول دولة فعلية للعلويين، مع أنها لم تكن دولة مستقلة عن العثمانيين، لكنها كانت تملك حكما ذاتيا. والنقطة المهمة هنا هي أن عدد سكان هذه الدولة العلوية في تلك الفترة، أي في مرحلة العشرينات وحتى بداية الثلاثينات، كان بحسب بعض الإحصاءات 334 ألفاً، وكانت نسبة العلويين منهم فيما يسمى دولة العلويين 64% فقط، بينما كانت نسبة السنة 18%. وكان هناك أيضا مسيحيون واسماعيليون. لاحظوا هذه المفارقة: 64% فقط هم العلويون في دولة تسمى دولة العلويين، بينما دولة سوريا اليوم لا تقل نسبة السنة فيها عن 80%، ومع ذلك لا أحد يجرؤ على القول إنه يجب أن تكون سوريا دولة السنة مثلا، أو أن تسمى الدولة السنية. وحتى لو لم نسمها دولة سوريا السنية كما كانت هناك دولة العلويين، فإن الجميع اليوم يقولون إنه يجب أن يشارك الجميع وأن تكون هذه الدولة لكل السوريين. طيب، ألم يكن هناك 18% من السنة في دولة العلويين، ومع ذلك لم يكن لهم أي صوت، وكانت دولة علوية مطلقة، ولها دستور علوي أيضا، وعلم علوي كما سيأتي لاحقا. وفي هذه المرحلة أيضا شكلت فرنسا ما سمي بجيش المشرق أو القوات الخاصة للشرق، وكانت مكونة أساسا من الأقليات في منطقة سوريا الحالية ولبنان، اللتين كانتا مقسمتين كما قلنا إلى 6 دول، ومن ضمنها الدولة العلوية. وكانت هذه القوات مشكلة أساساً من العلويين والشركسة والدروز، وكانت لكل واحدة من هذه الأقليات شبه استقلال داخل الجيش، أي أن التقسيم كان طائفياً وعرقياً بشكل صارخ. والمشكلة كانت منذ بدايات القرن 19 أن ثقافة السنة كانت تقوم على تجنب التجنيد حتى في أيام الدولة العثمانية، فمن كان يملك المال كان يستطيع أن يدفع بدلاً عن ابنه حتى لا يخدم في الجيش العثماني، وكان يفعل المستحيل حتى لا يلقي بولده في الجيش، لأن الجيش أصلاً كان فيه مشاكل، وكان فيه أيضاً نوع من العنصرية. وللأسف كان أبناؤهم يذهبون إلى حروب لا ناقة لهم فيها ولا جمل، مثل الحرب العالمية الأولى التي كانت آخر تجربة لهم، وقبلها حرب القرم وغيرها. ولذلك كانت هناك هذه الثقافة أن العرب السنة يحاولون قدر الإمكان الابتعاد عن الجيش، ولأن لديهم أعمالهم ومزارعهم وتجارتهم، فإن الأقليات وخصوصا الأقليات الريفية وعلى رأسها الإسماعيلية والدرزية والعلوية كانت ترى في الجيش فرصة للعمل وللتجنيد وكسب الرزق، وأيضا للوصول إلى السلطة. فالنتيجة كانت أن الأغلبية السنية تركت الجيش للأقليات، وهذا ما سنرى نتائجه لاحقا. وفي بداية عام 1925 صار اسم الإقليم العلوي رسمياً دولة العلويين. وفي العام نفسه بدأت الثورة السورية الكبرى ضد الانتداب الفرنسي، وكانت فيها قيادة درزية واضحة، كما كانت فيها قيادات سنية، وكانت الثورة مشتعلة في كل أنحاء سوريا. أما العلويون فلم يشاركوا بقوة في هذه الثورة، لكننا لا ننكر أيضاً أنهم كانوا منقسمين، فجزء منهم كان وطنياً مع أن الدولة كانت منقسمة كما قلنا، فبعضهم كان يفكر بمفهوم الوحدة مع سوريا، وبعضهم كان انفصالياً، وبعضهم كان ضد فرنسا، وبعضهم كان مع فرنسا. وأثناء الثورة وتحديداً عام 1923 ظهر قائد علوي اسمه سلمان المرشد،
وبعض المراجع تقول سليمان المرشد، والأرجح أن اسمه سلمان المرشد، وكان من إحدى القرى في جبال العلويين، وقد أعلن أنه المهدي المنتظر. وفي تلك الفترة كان شائعاً بين العلويين أن وقت خروج المهدي في آخر الزمان قد قام، وأنه سيحررهم من الفقر والاضطهاد، وخطاب المظلومية حاضر بقوة. وكان سلمان المرشد مجرد شخص بسيط أمي لا يقرأ ولا يكتب وراع للغنم، لكن يبدو أنه كان يمتلك بالفعل مؤهلات قيادية. والمفارقة أنه ادعى المهدية وهو في سن 16 سنة، أي أنه لم يكن ما يزال شابا صغيرا. وكان يقول بحسب بعض المراجع: جاءني هاتف هتف في أعماقي وفي روحي أن الفرج قريب، وأنكم وجميع المضطهبين في هذا العالم سوف تلتقون بمن يخلصكم من هذا الظلام. وبعد 2 تزوج من ابنة شيخ معروف، وهو شيخ آمن به وبأفكاره. وبجودة محافظة اللاذقية صار اسمها الآن محافظة، ولكن كان لها استقلال مالي وإداري. ولا ننسى هنا أن القوات الفرنسية التي كانت تحتل البلاد كان قوامها من الأقليات. وهنا نستشهد بتصريح لجنرال فرنسي اسمه هنست تيغر، لا أدري إن كان النطق صحيحاً، إذ قال: إن يجب ألا ننسى أن العلويين والدروز هم الأعراق الحربية الوحيدة في ولايتنا، وهم جنود من الدرجة الأولى، ونحن نجند من بينهم أفضل فرقنا الخاصة. وهذا الجيش ساعدهم لاحقاً في الحرب العالمية الثانية. وفي 15 من يونيو حزيران 1936 وجه العلويون أو وجهاء الطائفة رسالة مشهورة جدا ومهمة ولافتة إلى فرنسا، وأرسلت نسختان منها إلى رئيس الحكومة الفرنسي ليون بلوم قائد الحزب الاشتراكي الفرنسي. والرسالة موثقة ومسجلة في وزارة الخارجية الفرنسية برقم 357، وتقول، وأنا هنا أقتبس منها: إن الشعب العلوي الذي حافظ على استقلاله على مر السنين مقابل تضحيات كبيرة يختلف بمعتقداته الدينية وتقاييده التاريخية عن تلك التي تخص الشعب المسلم السني، ولذلك فإن الشعب العلوي يرفض أن يكون مرتبطا بسوريا المسلمة السنية، لأن الدين الإسلامي يعد العلويين كفارا، وليس هناك من بوادر أمل بتغيير هذا الوضع. ولهذا السبب ستواجه الأقليات في سوريا خطر الموت عندما ينتهي الانتداب. وهنا كانت الأمور تسير بالفعل باتجاه الاستقلال، وكان ذلك قبل فترة طويلة، ولذلك كانوا يخافون من انتهاء الانتداب، مع أنهم كانوا يملكون حكومة مستقلة، ولكن كما قلنا أعادتهم فرنسا إلى إقليم له نوع من الاستقلال، لكنه بقي محافظة. ولذلك فهم الآن يطالبون فرنسا بأن تعطيهم مرة أخرى استقلالا خاصا وأيضا حماية فرنسية. أما الموقعون على هذه الوثيقة فهم عزيز آغا الهواش، ومحمد بيك الجنيد، وسليمان أو سلمان المرشد، ومحمد آغا جديد وهو والد صلاح جديد الذي سيأتي اسمه لاحقا، وسليمان الأحمد وهو شاعر معروف باسم بدوي الجبل، وأخيرا سليمان علي الوحش وهو جد حافظ الأسد. وهناك تشكيك بصحة هذه الوثيقة، فمثلا فإن ستيفان وينتر الذي استشهدنا به في حلقة سابقة يشكك في الرسالة، ويعتبر أن هناك من زورها وكتبها بخط اليد ووضعها في أرشيف وزارة الخارجية الفرنسية. واستشهد برسائل أخرى وقعها العلويون في تلك الفترة تندد بمزاعم بعض الإخوة في الدين أن العلويين ليسوا مسلمين ولا عربا، وتؤكد أنهم جزء من المسلمين إلى آخره. واستشهد أيضا برسائل أخرى للعلويين كانت ترى أن الدولة دولة واحدة، وأنه لا جدوى من انضمامهم إلى لبنان، كما استشهد ببرقيات من وجهاء من الطائفة العلوية في الأرجنتين، وكانت هناك طائفة كبيرة بالفعل هاجرت منذ أيام الدولة العثمانية،
وكانوا يطالبون بالوحدة السورية. وفي المقابل، وحتى نحقق في الموضوع، فإن الضابط السوري العلوي محمد هواش وضع في كتابه الذي نستشهد به، وستجدون المصدر أسفل هذا الفيديو، وثائق أخرى مشابهة وتنص على المعنى نفسه، فهو أصلا مختص في البحث في الوثائق الفرنسية، وكان ضابطا علويا، وكان أول ضابط علوي يسرح بعد انقلاب حزب البعث سنة 1963، فذهب إلى فرنسا وبقي فيها حتى توفي عام 2018، وكان مختصا في البحث في الوثائق الفرنسية، وكتبه مهمة جدا للباحثين. وقد أوردوا الكثير من الرسائل والوثائق التي تؤدي المعنى نفسه، ومنها مثلا برقية أرسلت في السنة نفسها إلى الخارجية الفرنسية، وموقعة أيضا من عزيز آغا الهواش ومحمد بيك الجنيد وسلمان المرشد وبدوي الجبل، أي الأسماء نفسها السابقة، ولكن باستثناء جدي حافظ الأسد. وهناك أيضا تصريحات أخرى ذكرها محمد هواش لبدوي الجبل تؤكد كذلك أنه كان يريد بقاء فرنسا، وألا ينتهي الانتداب، وألا تحدث الوحدة. والأهم من كل ما سبق أيضا أنه في جلسة لمجلس الأمن سنة 2012، وبعد شهور من اندلاع الثورة السورية، وفي الوقت الذي كان فيه النظام منشغلا بارتكاب المجازر بحق الشعب السوري، كان بشار الجعفري مندوب بشار الأسد في مجلس الأمن يتحدث بكل وقاحة عن المؤامرة الدولية التي تقودها فرنسا والغرب ضد بلاده، فرد عليه وزير الخارجية الفرنسي لوران فابيوس، وذكره بالوثيقة التي وقع عليها جد الأسد، وقال له: بما أنك تحدثت عن فترة الاحتلال الفرنسي، فمن واجبي أن أذكرك بأن جد رئيسك الأسد طالب فرنسا بعدم الرحيل عن سوريا وبعدم منحها الاستقلال، بموجب وثيقة رسمية وقع عليها ومحفوظة في وزارة الخارجية الفرنسية، وإن أحببت أعطيك نسخة منها أيضا. وفي المقابل كما ذكرت، كان هناك كما ذكرت بعض العلويين مع الوحدة وضد الانفصال، فمثلا في شهر يوليو من السنة نفسها أرسلت مجموعة علوية وحدوية برقية إلى الخارجية الفرنسية ترفض الانفصال، وقد وقع عليها الكثير من المسيحيين الذين كانوا في منطقة العلويين بحسب كتاب ستيفان وينتر. وفي عام 1938 بدأت قوة سلمان المرشد تكبر أكثر وأكثر، فعين قضاة وشكل قوات سماها الفدائيين وسلحهم، ويقال إن عددهم كان يزيد على 2000 عنصر مسلح، وكانت لديهم حالة ولاء خاصة لقائدهم المرشد. وكان في الوقت نفسه أيضا عضوا في البرلمان في دمشق، فكان يذهب إلى دمشق ليحضر جلسات البرلمان أو مجلس الشعب باعتباره نائبا عن منطقة العلويين. وهناك طبعا أقوال مشهورة بأنه ادعى الألوهية وأن بعضهم كانوا يعبدونه، وتقول بعض المصادر إنه كان يرتدي ملابس يخفي فيها أضواء متصلة ببطارية، وفي تلك الأيام لم تكن الكهرباء موجودة أصلا، وكانت منطقة العلويين منطقة ريفية بسيطة لا يوجد فيها تعليم، فكان يلمس زرا مخفيا فتضيء الأضواء داخل عباءته، فيعتقدون أن هذا نور إلهي فيسجدون له إلى آخره. وطبعا في المقابل هناك من يسخر من هذه الروايات، لكن ما يهمنا هنا هو أنه حتى لو لم يدعي بشكل حرفي ويقول لهم أنا الإله، فبما أنه ادعى المهدوية، ونحن فهمنا في حلقة سابقة ما هي عقيدة النصيرية العلوية، وهي تأليه علي، وتحديدا ظهور الإله في صورة علي ثم في صورة الأئمة، وآخرهم سيكون المهدي الذي سيظهر في آخر الزمان. فإذا كان هو المهدي فهو إذن الإله، ليس بمعنى أن الإله يحل فيه، ولكن بمعنى أن الإله يظهر في صورته.
والبعض منهم يخفف أو يحاول أن يقنعنا بالتخفيف، فيقول لك: نحن لا نقول بألوهية علي، ولكن نقول إن له صفات الإله. حسناً، هذا الأمر مر علينا من قبل، فنحن لم نستشهد فقط بالرسالة الرستباشية للخيصيبي التي يناقش فيها بعشرات الصفحات أن علياً إله بكل صراحة، ويحاول أن يستنبط ذلك من القرآن نفسه، ولكن حتى لو قلتم أن هذا الكتاب ليس له، فالمعنى نفسه لم يتغير، فالإله ظهر بصفاته في علي، وإذا ظهر في صورته، وإذا كان سيظهر أيضا في الأئمة، وآخر الأئمة هو المرشد، فحتى لو لم يقل أنا الإله، فإن نتيجة الإيمان بهذه العقيدة ستوصل في النهاية إلى أنه هو الإله، ولكن متصورا في هيئة هذا الرجل. وفي عام 1939 قامت الحرب العالمية الثانية، وهنا انشغلت فرنسا عن الاحتلال وعن الانتداب، وكان هناك أيضا انهيار في الاقتصاد العالمي. أما الحكومات السورية المتعاقبة التي كانت تتغير كل شهرين أو كل بضعة أشهر أو كل بضع سنوات، فكانت تسعى بسرعة أيضا نحو الاستقلال التدريجي. وفي الفترة نفسها أيضا كان العلويون يسعون بكل وسيلة ممكنة إلى الانفصال، وكان المرشد سلمان المرشد يسعى إلى الانفصال بطريقته الخاصة مع تسليح جماعته. ولا ننسى هنا أن فرنسا استفادت من جيش المشرق الذي كان كما قلنا يتكون من العلويين والدروز والإسماعيليين وغيرهم. وهناك فيلم وثائقي عرض على قناة BBC قبل بضع سنوات استضافوا فيه أحد العلويين الذين يعيشون حاليا في مارسيليا، وكان يتحدث عن جزء من العلويين الذين أخذتهم فرنسا ليحاربوا باسمها ضمن الحرب العالمية الثانية، وكانوا يخدمون أيضا في بعض المستعمرات الفرنسية في إفريقيا. وهؤلاء بعد انتهاء الحرب وعندما بلغوا سن التقاعد سمحت لهم فرنسا بالإقامة على أراضيها، وتحديدا في مارسيليا، لأنه كانت فيها جالية عربية كبيرة، ولذلك توجد جالية علوية فرنسية تعود إلى تلك الأيام، وما زالت تعيش في مارسيليا حتى اليوم، وولاؤها لفرنسا منذ ذلك الوقت. والآن ومع استمرار الحرب العالمية الثانية واستمرار جهود العلويين للاستقلال، ظهرت عائلة آل العباس في منطقة الساحل، وفي عام 1943 كانوا يحاولون الحصول على دعم لمشروع الحكم الذاتي والانفصال. وكان الرئيس السوري في تلك الأيام شكري القوتلي يشتكي من هذا الدعم الفرنسي لآل العباس، إذ كانوا يمدونهم بالسلاح. وهناك أيضا وثائق تؤكد أن فرنسا كانت تدعم العديد من الميليشيات والعشائر العلوية وتعطيهم السلاح لتساعدهم على التمرد والانفصال عن الدولة السورية بعد انتهاء الانتداب. ومن هؤلاء مثلا الشيخ العلوي حامد منصور الذي حصل أيضا على السلاح من فرنسا، ولكن في المقابل كانت الحكومة السورية منتبهة لهذه المشاريع، فقامت باعتقال حامد منصور، والمفارقة أن الفرنسيين تخلوا عنه بعد اعتقاله وتبرؤوا منه كأنهم لا علاقة لهم به. وهنا أعود أيضا إلى كتاب محمد هواش الكاتب العلوي الذي يقول إن فرنسا كانت تشجع على إعلان جمهورية علوية مع نهاية الانتداب، وفي الوقت نفسه أيضا كانت فرنسا تدعم سلمان المرشد الذي كان أصلا نائبا في البرلمان. وفي هذه الفترة كذلك كانت الحكومة السورية تحاول قمع أي محاولة لتمرد العلويين أو انفصالهم، فأجبرت سلمان المرشد مع أنه كان يملك حصانة برلمانية على الإقامة الإجبارية في دمشق، ومنعته من العودة إلى منطقة الساحل، وكان قد صدرت بحقه أحكام قضائية كثيرة.
وفي الوقت نفسه أيضا، ومع أن الحرب العالمية الثانية كانت مشتعلة، وكانت فرنسا وبريطانيا في حلف واحد ضد النازية والفاشية، إلا أن التنافس بين فرنسا وبريطانيا على المستعمرات لم يكن يزال قائما. ففرنسا كانت تدعم العلويين وتسلحهم وهي على وشك إنهاء الانتداب، وفي المقابل كانت بريطانيا تستخدم قوات هندية من مستعمرتها في الهند إلى سوريا لقمع قرى المرشدية، وكانت تدعم الحكومة في دمشق بصورة أكبر. وهنا قامت قوات الحكومة في دمشق باعتقال سلمان المرشد، ثم حاكمته وشنقته فوراً حتى لا يتمكن الفرنسيون من إنقاذه، وعلق في ساحة المرجع. وفي الوقت نفسه سيطرت الحكومة على جبال العلويين وشنت حملة ضد المتمردين. وبعد مقتل سلمان المرشد طرح ابنه مجيب مفهوماً أكثر عمقاً واتساعاً وبصورة أكثر صرامة للطائفة المرشدية، وقدم لهم كما يقال شكلاً أكثر صراحة للدين، وكأنه خليفة أبيه، ولذلك اعتقدوا أيضاً أنه الإله من بعده، أو هو المهدي إن شئتم. ثم اغتيل هو أيضاً لاحقاً سنة 1952، وخلفه أخوه الذي ظل يحمل الرسالة نفسها، وحوله كما يقال ما بين 200,000 إلى 300,000 شخص من أتباعه. والمرشدية طائفة ما زال لها الاسم نفسه والتميز نفسه حتى اليوم داخل الطائفة العلوية، لكن أصلها العقدي قائم كما قلنا على تأليه علي، والخلاف فقط في اعتقادهم بفكرة أن سلمان المرشد وأبناءه من بعده هم الخلفاء وهم المهدي. وعندما يموت أحدهم وهم 3 فإنه يغيب، وهي الفكرة نفسها الموجودة عند الشيعة، بمعنى أنه لا يموت أو لا يقتل، وإنما يدخل في غيبة صغرى أو كبرى. ونعود الآن إلى التسلسل التاريخي، فقبل الجلاء بأشهر، وتحديداً في يوليو تموز 1945، وأثناء تشكيل الجيش الوطني السوري، تمردت فرقة المشاة الثانية من القوات الخاصة للشرق، أي جيش المشرق، والذي كان معظم قوات المشاة فيه من الطائفة العلوية، لأنهم كانوا رافضين للوحدة ورافضين أيضاً أن يكونوا جزءاً من الجيش الوطني السوري. وفي السنة نفسها، وتحديداً في سبتمبر أيلول 1945، انتهت الحرب العالمية الثانية، وفي ديسمبر كانون الأول مع نهاية تلك السنة ألغي الاستقلال الإداري والمالي لمحافظة اللاذقية بقرار من الحكومة السورية، وكان هذا ضد رغبة فرنسا، لكن فرنسا في تلك المرحلة كانت تعيش أيامها الأخيرة في سوريا، وهكذا تمكنت الحكومة السورية بالفعل من إعادة سيطرتها على الساحل العلوي ومنع حدوث الانفصال والتمرد، ولكن بقيت هناك قوة علوية داخل الجيش السوري. والآن حان وقت الجلاء، أي انتهاء الاحتلال الفرنسي. ففي 7 من نيسان إبريل 1946 حدث الجلاء بالفعل، وخرجت القوات الفرنسية من سوريا، وتم إعلان الدولة السورية الجديدة. وفي هذه الفترة وافق زعماء الطائفة العلوية مضطرين على القبول بالوحدة وعدم الانفصال، ولكن في الوقت نفسه وقع 15 شيخاً علوياً على بيان يعلن أن كل علوي مسلم، وكل علوي ينفي كونه مسلماً ولا يقر بأن القرآن الكريم هو كتابه المقدس فلا يعد علوياً. وطبعاً هذا الكلام يكرر ما قيل سابقاً ولاحقاً وما زال مستمراً إلى اليوم من أنهم مسلمون ويؤمنون بالقرآن وبنبوة محمد صلى الله عليه وسلم،
ولكن هذا هو ما يظهرونه لأتباعهم، فكيف بما يظهرونه للمسلمين أنفسهم؟ أما ما يقال لهم سرًا في طقوس التنسيب كما ذكرنا في حلقة سابقة فهو أمر آخر تمامًا، ولكن يستكمن كل واحد منهم أن هذا سر، وأن الإسلام الباطن هو الدين الخاص بهم، وأن كل ما عدا ذلك وكل ما يعلنونه للآخرين هو دين الظاهر ودين الجهلة من بقية المسلمين من السنة وغيرهم. ومع تشكيل الدولة السورية كان أول هدف هو تشكيل جيش وطني، وهذا الجيش الوطني تشكل من جيش المشرق الذي شكلته فرنسا أيام الاحتلال، والذي كان كما قلنا معظمه من العلويين وبقية الطوائف والأقليات، لكن الضباط الكبار كانوا بالفعل من السنة، ولذلك لم يكن السنة خائفين. صحيح أن هناك غالبية من الجنود وصف الضباط من طوائف أخرى، ولكن ما دام كبار الضباط من السنة فلم يكن لديهم خوف. وفي هذه الفترة نفسها تقول بعض المراجع أن هناك انتهاكات وقمعا حدث في مناطق العلويين من الحكومات الأولى، وتحديدا حكومة جميل مردم بك، خصوصا أنه أعدم المرشد قبل الجلاء بقليل، ولذلك نشأت حالة من المظلومية العلوية. وفي هذه الفترة أيضا حدث تمرد مشهور كان قائده شخص اسمه شاهين خضر، ولقبه أبو علي شاهين، وحتى أنا قرأت بعض الأشعار الشعبية والأغاني الشعبية التي كانت تتغنى به وببطولته، وقد أعدم بالفعل سنة 1949، لكن بعد أن تحول إلى بطل شعبي، وحتى اليوم ما زالت هناك أغاني تتغنى بأبي علي شاهين. وكل هذا أدى أيضا إلى إحياء المظلومية وإثارة الشجن وتذكر ما كانوا يعانونه منذ أيام العثمانيين وما قبلها مما ذكرناه في حلقة سابقة. وعاد حنين العلويين إلى أيام فرنسا قبل الجلاء. وبالمناسبة أيضا وعلى الهامش، بعد وصول حافظ الأسد إلى السلطة بسنتين ومع علونة الدولة، أنتجت المؤسسة العامة للسينما، وهي مؤسسة حكومية، فيلما عن قصة أبي علي شاهين، وقدموه على أنه بطل، وقدموه للشعب نفسه، بل وحتى للعالم كله، لأن هذا الفيلم دخل مهرجانات عالمية. وكانت القصة مأخوذة من رواية كتبها الكاتب العلوي حيدر حيدر، وهو علماني وربما لا ديني أو ملحد، وربما يعرفه بعض المصريين لما خرجت ضده مظاهرات لأنه ألف رواية كانت بذيئة جدا وإلحادية، وهذا على الهامش. وكان في الفيلم أيضا أغان أو أهازيج كتبها كذلك الكاتب العلوي المعروف الأديب ممدوح عدوان. والمصيبة أن فيلما بهذا المستوى وبهذا السياق كانت فيه مشاهد عارية، وأيضا قدم لنا المخرج البطل العلوي بصورة المناضل ليس ضد الاحتلال الفرنسي بل ضد الإقطاع السني. أي يمكننا هنا أن نفهم كيف كان المنتجون العلويون والفكرة التي قدمها المثقف العلوي العلماني الملحد اليساري يتصورون المظلومية العلوية عندما تقدم في سياق يساري ماركسي حداثي. وهنا نعود إلى كتاب باتريك سيل الصحفي البريطاني الذي كتب سيرة حافظ الأسد وكان مقربا منه، إذ يقول إنه في سنة 1950 كان هناك 100,000 بنت علوية يخدمن في بيوت السنة في دمشق، أي حتى بعد الجلاء ب4 سنوات كان المجتمع العلوي لا يزال فقيرا، وهم دائما يشيرون إلى هذه الفكرة، وهي أن الكثير من بناتنا كن يخدمن في بيوت السنة. ولا ننسى هنا أنها ليست خدمة إجبارية،
فلم يكن السنة يأتون إلى بناتهم ويخطفونهن ويحولونهن مثلا إلى إماء، وإنما لأن الطائفة نفسها كانت طائفة ريفية معزولة وفقيرة، فكان من الطبيعي أن يبحثوا لهن عن مكان يؤويهن. وبما أن السنة فيهم فقراء يعيشون في الأرياف وفيهم أغنياء يعيشون في المدن تاريخيا، فكانوا يقدمون لهن فرص عمل إضافية، ولذلك كان من الطبيعي أن تخدم العلوية الفقيرة في بيوت السنة الأغنياء. لكن حتى اليوم ما زالوا يعتبرون ذلك من ملامح المظلومية. ويقول باتريك سيل أيضا أن العلويين بعد الجلاء أدينوا بأنهم غير موالين للحكومة الوطنية، وأنهم كانوا يخدمون في قوات الاحتلال، ولذلك ففي مرحلة الخمسينيات كان هناك اندفاع علوي نحو التعلم والحصول على الثروة والوصول إلى السلطة، كرد فعل على تاريخ من الاضطهاد والعزلة. وفي هذه المرحلة أيضا كان هناك صعود للأفكار اليسارية والقومية، وكان كثير من المثقفين الذين بدأوا يتعلمون في مدارس الإرساليات التبشيرية واليسوعية يتعلمون الأفكار العلمانية، وخصوصا أن دينهم كما قلنا سابقا فيه الكثير من الباطنية وتأليه البشر إلى آخره. ولذلك فإن من يتعلم ويتنور يترك هذه الأفكار ويميل باتجاه العلمانية. ونتحدث هنا بشكل سريع، فالوضع الاقتصادي في سوريا في تلك المرحلة سواء في أيام الانتداب أو بعده كان يشهد طبقية هائلة، فالطبقة الأغنى وهي النخبة التي لم تكن تتجاوز 2% فقط من الشعب كانت تستحوذ على 50% من الإيرادات الزراعية، وطبعا كان البلد زراعيا ولم يكن صناعيا. أما الطبقة المتوسطة فكانت تمثل نحو 18% من السكان، وكانت تحصل على ربع الإيرادات الزراعية. أما بقية السكان وهم تقريبا 80% فكانوا يحصلون على ما تبقى، أي ربع الإيرادات الزراعية فقط. ولذلك كانت هناك طبقية هائلة. وأيضا مرة أخرى كانت الطائفة العلوية أقلية فقيرة تعيش على إيرادات الزراعة، ومعظم أفرادها لا يملكون الأرض ولا يملكون الإيرادات. فنعود هنا إلى صعود الأفكار اليسارية والقومية. فمنذ أواخر القرن 19 وقبل انهيار الدولة العثمانية كانت هذه الأفكار قد بدأت بالتسلل من الدول الأوروبية إلى المنطقة العثمانية، فاعتنقها الأتراك العلمانيون والماسونيون، وفي الوقت نفسه أيضا اعتنقها العلمانيون السوريون والمصريون واللبنانيون والعرب عموما، فكانوا جميعا ضد الخلافة وضد الإسلام، وكل واحد منهم كان ينحاز إلى قوميته وعنصره وعرقه. وكان أكرم الحوراني سنيا من حماه، لكنه كان مقتنعا بهذه الأفكار القومية، فأسس الحزب العربي الاشتراكي، وكان ينادي بمنح الفلاحين من جميع الطوائف فرصة الصعود السياسي واستلام السلطة. وهذا الكلام طبعا كان يغري الفلاحين من جميع الطوائف، ولذلك وجد العلويون الريفيون فيه فرصة للصعود والحصول على فرص عمل والوصول إلى السلطة. وفي الفترة نفسها وتحديدا سنة 1941 تأسس حزب البعث، وكان من قادته كما هو معروف زكي الأرسوزي وميشيل عفلق وصلاح الدين البيطار. لكن كان هناك أيضا من الشخصيات البارزة فيه والتي لم تشتهر إعلاميا، وهي بالا غانم، وكان طبيبا من اللاذقية وشخصية علوية متعلمة ومهمة، وكان له تأثير مباشر على طالب علوي صغير شاب وفقير اسمه حافظ الأسد، والذي سيصعد لاحقا إلى السلطة عن طريق انضمامه إلى الجيش. وقد شهدت هذه الفترة الكثير من الانقلابات للأسف،
فأول انقلاب كان بتشجيع من المخابرات الأمريكية في 30 من مارس سنة 1947، أي بعد فترة قصيرة فقط من تأسيس إسرائيل، إذ أغروا الضابط حسني الزعيم بأن ينقلب على الحكم الديمقراطي الوليد والناشئ الذي كان لا يزال في بداياته في سوريا. وكانت الخطة أن يقود سوريا نحو الاعتراف بإسرائيل والتطبيع معها منذ البداية. وللأسف قام بالانقلاب، لكن بعد أشهر جاء من انقلب عليه وأعدمه. وطوال فترة الانقلابات الممتدة من سنة 1949 حتى منتصف الخمسينيات لم يكن هناك أحد تقريبا يخاف من العلويين، فكان الشائع في الطبقة السياسية والعسكرية أن العلويين محايدون وليس لديهم طموح في السلطة، وأن أقصى ما يحلم به هو الانفصال. وبما أن كل من كان يفكر بالانفصال قد قمع قبل الجلاء، فلم يكن هناك خوف كبير منهم. هنا سأستشهد باقتباس من خالد العظم في مذكراته، إذ يقول: تسلطت على الحكم طبقة من الشباب لم تجد سبيلا للحصول على الشهادات المدرسية العادية، فولوا وجوههم شطر المدرسة العسكرية في حمص، أي الكلية الحربية، وهي التي لم تكن تطلب من الطلاب أكثر من الدوام 2 وتسهل لهم الحصول على شهادتها، فيتخرج الضابط منها بنجمة واحدة يعتقد أنها كوكب، فيسير على الأرض خيلاء وينظر إلى المجتمع نظرة العدو الحسود، وإلى المدنيين نظرة الاستعلاء، فهم كلهم في نظره خونة وعملاء وإقطاعيون. فيعني باختصار هو يقول لك إن معظم هؤلاء الشباب الذين كانوا من مناطق ريفية، سواء كانوا من أقليات دينية أو غيرها، لم تكن لديهم فرص كثيرة للتعليم، فأسهل شيء هو أن تدخل الكلية العسكرية، وخلال 2 تصبح ضابطا ولك سلطة ومعك سلاح. وبما أنها مرحلة انقلابات، فهناك أمل كبير بأن تصعد من أسفل المجتمع إلى أعلى سلطة في المجتمع، وهناك احتمال أن تتحالف مع القوة التي قد تنجح في أي انقلاب، فيكون لك دور في السلطة، سواء كنت على رأسها أو في أي مكان فيها لاحقا. ولا ننسى أيضا أن المنطقة كان فيها صراع بين قطبين، فنحن الآن في مرحلة ما بعد الحرب العالمية الثانية، والعالم قد انقسم إلى معسكرين: غربي رأسمالي وشيوعي أو اشتراكي سوفيتي. فإذا بسوريا وكل المنطقة كانت جزءا من هذا الاستقطاب، وكان هناك في الجيش دائما فريقان، كل واحد منهما يحاول أن يجد حليفه سواء من الغرب أو الشرق حتى يصل إلى السلطة. في أكتوبر عام 1956 دعمت المخابرات الأمريكية مرة أخرى محاولة انقلاب كانت معروفة باسم عملية راجل، ودعمتها بالمال. وكانت الفكرة هي دعم ضباط من الأقليات العلوية والدرزية حتى ينقلبوا على الجيش والسلطة مرة أخرى، ويبعد سوريا عن محور عبد الناصر في مصر الذي كان متحالفا مع السوفييت بعد فترة قصيرة من بداية حكمه. هنا أيضا كان العراق متحالفا مع هذا الحلف الأمريكي، فأرسل السلاح إلى الدروز، وشارك أيضا المرشدون العلويون في هذه المحاولة، وكان معهم أيضا الحزب القومي السوري الاجتماعي. تأجلت خطة الانقلاب 5 أيام، وبالصدفة حدثت في تلك الأيام أزمة السويس، عندما هاجمت فرنسا وبريطانيا وإسرائيل قناة السويس، وأمريكا طلبت منهم الانسحاب، فبعدها تم إلغاء هذه المحاولة. لاحظ هنا أن العلويين والدروز كانوا في طرف أمريكا. وفي العام التالي حاولت المخابرات الأمريكية CIA أيضا تنفيذ اغتيالات داخل الجيش السوري لاغتيال الضباط المقربين من المعسكر الشيوعي السوفيتي. كانت الفترة مضطربة جدا، وكل بضعة أشهر تسمع عن تطورات جديدة في المنطقة. في بداية عام 1958 توجهت مجموعة من الضباط السنة، ومعظمهم كانوا من المدن أيضا، إلى عبد الناصر في مصر، وقالوا له: أرجوك تعالى واحكم بلدنا.
يعني هذا لا يحدث في أي بلد آخر. هم رأوا البلد ذاهبا باتجاه حرب أهلية بسبب الصراع الحاصل بين السوفييت وبين الأمريكيين أو الأجنحة المحسوبة على هذين المحورين، فقالوا لعبد الناصر: أنت دولة كبرى وعندك جيش قوي، تعال نعمل معك وحدة على الأقل حتى تهدأ هذه المشاكل في البلد. والمفارقة أن عبد الناصر نفسه كان مترددا، فهو أصلا لم يخطر في باله أن يحكم سوريا، ولما عرضت الفكرة في البداية تردد ثم وافق، وتم إعلان الوحدة في الشهر التالي في شهر شباط فبراير 1958، وهو اشترط منذ البداية حل كل الأحزاب وحتى يصبح كل شيء تحت يده. الوحدة لم تكن في صالح الأقلية طبعا، وخصوصا العلويين، فهم شعروا أنهم الآن صاروا في موقف ضعيف. كانوا أقلية في بلد فيه أغلبية سنية، فلما صاروا جزءا من دولة الوحدة الجمهورية العربية المتحدة صاروا هنا نقطة في بحر من السنة، وهو شعب مصر الضخم الذي معظمه من السنة أيضا. فلذلك هنا بدأ التآمر من داخل الجيش للتفكير بمحاولة الانفصال منذ البداية. استقال الوزراء البعثيون، وشعر أبناء الريف هنا بأن صعودهم الاجتماعي والسياسي في خطر، وأيضا استبداد عبد الناصر بالحكم في سوريا زاد من الاحتقان بين كل الشعب السوري، لأنهم كان لديهم على الأقل تجربة ديمقراطية أكثر تطورا مما كان موجودا في مصر أيام عبد الناصر. في هذه المرحلة كان حافظ الأسد ضابطا صغيرا سافر مع مجموعة من الضباط إلى لندن في منتصف عام 1960، وهناك من يقول أنه اختفى في لندن لمدة ما بين 48 ساعة إلى 72 ساعة، ولا أحد يعرف أين اختفى، فلذلك تم الإعلام القيادة من قبل الوفد الذي كان معه فأعلم دمشق. وفي عام 1961 قادت مجموعة من الضباط الدمشقيين السنة الانفصال، وكانوا بقيادة الضابط عبد الكريم النحلاوي، وهكذا أيضا تحقق المزيد من مطالب الأقليات الدرزية والعلوية. الانفصال كان بدعم من السعودية والأردن أي المحور الغربي الأمريكي، وأيضا بدعم من رجال الأعمال السوريين الدمشقيين السنة. الآن نعود قليلا للوراء إلى أيام الوحدة، وتحديدا في عام 1959 نجحت مجموعة من الضباط داخل حزب البعث بتشكيل اللجنة العسكرية السرية. كانوا أعضاء في حزب البعث نفسه وضباطا، وكلهم من الأقليات. وهناك خلاف منذ البداية عن من كانوا أعضاء هذه اللجنة، ولكنني سآخذ برواية حافظ الأسد التي ذكرها باتريك سيل. البداية كانت بقيادة المقدم محمد عمران العلوي، وكان معه مقدم درزي هو مزيد هنيدي، ومقدم سني هو بشير صادق، ورائد سني هو عبد الغني عياش، وكلهم كما قلنا كانوا في حزب البعث. وفي العام التالي فصل محمد عمران الثلاثة الذين معه، وأعاد تشكيل اللجنة، وكلها كانت علوية وإسماعيلية. الآن صار فيها الرائد صلاح جديد وهو علوي، والرائد أحمد المير وهو إسماعيلي، والنقيب عبد الكريم الجندي وهو إسماعيلي، والنقيب حافظ الأسد وهو علوي. وفي عام 1963 تم توسيع اللجنة لتصبح 15 ضابطاً فيهم دروز وسنة. المهم أن المجموع صار 6 من السنة و5 من العلويين و2 إسماعيليان و2 درزيان. وبحسب محمد عمران كان الهدف من تشكيل اللجنة السرية هو تجاوز أمراض الحزب والصراع على القيادات داخل حزب البعث، لكن النتيجة كانت سيطرة الأقليات الآن على هذه اللجنة وعلى قيادة البعث. وفي الوقت نفسه أيضا في زمن الوحدة وحتى بعد الوحدة والانفصال كانت هناك موجات من تسريح ضباط الجيش السوري.
هذا كان يشجع البعثيين على سد الفراغ في الجيش من خلال سيطرة اللجنة السرية على الجيش، وكانوا يحضرون للانقلاب التالي. نصل الآن إلى انقلاب 8 من آذار مارس عام 1963 وبداية مرحلة مظلمة في تاريخ سوريا. الفصل الخامس: انقلاب 8 من آذار مارس عام 1963. الانقلاب كان بقيادة حزب البعث، وتحديداً اللجنة العسكرية السرية التي تشكلت على يد الأقليات، وتحديداً كانت القيادة فيها للطائفة العلوية. القيادة المدنية لحزب البعث يقال أن بعضهم كان يعرف أن هناك لجنة عسكرية في الداخل، فمثلا ميشيل عفلق المسيحي وأحد أهم مؤسسي حزب البعث كان يعرف وكان موافقا على الانقلاب الذي حدث، لكنه لم يكن موافقا على وجود اللجنة، لكنه مدني لا يستطيع أن يفعل شيئا. وأيضا مع عفلق كان هناك قادة حزب آخرون مثل صلاح البيطار ومنيف الرزاز، وكلهم اكتشفوا في هذه المرحلة أنهم صاروا مجرد لعبة بيد اللجنة العسكرية والضباط الذين كانوا جميعهم من الأقليات وأيضا من الأرياف، الذين كانت لديهم أحقاد طائفية وريفية. وهنا يجب أن نوضح أننا لا نقول إن كل من يأتي من الريف لديه حقد على أهل السنة وعلى أهل المدينة وغيرهم، لكن كان هناك طبقية، وكان هناك ظلم، وكانت هناك اضطهاد، وكانت هناك مشاكل، وكانت هناك أفكار قومية واشتراكية جاءت من الخارج وغذت هذه الأفكار وهذه النزعات الطائفية والثورية، والتي كانت أيضا تشحنها هذه النزعة إلى السلطة، والتي نجدها في أي طائفة وفي أي طرف، حتى لو لم يكونوا من الأقليات ولا من الأرياف. هنا يقول بعض المؤرخين أن هذه المرحلة كانت أسوأ من كل الانقلابات التي سبقتها. هنا صار هناك حماس أكبر للوصول إلى السلطة، ووحشية في الاعتقالات، وحقد طائفي وطبقي كما قلنا سابقاً. وهنا أيضاً ولأول مرة في تاريخ سوريا كانت هناك اعتقالات بالتقارير الكيدية. أي شخص يرد تقرير مخابراتي أمني بحقه يمكن أن يعتقل ويغيب وراء الشمس، وقد يلقى من التعذيب ما يؤدي إلى الموت. وهنا أيضاً في نفس الفترة سيطر العلويون على الجيش بسرعة مع تشجيع شبابهم للانضمام إلى الكلية العسكرية، وتقلصت الحياة السياسية تماماً مع سيطرة حزب البعث على السلطة. وعلى المشهد السياسي المدني في الوقت نفسه أيضاً كانت هناك صراعات حتى بين الأقليات، وحتى داخل الطائفة العلوية نفسها. هنا انقسمت الطائفة بين صلاح جديد وبين حافظ الأسد. وبعد شهر ونصف فقط من انقلاب عام 1963 حاول جاسم علوان بدعم من عبد الناصر أن يقود انقلاباً مضاداً ويعيد الوحدة مع مصر، وكان هذا بدعم من حركة القوميين العرب والمخابرات المصرية. المحاولة فشلت، واللافت أن الذي قاد عملية الدفاع عن السلطة هو الضابط السني أمين الحافظ، الذي كان وزيراً للداخلية، وكان معه طبعاً ضباط علويون. وبما أنه استطاع أن يحمي السلطة الجديدة فقد عين رئيساً، وصار هو رئيس الجمهورية ورئيس الوزراء في الوقت نفسه. فمع أنه يملك أكبر منصبين في الدولة، إلا أنه مع ذلك كان مجرد واجهة سنية للضباط العلويين الذين كانوا يسيطرون على كل شيء.
الضباط العلويون هناك كانوا يقودون حملة لتطهير بين قوسين الجامعات والجيش ورجال الأعمال من كل من لا يوافق عليهم، وهنا صارت السلطة كلها في يد 3 علويين كبار. محمد عمران كان يراقب أداء الحكومة، أي يراقب أمين الحافظ، وصلاح جديد كان يدير الجيش، وحافظ الأسد كان يعمل على استقطاب أكبر عدد من الضباط لصالحه، ويطهر بين قوسين الجيش من كل من لا يؤيدهم، وكان يحول الجيش أيضا إلى مؤسسة عسكرية تابعة للطائفة ولحزب البعث. في هذه المرحلة كان الإخوان غاضبين مما يحدث، كانت لهم سلطة لا بأس بها في التعليم وفي البرلمان، ومع زيادة التوتر الطائفي بدأ الاشتباك. البداية كانت عندما شعر الإخوان بأن الأقليات بدأت تسيطر على كل شيء، بينما لم يكن لهم أي وجود تقريبا في السلطة وفي الجيش، وكل من بقي من الإخوان أو من الموالين لأي فكر إسلامي أو سني في الجيش كان يسرح مباشرة. لذلك بدأ التمرد، ووقعت الاشتباكات في البداية في مدينة بانياس في 8 شباط فبراير 1964، ثم بعدها بشهر انتقل التمرد إلى حلب وحمص وحماه. واشتهر هنا الشيخ الحموي محمود الحامد الذي كان يدعو إلى التمرد من داخل جامع السلطان في حماه، ولاحقا تجمع الشباب المؤيدون له وتسلحوا. وبعد سلسلة من التطوات، وهنا نختصر، تحصنوا في مسجد السلطان في حماه. فهنا جاء الضابط السني أمين الحافظ بالدبابات، وحاصر المسجد وقصف مأذنة المسجد بالدبابة، واعتقل الشيخ وقتل الكثير من الشباب الذين كانوا متحصنين. وكان من بين الأسرى أو المعتقلين الشيخ مروان حديد الذي سيشترك في التمرد في وقت لاحق. وفي الوقت نفسه أيضا ومع هذا القمع وقعت إضرابات من قبل السنة في دمشق، ويمكن أن نسميه حتى عصيانا مدنيا. فالناس بدأوا يغلقون محلاتهم، واعتصم الكثير من الشباب السنة أيضا في الجامع الأموي، جامع بني أمية المشهور في وسط دمشق. والجيش أيضا بدأ ينزل إلى الشوارع ويقمع الإضرابات ويقمع المظاهرات. واقتحم الضابط الدرزي سليم حاطوم المسجد الأموي بدمشق، واعتقلوا أيضا عشرات الشباب وشحنوهم بالشاحنات إلى المعتقلات والسجون. إذن قمع هذا التمرد السني الأول في هذه المرحلة. وحتى نفهم ما الذي حدث في هذه المرحلة، ففي عام 1965 كانت نسبة التنسيب إلى صفوف ضباط الجيش من الأقليات الطائفية 70%، ونسبة الضباط السنة في الجيش كله لا تزيد على 30%، وهذا نقلاً عن بشير زين العابدين من كتاب الجيش والسياسة في سوريا. والمفارقة هنا أن الخلاف كان موجوداً حتى بين العلويين أنفسهم، وبين أيضاً أقطاب السلطة. ففي نفس السنة اتهم أمين الحافظ صلاح جديد بأنه يشكل تكتلاً علوياً داخل الجيش. ولذلك انقسم الجيش هنا إلى مجموعة من الأقليات مع جديد وحافظ الأسد، وجزء من الضباط السنة كانوا مع أمين الحافظ. وفي نفس هذه الفترة ذهب حافظ الأسد إلى لندن في رحلة أخرى، وكانت الحجة أنه ذهب إلى العلاج لأنه كان طياراً، وفي حادث تعرض له قبل فترة أصيب، فهو بحاجة إلى علاج. ولكن هناك بعض الروايات التي تقول أنه اختفى، كما اختفى في فترة سابقة أيضاً في زيارته إلى لندن. والمؤكد أنه التقى في زيارته هذه وزير المستعمرات البريطاني تومسون. وهناك خلاف هل كانت زيارته لمدة 2 أو 3. بعض المصادر
أو تحديداً بالعودة إلى الوثائق البريطانية تقول إن الزيارة كانت أسبوعين على الأكثر. المهم أنه كانت له لقاءات بقيادات بريطانية، مع أنه كان مجرد ضابط صغير، ولكن كانت له قيادة مهمة في اللجنة العسكرية وسيطر على جزء كبير من الجيش السوري. ولما عاد من لندن بدأ بالاتصالات الهاتفية بضباط الوحدات في أنحاء البلاد، وكان يمارس الترغيب والترهيب لمحاولة استقطاب أكبر جزء من الضباط لينفصل عن الكتلة الدمشقية بقيادة أمين الحافظ. وهنا ارتكب صديقه صلاح جديد أكبر خطأ في حياته عندما استقال من رئاسة الأركان في عام 1965 وقرر أن يتفرغ لمنصب مدني، وهو الأمين القطري المساعد في حزب البعث. وربما كان لديه مبادئ ويفكر بالوحدة وبالأفكار الحزبية القومية العروبية إلى آخره، وربما شعر بالأمان وأن صديقه العلوي مثل حافظ الأسد سيسند ظهره. ولكنه في فبراير شباط عام 1966 وقع انقلاب أو محاولة انقلاب جديدة بسبب الصراع داخل الحزب بين أمين الحافظ ومحمد عمران العلوي، الذي كان منحازاً لأمين الحافظ ضد صلاح جديد. وهنا قرر صلاح جديد الذي كان ما يزال متحالفاً مع حافظ الأسد ورفعت أخيه يعني رفعت الأسد أن يعزل القيادة القومية الحاكمة لحزب البعث العربي الاشتراكي عن السلطة. وحدثت معركة داخل دمشق، وكان أمين الحافظ ما يزال رئيساً للجمهورية، ومع ذلك فإن الجيش أو جزءاً من الجيش الموالي للعلويين لحافظ ورفعت وصلاح جديد هاجموا مقر أمين الحافظ وقتلوا حراسه، وحتى أمين الحافظ كان يدافع عن نفسه بنفسه بسلاحه. وفي النهاية حدث الانقلاب بالفعل، واعتقلوا الرئيس أمين الحافظ، وعينوا نور الدين الأتاسي الذي كان طبيباً وقائداً من قادة الحزب، وهو من السنة من حمص، عينوه رئيساً للجمهورية، وعينوا أيضاً حافظ الأسد هنا وزيراً للدفاع. وتم فوراً تسريح مئات الضباط السنة وقادة الحزب ممن لم يعودوا موالين لصلاح جديد وحافظ الأسد، وكان من نتائج ذلك هذا الانقلاب الجديد أدى أيضاً إلى انفصال حزب البعث السوري عن حزب البعث العراقي الذي كان حاكماً في العراق. ومن المفارقات هنا أيضاً أن صلاح جديد مع أنه كان قد ترك رئاسة الأركان وترك الجيش، لا أدري من أين جاءته الجرأة لينتقد حافظ الأسد الذي صار الآن وزير الدفاع، وبدأ يندد بالانتهاكات الأمنية التي تحدث في الأمن والجيش والاعتداء على الحريات وهدر أموال الشعب والفساد إلى آخره، وهذا سيدفع ثمنه لاحقاً كما سيأتي. لكن لا بد أن نتحدث هنا عن محاولة انقلاب جديدة في عام 1966. سليم حاطوم الذي كان أيضاً متحالفاً مع حافظ الأسد ومع الأقليات وكان ضابطاً درزياً، حاول أن يشكل تكتلاً درزياً في منطقة السويداء في جنوب سوريا، فتجمع من حوله الضباط الدروز وبدأت بذرة تمرد في منطقة الدروز. هنا بدأت حملة اعتقالات ضد الضباط، فذهب صلاح جديد ونور الدين الأتاسي الذي هو رئيس الجمهورية إلى السويداء حتى يتفاهموا مع حاطوم، لكنه كان غبياً فاعتقلهما. اعتقل رئيس الجمهورية وصلاح جديد، فأرسل حافظ الأسد طائرات الجيش إلى السويداء حتى يهددهم، وفوراً أنهي هذا التمرد، وسليم حاطوم هرب إلى الأردن. وبعدها تشكلت محكمة عسكرية برئاسة مصطفى طلاس الذي صار لاحقاً وزير الدفاع لما وصل حافظ الأسد للحكم، وحكم على حاطوم غيابياً بالإعدام، وأعدم بعض من تم اعتقالهم.
بعد شهر فقط في 25 من أبريل 1967 نشرت مجلة جيش الشعب مقالا يقول أن الدين والله جل وعلا هما عبارة عن دمى يجب تحنيطها وعرضها في المتحف. هنا الشيخ الدمشقي حسن حبنكة رحمه الله قاد موجة من المظاهرات ضد الجيش وضد هذه السلطة الحاكمة العلمانية، وحدثت أيضا إضرابات، ولكنه كله قمع وصودرت إملاك المضربين بكل قسوة. ومع أنها قمعت، لكن لا ننسى أيضا أنه حكم بالسجن المؤبد على كاتب المقال ورئيس التحرير بعد أسابيع فقط من هذا الاعتداء على الذات الإلهية. بدأت حرب عام 1967 حرب حزيران يونيو بين الجبهة السورية المصرية وما يسمى بإسرائيل. هنا مفارقة أيضا، أعلن حاطوم أنه سيعود من الأردن إلى وطنه ليتصارع مع جيش الوطن ويحارب معه ضد الاحتلال الإسرائيلي. تخيلوا، أول ما دخل سوريا اعتقلوه بما أنه محكوم غيابيا، وبالفعل حاكموه مرة أخرى وأعدم تحت التعذيب أيضا. ومن المفارقات العجيبة في هذا البلد الذي كانت تحكمه هذه العصابة أنه قبل سنتين تقريبا فقط من اندلاع الحرب كان هناك جاسوس إسرائيلي اسمه إيلي كوهن كان قد دخل سوريا بصيغة أنه مجرد تاجر ومليونير سوري كان يعيش في الأرجنتين وعاد إلى وطنه. تمكن من خلال أمواله أن يخترق الجيش السوري ويصل إلى كبار الضباط، ويقال إنه ورطهم من خلال الحفلات التي كان يقيمها بعلاقات جنسية إلى آخره. فالمهم أنه أمسك عليهم ملفات ووصل إلى الكثير من أسرار الجيش السوري. فكشفت المعلومات التي حصل عليها الفساد الهائل الذي كان في السلطة في تلك الأيام في سوريا، وكشفت المزيد أيضا من الأسرار التي ساعدت إسرائيل في هذه الحرب. طبعا هم فورا أول ما عرفوا قصته اعتقلوه قبل أن تخرج التفاصيل كاملة. ومن العجائب أيضاً لو عدتم إلى تاريخ تلك الأيام وقرأتم ما كان يكتب في الصحافة السورية وما كان يذاع أيضاً، كان الإعلام السوري يتبجح بالنصر على إسرائيل، وأن سوريا ستهزم إسرائيل كما هزمت أمريكا في فيتنام إلى آخره. خلال 4 أيام فقط من الحرب دمرت معظم القوات المصرية والسورية والأردنية، والقوات الجوية حيدت بشكل تام خلال أيام فقط، ومساحة إسرائيل الصغيرة توسعت إلى 3 أضعاف في سيناء والجولان ومناطق أخرى. هذا بينما كان السوريون يقولون والله نحن ذاهبون لنرميهم في البحر، لأن الفساد كان مسيطراً وما كان أحد ينادي بجهاد، ولا كما قلنا قبل أشهر فقط كانوا ينشرون في مجلتهم سنحنط الله جل وعلا في المتاحف. أستغفر الله. المهم لا ننسى هنا أن حافظ الأسد كان هو وزير الدفاع. في 8:30 من صباح 10 من حزيران يونيو أذاع راديو دمشق البيان 66 الذي يعلن سقوط مدينة القنيطرة في الجولان. هذه قصة طويلة وتحدثنا عنها في حلقات سابقة، وعلى الأغلب هي صفقة بين حافظ الأسد وبين الإسرائيليين، سيسلم الجولان وسيعلن الانسحاب الكيفي، يعني كل واحد ينسحب على طريقته. القصة معروفة، هو الذي أعلن الانسحاب، والجيش الإسرائيلي لم يتقدم أصلاً، فطلب من جيشه الانسحاب حتى يسلم المنطقة لإسرائيل، ويكون هذا ثمن وصوله للسلطة لاحقاً. هنا نزح أكثر من 80,000 سوري من الجولان، واحتلت إسرائيل المنطقة كما هو معروف، وما زالت حتى الآن للأسف محتلة،
ولو أنه لاحقا استعادت سوريا القنيطرة وأجزاء بسيطة فقط. هنا تفاقم الخلاف بين حافظ الأسد وصديقه صلاح جديد، ولكن حافظ الأسد استعان بصديقه الذي المفروض يكون سنيا محسوبا على السنة، مصطفى طلاس، الذي كان بمنصب رئيس الأركان، وأوكل إليه مهمة تنظيف الجيش من كل من لا يكون مواليا لحافظ الأسد تحديدا. يعني بعد أن نظفوا سابقا من السنة وحتى من أقليات أخرى، الآن التنظيف حتى من العلويين الذين لا يكونون موالين لحافظ الأسد. في الوقت نفسه أيضا رفعة الأسد أخو حافظ الأسد بدأ بملاحقة عبد الكريم الجندي، الذي هو الضابط الإسماعيلي الذي كان أصلا في اللجنة العسكرية. اعتقلوا رجاله، وبعد فترة قصيرة قيل إن الجندي انتحر بمسدسه وأطلق النار على نفسه، وغالبا سيكون قد قتل، والله أعلم. هنا لم يبقى في الواجهة إلا حافظ الأسد وصلاح جديد، فكل الضباط الآخرين إما قتلوا أو تمت تصفيتهم أو إعدامهم. وكان صلاح جديد يفكر بعقلية ثورية، ويفكر بدعم المقاومة الشعبية أيضا لاستعادة الأرض المحتلة من إسرائيل. في المقابل حافظ الأسد كانت عقليته هي احتواء المقاومة، حتى لو كانت مقاومة فلسطينية، وأهم شيء في عقله كان فقط هو ترسيخ السلطة العلوية على سوريا. هذا يقودنا إلى الانقلاب الأخير الذي رسخ سلطة حافظ الأسد. في 12 من نوفمبر 1970 عقد حزب البعث مؤتمرا استثنائيا للقيادة القومية، وكان معظم قادة حزب البعث مع صلاح جديد، فقرر الحزب تجريد حافظ الأسد ومصطفى طلاس من مناصبهما في الحزب. شوفوا الغباء، يعني أنت هنا تريد أن تجرد وزير الدفاع ورئيس الأركان من مناصبهما في الحزب الذي هو حزب مدني لا يملك أي سلطة. فبكل بساطة وبشكل بديهي وطبيعي جدا، حافظ الأسد كانت ردة فعله أن قاد قواته لمحاصرتهم لأنه هو وزير الدفاع، واعتقلهم في المؤتمر واحدا واحدا. والمفارقة الغريبة أيضا أن صلاح جديد حتى مع ذلك كان ما يزال يتحدى. هناك من ينقل عنه أنه قال له في المواجهة: إذا صرت أنا الرئيس فسوف يتم سحلك في الشوارع. بكل بساطة حافظ الأسد اعتقل صلاح جديد، واعتقل رئيس الجمهورية نور الدين العتاسي السني، ورمى كليهما في سجن المزة العسكري. نور الدين العتاسي بقي في السجن حتى 1992. تخيلوا هذه المدة من 1970 إلى 1992. لم يخرج إلا قبل بضعة أشهر فقط من موته، لأنه كان في آخر أيامه وكان مريضا. أما صلاح جديد فظل في السجن حتى توفي فيه في العام التالي عام 1993. ومنذ 1970 ظل حافظ الأسد مسيطرا على البلد، وأعلن أن ما قام به من هذا الانقلاب العسكري اسمه الحركة التصحيحية، وأنه يصحح مسار الحزب ويسيطر على البلد تحت مسمى سوريا الأسد. وهكذا نصل إلى سيطرة الطائفة العلوية على سوريا، وتأسيس أول دولة ليست مستقلة وخاصة بمنطقة الساحل كما كان حلمهم سابقا، بل سيطروا على أكبر قطعة من بلاد الشام تاريخيا، وسيطروا على عاصمة الأمويين دمشق. وكلنا نعرف ما هي قيمة الدولة الأموية لدى السنة المسلمين، وما هي نظرة الشيعة والطوائف المنشقة عن الشيعة تجاه الأمويين. وهكذا نصل إلى نهاية هذه الحلقة، ونتابع إن شاء الله في الحلقة المقبلة كيف كان حكم حافظ الأسد عائليا وطائفيا للدولة السورية، وصولا إلى الثورة السورية وهروب ابنه بشار وسقوط حكم هذه الطائفة للبلد. شكرا لاستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. نكمل سلسلة الطائفة العلوية النصيرية،
وأنصح بالعودة إلى الحلقة الأولى حيث تحدثت فيها عن نشوء عقيدة الطائفة العلوية النصيرية، ثم خصصنا حلقة للحديث عن التاريخ السياسي للطائفة منذ ظهورها في العصر العباسي وصولا إلى العصر العثماني، وتحدثنا عن المظلومية العلوية وكيف أنهم خلال تاريخهم السياسي الطويل كانوا دائما في صدام مع الأمة الإسلامية الواسعة، وحتى مع طوائف باطنية تشبههم مثل الطائفة الإسماعيلية. وتحدثنا أيضا عن انحياز الطائفة العلوية بالمجمل، وليس كل فرد فيها طبعا، ولكن بصورة عامة كانوا ينحازون إلى أي غاز أو محتل، وغالبا ما كان هؤلاء من المسيحيين البيزنطيين ثم الصليبيين ثم الاحتلال الفرنسي. وهنا لا أتحدث عن خيانة بالضرورة، ولا أتحدث عن حكم أخلاقي أو ديني، فنحن هنا نسرد التاريخ السياسي لهذه الطائفة. وهذه الحلقة نخصصها فقط للعهد الأسدي تحديداً، عندما وصلت هذه الطائفة إلى الحكم لأول مرة في تاريخها، فقد كانت تحلم بأن تحكم نفسها بنفسها بحكم ذاتي، ولكن في عصر حافظ الأسد وصل الأمر إلى أبعد مما كانت تحلم به، وهو أن تحكم المسلمين السنة أنفسهم، وأن تحكم سوريا، ثم أيضاً بشكل غير مباشر تحكم بلاد الشام كلها تقريباً. فإذا هنا انتقلنا من عزلة طويلة ومظلومية إلى حكم، ليس حكما ذاتيا فحسب، بل حكم المسلمين أنفسهم. ومن خلال هذا السرد التاريخي يمكن للمشاهد والمستمع أن يصل إلى تقييمه الخاص لإرث هذه الطائفة. فمثلا في الغرب يقال إن كل حاكم يأتي عبر الديمقراطية والانتخابات، فإن أكثر ما يفكر فيه هو الإرث السياسي، أي ما الذي سيقال عنه في التاريخ سواء كان حيا أو بعد موته، وكيف سيقيم التاريخ حكم هذا الشخص أو حتى حكم الحزب الذي جاء به. ونحن نقول الآن ما هو إرث هذه الطائفة التي سقط حكمها، وهذه الحلقة أخصصها فقط لمرحلة حافظ الأسد بدءا من عام 1970 حتى وفاته عام 2000 وتوريثه الحكم لابنه. ومن خلال هذا السرد أيضا يمكن للمشاهد والمستمع أن يصل إلى النتيجة الخاصة التي يمكن أن يصل إليها. كيف سيكون إرث الحكم لطائفة كانت معزولة تعيش مظلومية تاريخية عمرها أكثر من 1000 سنة، ثم وجدت نفسها فجأة وبدون مقدمات في موقع السلطة، وهي هنا مرة أخرى لا تحكم نفسها بنفسها فقط، بل تحكم جزءا كبيرا من الأمة التي تعتبر أنها مظلومة من طرفها، وهي المسلمين السنة. وخصوصا أننا نتحدث عن طائفة حكمت جزءا من العالم الإسلامي والعربي المشحون بالتوتر، وفيه جزء محتل وهو الجولان الذي تحتله إسرائيل، وهو أيضا في حالة حرب مع إسرائيل المدعومة من أقوى دول العالم. ومنذ أن استلمت هذه الطائفة الحكم وحتى اليوم ما زالت سوريا في حالة حرب، باعتبار أنه لا توجد أصلا اتفاقية سلام مع إسرائيل. فكيف كان لهذا الوضع السياسي أيضا دور أو انعكاس على حكم هذه الطائفة؟ هذه الحلقة ستكون سريعة لأنها تحتوي على الكثير من التفاصيل. نبدأ عام 1970 مع وصول حافظ الأسد إلى السلطة بعد سلسلة من المؤامرات كما ذكرنا في الحلقة السابقة. وكان حافظ الأسد قد صعد عن طريق تحالفه مع الأقليات ومع جزء أيضا من الطائفة العلوية، وهم الضباط الذين شكلوا اللجنة السرية داخل حزب البعث، وهؤلاء هم الذين تآمروا على الحكم، ثم بدأ كل واحد منهم بتصفية الآخر إلى أن لم يبقى في النهاية إلا صلاح جديد وحافظ الأسد، وكلاهما علويان. وفي النهاية كما قلنا تخلص حافظ الأسد من صلاح جديد وألقاه في السجن، وبقي فيه حتى وفاته عام 1993. أما محمد عمران الضابط الوحيد المتبقي من اللجنة العسكرية وكان علويا أيضا،
وهو الذي أسس أصلاً اللجنة العسكرية، فقد كان عند وصول حافظ الأسد إلى الحكم منفياً في طرابلس لبنان، وحاول أن يعود إلى سوريا بعد 2 من وصول حافظ إلى الحكم، وكانت الطائفة العلوية لا تزال منقسمة إلى حد ما، فكان يظن أنه لو عاد إلى سوريا فبإمكانه أن يتحدى حافظ الأسد، لأن جزءاً من العلويين كان لا يزال معه، لكنه قتل في بيته وانتهى أمره. وهكذا أصبحت الطائفة العلوية كلها في يد حافظ الأسد، وهذا لأول مرة في تاريخ الطائفة. فحتى صلاح جديد عندما كان يحكم سوريا كان يحكمها من وراء ستار، وكانت الواجهة هي الرئيس الحمصي السني نور الدين الأتاسي، الذي انقلب عليه أيضا حافظ الأسد وألقى بكليهما في السجن حتى التسعينيات. فإذا صلاح جديد لم يكن يجرؤ على أن يتصدر المشهد وأن يقدم نفسه بوصفه رئيسا في الوقت الذي كان فيه حافظ الأسد وزيرا للدفاع. لكن حافظ الأسد منذ اللحظة الأولى لوصوله إلى الحكم لم يجد مشكلة في أن يقدم نفسه بوصفه أول رئيس علوي لسوريا، بل إنه أول رئيس من الأقليات يصل إلى الحكم بشكل مباشر، إذ لم يجرؤ أحد من خارج الأغلبية السنية على الوصول إلى الحكم من وراء حجاب كما ذكرت. وهناك الكثير من الشكوك والشائعات حول أصل عائلة حافظ الأسد، فباتريك سيل الذي كتب سيرة حافظ الأسد بالتعاون مع حافظ نفسه ذكر أن البداية كانت مع جده سليمان الوحش، وكان هذا اسم العائلة، وقد حصل على هذا الاسم لأنه صارع رجلا ضخما فلقب بالوحش. وهناك أقوال تفيد بأن أصل العائلة كردي جاءت من العراق أو ربما من إيران، وأنها تنتمي إلى طائفة الكاكائيين، وهي طائفة صغيرة تعرف أيضا باليارسانية، وهي صورة معدلة من الديانة اليزدانية الكردية القديمة، أي الديانة الوثنية الأصلية للقبائل الكردية التي كانت تعيش في تلك المنطقة. لكن طائفة الكاكائيين بصورتها الحالية تعد حديثة نسبيا، إذ ظهرت في القرن ال14 الميلادي، وهي خليط صوفي باطني من التشيع العلوي الباطني الذي يقدس عليا، وقد لا يؤلهه بالضرورة، ولكنه قريب من النسيرية ومن غلاة الشيعة، مع خليط من أفكار فارسية وكردية ووثنية. وكان حافظ الأسد يؤمن بالطريقة التي يراها مناسبة، فمثلا يذكر بعض المؤرخين أنه كان معجبا بمعاوية الذي يعد أول عدو للشيعة ولعلي، كما كان يحتفظ بصورة لقبر صلاح الدين في مكتبه عندما أصبح رئيسا، وقد تكون هذه من باب التقية لأنه أصبح رئيسا لدولة مسلمة، وقد يكون بالفعل معجبا بالأبطال التاريخيين لسوريا وللدولة الأموية أصلا. وفي النهاية لا نستطيع أن نصل إلى حكم قاطع في هذه المسألة، كما أن ذلك ليس مهما كثيرا في هذا السياق، فالأهم أنه حكم بقوة وعصبية الطائفة العلوية. وعندما استلم حافظ الأسد الحكم كان يكثر من الحديث عن الإسلام في الإعلام، وأجرى إصلاحات اقتصادية لاسترضاء البرجوازية الدمشقية التجارية، لكن التركيز الأساسي كان على العصبية العلوية. ونعود هنا إلى نظرية ابن خلدون التي يقر بها تقريبا كل علماء الاجتماع والسياسة والتاريخ المقارن، فلا بد من العصبية، سواء كانت عصبية طائفية دينية أو عصبية عرقية أو خليطا من الاثنين. فكل من يريد أن يؤسس ملكا ويحميه من الانهيار لا بد أن تكون حوله عصبة قوية تربطها روابط الدم أو الدين أو الإيديولوجيا، حتى تحميه وحتى ترى نفسها فيه ويرى نفسه فيها. وبما أن الطائفة نفسها كانت منقسمة كما قلنا، فبعضهم كان مع محمد عمران، وبعضهم مع صلاح جديد، وبعضهم مع حافظ الأسد، لكن عندما أصبح هو المنتصر الوحيد وأسس الدولة لنفسه كان لابد للطائفة كلها أن تؤممه وتصبح تابعة لحافظ الأسد شخصيا.
ولا ننسى هنا أيضا أن بعض العلويين لم يكونوا تابعين لأي واحد من هؤلاء الضباط، بل كانوا مثلهم مثل أي أقلية ومثل أي جزء من الشعب، وخصوصا مع تغلغل الأفكار العلمانية واليسارية بينهم. كان بعضهم ينحاز إلى الحزب القومي السوري الاجتماعي، وبعضهم كان مع الحزب العربي، وهؤلاء من أنصار صلاح جديد، وبعضهم كان في الحزب الشيوعي أيضا، وبعضهم كانوا ناصريين يؤيدون الوحدة مع مصر أي مع السنة، وهؤلاء كانوا قلة بالطبع. وكان جميع هؤلاء ضمن ما يسمى بالتجمع الوطني الديمقراطي، ولذلك كانوا معارضين لحافظ الأسد منذ البداية، إلا أن هؤلاء جميعا كانوا نخبة من النخبة العلوية، ومثقفين لا يملكون امتدادا اجتماعيا كبيرا داخل الطائفة العلوية. أما الذين كانوا يقودون الطائفة فعليا فهم المشايخ، مشايخ الدين، فهؤلاء هم الذين كانوا يقودون جماهير العلويين، وهم الذين كانوا يقدمون له القوة الضاربة والعصبية التي ستحمي هذا الحكم. وهؤلاء المشايخ وأتباعهم هم الذين كما سنرى لاحقا دعموه في قمعه المسلح للشعب السني المسلم. وهناك 4 عشائر علوية كما ذكرنا في حلقة سابقة، وكان حافظ الأسد من العشيرة الكلدية، وفي النهاية انصهر الجميع في بوتقة واحدة وأصبحوا تحت قيادة حافظ الأسد. وأصبح الأسد هنا مرجعية دينية وسياسية في الوقت نفسه، ويشبه الخميني في هذا الجانب، فالخميني كان مرجعية دينية على رأس المرجعية أي أعلى من الحوزة، فهو آية الله، وفي الوقت نفسه هو المرشد الأعلى للثورة أي أعلى منصب سياسي في إيران وفي الإمبراطورية الفارسية الشيعية التي لها امتداد خارج إيران، وهو أعلى بالطبع من رئيس الجمهورية الإيرانية. وهنا أيضا كان حافظ الأسد يريد أن يحصل على الشرعية نفسها، رئيسا سياسيا بصفته رئيس الجمهورية، وفي الوقت نفسه القائد الديني للطائفة العلوية. ويستشهد هنا مثلا بالمؤلف العلوي حليم صالح، إذ يقول إن بعض العلويين قدسوه ووضعوا صوره وتماثيله في بيوتهم ومزارعهم وقصورهم، كما كانوا يضعون صور مشايخ الطائفة. وبالفعل لفت نظري أيضا بعض ما كان يكتب على مواقع التواصل أيام الثورة، إذ كان بعضهم يذكر أنه بمنزلة الإله علي نفسه، أو أن الإله كما تجسد في صورة علي فقد تجسد أيضا وتصور في صورة حافظ ومن بعده بشار الأسد، فاكتسب هنا صفة الألوهية بطريقة دينية باطنية. وكانت خطة حافظ منذ بداية حكمه أن يمنح الطائفة العلوية جميع الامتيازات كي تمنحه العصبية التي تحمي ملكه. أما الجيش والمخابرات فمن قبل قد كانت تمت علونتهما منذ أيام انقلاب عام 1963 الذي ذكرناه في الحلقة السابقة، فكانت الطائفة مقتنعة أن وظيفة المخابرات ليست فقط حماية النظام السياسي، بل حماية الطائفة نفسها. وهنا نحن أمام تداخل عضوي لا يمكن معه تصور أحد الطرفين منفصلا عن الآخر، فالنظام هو الطائفة، والطائفة هي النظام، وكل واحد منهما يعتمد على الآخر في حمايته حماية وجودية، ويعتبر أن زوال أحد الطرفين يعني زوالا كاملا ووجوديا للطرف الآخر. وهنا أيضا لا ننكر أنه كان هناك ضباط من السنة في كبار القيادات والرتب العسكرية، ومنهم على سبيل المثال مصطفى طلاس وزير الدفاع، ورئيس الأركان حكمة الشهابي، وناجي جميل، ومحمود الأيوبي، وجابر بجبوج نائب الرئيس، وأيضا عبد الحليم خدام القيادي في حزب البعث، وعبد الله الأحمر، وكان جميع هؤلاء من القيادات السنية. ولكن جميع هؤلاء كانوا بعثيين علمانيين، ولم تكن لهم علاقة بالدين، لا بالدين السني ولا بأي دين آخر، كما أنهم كانوا واجهة فقط، وكان من المستحيل أن يخالف رأي الطائفة العلوية. ويقول ميشيل سورا، وهو أحد أهم المصادر التي استندت إليها في هذه الحلقة، وهو باحث فرنسي اختطفه الشيعة في لبنان خلال الثمانينيات ثم قتل، في كتابه سوريا
الدولة المتوحشة. إن مشاركة هؤلاء الضباط السنة كانت تقابل بسخرية لاذعة من رموز العلويين، وأصبحوا مجرد رهائن من السنة لدى الطائفة العلوية. وما بين عامي 1970 و 1997 كان هناك 31 ضابطاً أو جنرالاً كبيراً في القيادات العسكرية والأمنية. كان 19 منهم من العلويين، و7 من هؤلاء 19 كانوا من عائلة حافظ الأسد نفسها، أي أن نسبة 61% من كبار القيادات كانوا من العلويين. أما البقية كما قلنا فكانوا مجرد واجهة سنية، ولم يكن أي واحد منهم يستطيع اتخاذ أي قرار دون موافقة الطائفة العلوية. ومع وصول حافظ الأسد إلى الحكم كان هناك تركيز كبير على زيادة نسبة العلويين في الوظائف المدنية أيضاً، وليس فقط في المؤسسات العسكرية والأمنية. فكانت هناك امتيازات تقدم لهم في الإيفاد إلى البعثات التعليمية في الخارج، كما ارتفعت نسبتهم كثيراً بين أساتذة الجامعات، وكانت هناك أيضاً معاملة خاصة لهم في القبول الجامعي. وكان يكفي أن يتحدث أي مواطن بلهجة علوية حتى تفتح له الأبواب في أي مكان، فكانت لهم الأولوية في التوظيف وفي الإيفاد إلى البعثات الخارجية. وكانت الترقية تتم خارج جميع المعايير المعتادة، سواء في الوظائف المدنية أو العسكرية. وفي عام 1973 وبعد أقل من 3 سنوات على وصوله إلى الحكم، بدأت أول أزمة كبيرة تواجه حافظ الأسد، وهي أزمة الدستور. فقد كان يريد حذف المادة الدستورية التي تنص على أن دين رئيس الجمهورية هو الإسلام. وفوراً اندلعت احتجاجات حاشدة في حماه، ثم في حمص وحلب، وكذلك في دمشق، وتحديداً في حي الميدان بقيادة الشيخ حسن حبنكة رحمه الله. وعندما رأى حافظ الأسد أن الوضع سيكون صعباً تراجع فوراً وأبقى هذه المادة في الدستور. وفي نفس الوقت استصدر فتوى من صديقه رجل الدين الشيعي اللبناني موسى الصدر تنص على أن الطائفة العلوية جزء من الشيعة، وبالتالي فهم مسلمون. ومع ذلك استمرت المظاهرات عدة أشهر، وكانت أعنف من سابقاتها، لأن المسلمين كانوا قد استدركوا منذ انقلاب عام 1963 أن الطائفة العلوية ستسيطر على البلاد وستحدث تغييرات كبيرة، بل وستشعرهم أيضاً بالعداء. وبعد أشهر قليلة فقط انشغلت البلاد كلها بالحرب مع إسرائيل. في عيد الغفران اليهودي الموافق 6 من تشرين الأول أكتوبر عام 1973 اندلعت الحرب، وكانت باتفاق بين حافظ الأسد وأنور السادات لمباغتة إسرائيل. وقد كانت صدمة كبيرة لإسرائيل والولايات المتحدة، وحقق الطرفان بالفعل نتائج مهمة في البداية، ولكن إسرائيل استطاعت لاحقاً امتصاص الصدمة والحصول على جسر هوائي من الولايات المتحدة للتسليح، فتحول الوضع من خسارة إسرائيلية إلى تقدم إسرائيلي. ومع أن ما جرى في عام 1973 يعد حتى اليوم انتصاراً في نظر كثيرين، فإن النظر إليه من زاوية أوسع قد يقود إلى استنتاج مختلف. وما كان يهم الأسد هنا هو أنه استعاد القنيطرة، والقنيطرة مدينة، وربما يعدها بعض قرية كبيرة في الجولان، وكانت إسرائيل قد احتلتها في حرب 1967. وكما ذكرنا في حلقة سابقة، فإن الأسد هو الذي سلمها لهم مجاناً عندما طلب من الجيش أو أمره بالانسحاب العشوائي، ولم يدخل الإسرائيليون إليها إلا بعد 3 ساعات من قرار الانسحاب، وهذا بحسب الرواية المطروحة ثمن وصوله إلى الحكم. المهم أن حافظ الأسد استعاد القنيطرة، وذهب أمام الكاميرات ليرفع العلم السوري هناك بوصفه محرر القنيطرة، وأطلق على نفسه لقب بطل تشرين. ولكن في نفس الوقت كانت إسرائيل قد احتلت جبل الشيخ،
وهنا حصل حافظ الأسد وهو من الأقلية العلوية على شرعية الحكم باعتباره حامي الوطن وحامي الإسلام وحامي الأمة الإسلامية والعربية من العدو المشترك أي إسرائيل التي يكرهها كل عربي ومسلم. غير أن هذه كانت آخر ورقة استخدمها النظام العلوي في مواجهة إسرائيل، والنتيجة أنه حصل على رصيد بطولي استثمره في تثبيت أركان النظام والحصول على الشرعية، بل والحصول أيضا على مساعدات خليجية ساعدته على تثبيت حكمه، خاصة أن الاقتصاد السوري كان يمر بأسوأ مراحله في تلك الفترة. وفي 31 من مايو 1974 وقعت اتفاقية فصل القوات بين سوريا وإسرائيل بحضور ممثلين من الأمم المتحدة والاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة في جنيف. وكانت الفكرة تقوم على إنشاء منطقة عازلة بين الطرفين يبلغ طولها 75 كيلومتراً وعرضها 10 كيلومترات في منطقة الجولان، وتشرف عليها قوات الأمم المتحدة. وكانت هذه المنطقة تضم عدة قرى عربية معظمها سكان من الدروز. أما الوضع الحالي في الجولان فيبلغ عدد سكانه نحو 40,000 نسمة، نصفهم تقريبا من السوريين والغالبية الساحقة منهم من الدروز، بينما النصف الآخر من اليهود. وفي عام 1981 أقر الكنيسة الإسرائيلي ما عرف بقانون الجولان، وهو قرار يقضي بضم هضبة الجولان إلى إسرائيل. ورد مجلس الأمن الدولي بقرار يؤكد أن هذا الاحتلال لاغ وباطل، ولكن بما أن الولايات المتحدة كانت داعمة لإسرائيل في كل شيء، فقد وقع الرئيس الأمريكي دونالد ترامب عام 2019 مرسوما يعترف فيه بالسيادة الإسرائيلية على الجولان، وقد كافأه بنيامين نتنياهو الذي كان يعده صديقا شخصيا بإطلاق اسم مرتفعات ترامب على إحدى المستوطنات هناك. نصل الآن في سردنا التاريخي إلى الفصل الثالث: الاصطدام مع الغالبية السنية المسلمة والحرب على جماعة الإخوان المسلمين. منذ وصول حافظ الأسد إلى الحكم كان هناك تمرد، ولكنه كان محدودا في بداياته، وكان لجماعة الإخوان المسلمين دور في البرلمان ودور كبير في قطاع التعليم، وكانت موجودة بصورة قانونية، كما كانت تصطدم بالبعثيين منذ الانقلاب في الستينيات. وقد ذكرنا في الحلقة السابقة كيف وقع تمرد في مسجد السلطان في مدينة حماه عام 1964، وكيف قصف الجيش ذلك المسجد للأسف واعتقل من كان بداخله. وكان من بين المعتقلين مروان حديد الذي أفرج عنه لاحقا. وكان مروان حديد أول من تجرأ على إطلاق وصف دولة العلويين عقب انقلاب البعث، أي حتى قبل وصول حافظ الأسد إلى الحكم. وعندما وصل حافظ الأسد إلى الحكم عام 1970 عاد مروان حديد إلى الأردن التي كان قد لجأ إليها، وهناك تسلح مع الفدائيين في حركة فتح وتدرب على العمليات المسلحة، وكان يخطط بالفعل لشن هجمات مسلحة وإسقاط النظام بالقوة. لكن يقال أن النظام حاول احتواءه، وأن حافظ الأسد شخصيا التقى به، كما أن رفعت الأسد الذي كان الرجم الثاني في الحكم وشقيق حافظ الأسد يقال أنه حاول استمالته بالمغريات والمناصب. وفي عام 1972 رد عليه مروان حديد بقوله: الدنيا جيفة وطلابها كلاب، أحكم يا رفعت بالإسلام وأنا جندي عندك. ثم أسس مروان حديد جماعة سميت بالطليعة المقاتلة، وكانت تعد جماعة منشقة عن جماعة الإخوان المسلمين، وقد رفضها معظم الإخوان وتبرؤوا منها، وإن كان هناك جناح داخل الجماعة مؤيد للعمل المسلح. وبدأت الطليعة المقاتلة بشن هجمات مسلحة، وظل مروان حديد مطاردا حتى تمكنت الأجهزة الأمنية من كشف مخبئه في دمشق، فحاصرته واعتقلته. ولم يقتل أثناء الاعتقال لأن المطلوب كان القبض عليه حيا، وبالفعل تعرض لتعذيب شديد في السجون حتى أعدم عام 1976.
ويقال أن السلطات صبت الإسمنت فوق قبره حتى لا ينبش. وهنا بدأت الطليعة المقاتلة بالانتقام لزعيمها، واستمرت عمليات الاغتيال ضد ضباط علويين، كما استمرت التفجيرات المسلحة. وفي المقابل كان كل من يعتقل من أفراد الطليعة المقاتلة يتعرض لتعذيب شديد. وفي عام 1977 جرت أول انتخابات تشريعية لأعضاء مجلس الشعب، أي البرلمان، ولم يشارك في التصويت أكثر من 4% فقط من مجموع الشعب. وكان هذا دليلاً بحسب الرواية المطروحة على رفض قطاعات واسعة من الشعب لهذه السلطة ولهذا النظام، رغم أن النظام استخدم الترغيب والترهيب معاً. وكانت بطاقات الهوية تثقب لمن يشارك في التصويت، بمعنى أنه إذا كانت الهوية غير مثقوبة فهذا يدل على أنك لم تصوت، وبذلك تصبح تحت المراقبة، وقد تتعرض للملاحقة أو التضييق في الوظيفة أو في غيرها من الأمور. وفي العام التالي، أي عام 1978، جرى تجديد ولاية حافظ الأسد لفترة ثانية. ففي سوريا كان يتم كل 8 سنوات إجراء ما يسمى انتخاباً، أو بالأحرى تجديداً للبيعة، إذ لم يكن هناك أي مرشح آخر أصلاً. وكان المواطن يذهب للتصويت على ورقة مكتوب فيها هل توافق على تجديد البيعة للرئيس أم لا، وليس هل تختار الرئيس أم شخصاً آخر. وبطبيعة الحال، وبما أن حافظ الأسد وصل إلى الحكم بالقوة، فإنه لم يكن ينوي تسليمه إلى أي شخص آخر. وقال في خطاب إعادة تنصيبه أنه لن يرفع حالة الطوارئ المفروضة منذ انقلاب البعث عام 1963، بحجة أن البلاد تعيش حالة نضال وطني ضد الصهيونية والإمبريالية والرجعية، المتمثلة بحسب خطابه في جماعة الإخوان المسلمين. وفي 16 من حزيران، أي يونيو عام 1979، بلغت المواجهات ذروتها. فقد كان النقيب إبراهيم اليوسف، وهو ضابط سني في الجيش، قد دخل مع عدد من رفاقه إلى مدرسة المدفعية في حلب، وكانوا يحملون رشاشات وقنابل يدوية. ودخل إلى قاعة التعليم وقرأ الأسماء وقال: كل ضابط علوي يبقى في القاعة، وكل ضابط سني يخرج منها. ثم فتح النار على من بقي في الداخل. ويقال أن هذه العملية أسفرت عن مقتل 83 ضابطاً علوياً، كما جرح عدد آخر ليتجاوز مجموع القتلى والجرحى أكثر من 100 شخص من العلويين. ثم فر إبراهيم اليوسف مع رفاقه، لكن بعد عام واحد تمكنت السلطات من نصب كمين له وقتله. وقد كانت هذه مجزرة خطيرة بالفعل، وأنا ضد التفكير أصلاً بهذه الطريقة. فإذا كنت تريد إعلان الحرب بهذه الصورة المستفزة، فيجب أن تكون مستعداً للمعركة وما سيترتب عليها. لكن مثل هذه العمليات كانت تفتح الباب أمام ردود أفعال عنيفة، خاصة أن الطرف الآخر يمتلك الجيش والسلطة وأجهزة المخابرات. واستمر التصعيد بعد ذلك، فاندلعت اشتباكات بين الطرفين في حلب وحماه ومناطق من إدلب. وكان صدام الحسين يدعم جماعة الإخوان المسلمين، لأنه رغم كونه بعثياً كان على خلاف شديد مع حافظ الأسد. كما بدأت تخرج مظاهرات حاشدة للمرة الأولى في حماه وإدلب ضد النظام العلوي، وكانت أعداد المتظاهرين تصل أحياناً إلى عشرات الآلاف. وفي الوقت نفسه كانت الطليعة المقاتلة تشن عمليات اغتيال، ليس ضد الضباط العلويين فقط، بل أيضا ضد أساتذة جامعيين من العلويين. وهنا انقسم حزب البعث إلى جناحين: جناح يريد المصالحة مع السنة والبرجوازية الدمشقية، ومن خلفهم أيضا صدام حسين والمملكة العربية السعودية، وكان يمثل هذا الاتجاه محمود الأيوبي وعبد الله الأحمر وجابر بجبوجي. وفي المقابل كان هناك جناح التسوية عبر التصفية والعنف الذي يقوده رفعة الأسد. أما حافظ الأسد فكان يترفع على هذه الخلافات، ويعتبر أن الجناحين كليهما تحت سلطته، وكان أحياناً يستخدم أحد الجناحين لموازنة الآخر حتى يبقى مسيطراً على الحزب والطائفة والبلاد بأكملها.
ونعود هنا أيضا إلى ما ذكره ميشيل سورا في كتابه، حيث يقول إن الوزارات والناس كانوا يتصرفون على أساس أن النظام سيسقط في اليوم التالي، وأن النظام كان يمر بأسوأ مراحله. وقد فشلت جميع محاولات الإصلاح، فقرر حافظ الأسد في النهاية الانحياز إلى جناح أخيه رفعت، الجناح الذي كان يطالب بالحسم والتصفية. وكانت السفارة السوفيتية الداعمة بطبيعة الحال لحافظ الأسد تراقب بقلق ما سيحدث في نهاية عام 1979. وفي تلك السنة أيضا انشق السفير السوري لدى الأمم المتحدة، كما قام رفعت الأسد في الشهر نفسه بتسريح عشرات الضباط المشكوك في ولائهم، وجميعهم تقريبا لم يكونوا من العلويين. وفي الوقت ذاته كان حافظ الأسد يبني قصر الشعب على هضبة المزة، وهي امتداد لجبل قاسيون. وقصر الشعب المعروف اليوم والذي تستقبل فيه الوفود الرسمية في دمشق كان يعبر عن رغبة حافظ الأسد في مزيد من العزلة عن الشعب مع المحافظة على السيطرة الكاملة. بل إن بناء القصر على قمة جبل حمل دلالة رمزية، فهو القصر الذي يمكن للجميع أن يروه لكن لا يستطيعون الوصول إليه. وهذا يذكرني شخصيا بالحسن بن الصباح زعيم طائفة الحشاشين، الذي كان له قلعة فوق الجبل لا يصل إليه أحد فيها، بينما كان أتباعه ينفذون الاغتيالات والعمليات المسلحة. وفي الشهر الأول من عام 1980 عقد حزب البعث مؤتمره القطري السابع، وألقى رفعت الأسد خطابا دعا فيه إلى الرد على الأعداء أي الإخوان المسلمين بأسلوب يشبه أسلوب ستالين، بل وانتقد سياسة أخيه التي كان يراها متراخية، كما انتقد السماح ببناء المساجد، وكان يدعو إلى الاستئصال الكامل واستئصال الإسلام بكل مكوناته وفق رؤيته. وأسفر المؤتمر عن تشكيل لجنة مركزية تجتمع كل 3 أشهر للتخطيط واحتواء السنة، وكان عدد أعضاء هذه اللجنة 75 عضواً، 30 منهم من الطائفة العلوية. وبعد هذا المؤتمر كتبت صحيفة تشرين في افتتاحيتها أن النظام قرر اللجوء إلى ما سمته العنف الثوري المسلح للتصدي لما وصفته بالعنف الرجعي. وهذا يذكر بما حدث لاحقا في عهد بشار الأسد مع بداية الثورة، حين اعتبر النظام أن المظاهرات المسلحة بحسب وصفه لا بد أن تواجه بالعنف. ومن هنا بدأ تسليح الطائفة العلوية بصورة أوسع، فلم يعد الاعتماد على الجيش والقوات الأمن وحدهم كافيا، بل أصبح من الضروري وفق وجهة نظر النظام تسليح الطائفة نفسها. وهذا يذكر أيضا بما جرى خلال أحداث عام 2011 مع تسليح الشبيحة. ثم بدأت المجازر، فكانت أولى المجازر الكبرى في مدينة جسر الشغور التابعة لمحافظة إدرب، حيث قتل في يوم واحد نحو 200 شخص. ثم توجهت سرايا الدفاع وهي قوات رفعت الأسد مع كتائب البعث التي كانت قد تشكلت حديثا إلى مدينة حلب، وهناك أيضا وقعت مجزرة أخرى راح ضحيتها مئات القتلى في وقت قصير جدا. وفي الأول من مارس عام 1980 أضربت نقابات الأطباء والمهندسين وغيرها من النقابات، فيما شكل بداية لعصيان مدني. وكان واضحا أن قطاعات واسعة من الشعب السني ترفض هذا القمع. وفي المقابل رد النظام بحملة اعتقالات واسعة في أنحاء البلاد المختلفة. وفي شهر إبريل حلت النقابات المهنية حتى لا تتمكن من تحدي أوامر حافظ الأسد أو معارضتها. وفي 26 من يونيو من العام نفسه تعرض حافظ الأسد لمحاولة اغتيال أمام قصره نفذها أحد عناصر المعارضة، وشكلت هذه المحاولة ضربة مؤلمة للنظام. وفي اليوم التالي قرر رفعت الأسد الانتقام، ليس ممن حاولوا اغتيال حافظ الأسد، بل من السجناء المنتمين إلى الإخوان المسلمين وغيرهم من الإسلاميين الموجودين أصلا في السجون. فأرسل قوات سرايا الدفاع بطائرات مروحية إلى سجن تدمر الواقع في عمق الصحراء السورية على بعد مئات الكيلومترات.
وكان السجن يضم أعدادا كبيرة من سجناء الطليعة المقاتلة والإخوان المسلمين، إضافة إلى إسلاميين آخرين كانوا موضع شبه، وبعضهم لم تكن له أي علاقة بالإخوان. وتذكر بعض الروايات أن بين المعتقلين أشخاصا من خلفيات مختلفة، وبدأت القوات بالدخول إلى أقسام السجن المختلفة وإطلاق النار على السجناء، وخلال أقل من نصف ساعة قتل ما بين 500 و700 سجين وفق بعض التقديرات. كما ينقل ميشيل سورا عن تقرير أملي أن عدد القتلى بلغ 1181 سجينا خلال نصف ساعة فقط. وفي ذلك الوقت لم يكن معظم الناس في دمشق أو في بقية سوريا قد سمعوا بما حدث، لأن السجن كان معزولا، ولم تكن هناك قنوات فضائية أو وسائل إعلام مستقلة أو شبكة إنترنت، بل كانت المصادر الإعلامية الرسمية هي المهيمنة. غير أن المفارقة وقعت بعد نحو 8 أشهر، فقد استضاف التلفزيون الأردني 3 عناصر علويين من سرايا الدفاع كانت السلطات الأردنية قد اعتقلتهم، وكانوا هؤلاء قد أرسلوا لمهمة لاغتيال رئيس الوزراء الأردني مضر بدران، باعتباره في نظر النظام السوري أحد الداعمين للإخوان المسلمين في سوريا. لكن المحاولة فشلت، وعندما اعتقلوا اعترفوا أنهم شاركوا أيضا في مجزرة سجن تدمر، وأمام الكاميرات شرحوا بالتفصيل كيفية تنفيذ تلك العملية. وما زالت تفاصيل تلك المقابلات والاعترافات متاحة للباحثين والمهتمين بالأحداث التاريخية المتعلقة بتلك المرحلة. بعد هذه المجزرة ب4 أيام، وفي الأول من يوليو عام 1980، كتب رفعة الأسد مقالاً في جريدة تشرين، وقال فيه أنه لا يمانع في التضحية ب1,000,000 إنسان مقابل حماية الثورة. تخيلوا، كان النظام يعتبر نفسه ثورياً، فكما أننا أعلنا الثورة عليه عام 2011، كان هو أيضاً يعتبر نفسه الثورة. والمقصود بالثورة هنا هو انقلاب البعث الذي وقع عام 1963. وسأنقل هنا نصاً ما قاله رفعة الأسد: إذا اقتضى بناء السلام وبناء المحبة أن نخوض 100 حرب، وأن ندمر 1,000,000 معقل، وأن نضحي ب1,000,000 شهيد، فإننا على استعداد لذلك كله. كما وصف أعداءهم أي الإخوان المسلمين بأنهم أعداء الوطن والحرية والإنسانية والاشتراكية والتقدم والحضارة. وكأنك تستمع إلى خطاب يتحدث فيه عن خصومهم بوصفهم أعداء لكل القيم الإنسانية والتقدمية. وهنا يقول ميشيل سورا الباحث الفرنسي، وكان يساريا بالمناسبة، إن هذا يذكرنا بإرهاب مرحلة العهد الإرهابي في الثورة الفرنسية، حيث يصبح كل من يعارض النظام إرهابيا في النهاية، ويجب القضاء عليه بأي وسيلة، ويصبح كل شيء مباحا في سياق الصراع ضد الرجعية والإمبريالية والصهيونية. وفي 7 من يوليو، أي بعد أسبوع واحد فقط، صوت مجلس الشعب على القانون رقم 49 الذي ينص على إعدام كل منتسب إلى جماعة الإخوان المسلمين. وطبعا فإن مسألة الانتساب كانت تخضع لتقدير القاضي، ولذلك عندما بدأت حملات المداهمة في مختلف أنحاء سوريا، كان يكفي أن يعتبر الشخص معارضا حتى يؤخذ من منزله ويجمع مع مجموعة من شباب الحي، ثم يحالون إلى محكمة ميدانية. وفي تلك اللحظة يقال لهم: أنتم من الإخوان، وحكمكم هو الإعدام، ويتم تنفيذ الحكم فوراً بإطلاق النار عليهم جميعاً. وكان كل ذلك يتم تحت غطاء القانون، وتخيلوا أن هذا كان يجري في ظل حكومة تحكم شعباً كاملاً.
وفي المقابل كان رد الطليعة المقاتلة بل وكثير من الشباب السني الذين شاهدوا ما اعتبروه جرائم وقمعا هو المزيد من التصعيد والاغتيالات والتفجيرات في مختلف المناطق. وفي الجهة الأخرى كان حافظ الأسد ورفعة الأسد يردان بالمزيد من التصعيد والاعتقالات حتى بحق اليساريين والشيوعيين وكل من كان يرفض أي شكل من أشكال القمع. ويقول سورة إن السجون السورية كانت تضم في ذلك الوقت أكثر من 12,000 سجين من مختلف الطوائف، وكان معظمهم من الإسلاميين ومن السنة. وفي أغسطس من العام نفسه يذكر سورة في الصفحة 87 أن حافظ الأسد قرر الاحتفال بعيد الفطر في القرداحة، وفي تلك الجلسة أكد حافظ ضرورة تماسك الطائفة والتفافها حوله باعتباره يمثل الطائفة وهي جزء منه. وكما عاتب أبناء الطائفة على اعتمادهم المفرط على الوظائف الحكومية وغيرها من الامتيازات، وقال لهم إنه ينبغي لهم أيضا التوجه إلى التجارة ومنافسة السنة الذين يمثلون البرجوازية التقليدية في دمشق وحلب. وطلب منهم كذلك إقيام إصلاح ديني يقربهم من الشيعة حتى يصبحوا جزءاً من المحور الشيعي الذي كان يقوده الخميني. ولا ننسى أن الخميني كان قد وصل إلى الحكم قبل ذلك ببضعة أشهر فقط. وكانت النتيجة إرسال 200 علوي إلى مدينة قم في إيران لتعلم المذهب الجعفري. وفي أكتوبر من العام نفسه وقعت سوريا والاتحاد السوفيتي معاهدة الصداقة والتعاون لمدة 20 عاماً. وأريد هنا أن أستشهد بجزء من خطاب للرئيس المصري الراحل أنور السادات. وكانت العلاقات بين سوريا ومصر في تلك المرحلة مقطوعة تماماً. وقد قال السادات ما معناه إن سوريا تعيش حرباً أهلية، وإن حافظ الأسد اضطر بحسب رأيه إلى الاستعانة بالسوفيات عبر معاهدة دفاع مشترك من أجل حماية نفسه وأخيه والطائفة العلوية. وأضاف أن الأمر وصل من وجهة نظره إلى الاستعانة بالسوفيات لحماية النظام في مواجهة غالبية الشعب السوري. فكما رأينا كان السادات يقول بصراحة إن سوريا تعيش حرباً أهلية، وإن رفعة وحافظ يقودان الطائفة في مواجهة الغالبية السنية ويستعينان بالسوفيات في هذا الصراع الداخلي. ومن مظاهر هذا التصعيد الطائفي أيضاً أنه في 29 من سبتمبر عام 1981 انتشر عناصر الشبيبة المظلية من أتباع رفعة الأسد في شوارع دمشق تحت حماية الذكور من سرايا الدفاع، وبدأوا بنزع الحجاب عن رؤوس النساء السنيات. وأنا أعرف نساء كانوا موجودات في تلك اللحظة، وقد روينا لي بالتفصيل ما جرى في تلك الحادثة. وتخيلوا أنه كان هذا يحدث في دمشق الأموية على يد عناصر من النظام الحاكم نفسه. ولا ننسى أيضا أن المظليين أي قوات الصعقة التابعة لسرايا الدفاع بقيادة رفعة الأسد كانوا جميعا من العلويين دون استثناء، وكان لهم معاملة خاصة في المدارس والجامعات وغيرها من المؤسسات. ويذكر سورة نقلا عن تصريحات لحافظ الأسد أنهم كانوا يتصدون لما سماه مؤامرات الرجعية والإمبريالية، ولذلك لم يكن لديهم الوقت الكافي للدراسة، ولهذا كانوا يحصلون على معاملة خاصة تتيح لهم دخول أي كلية أو فرع جامعي يريدونه دون التقيد بالشروط المعتادة. وفي النهاية أدى ذلك بحسب هذا الطرح إلى إضعاف مؤسسات الدولة وإلحاق الضرر بالاقتصاد السوري، لأن إدارة البلاد أصبحت تسند إلى أشخاص يحصلون على الامتيازات بغض النظر عن كفاءتهم العلمية أو المهنية. وكان الهدف بالطبع أن يشغل هؤلاء الوظائف التي تدير الدولة ولو لم يكونوا مؤهلين لها تأهيلا كافيا. في هذه الفترة المشحونة أيضاً
كان طلاب الثانوية من أفراد الشبيبة يذهبون إلى المدارس وهم يحملون المسدسات. كما أخبرني بعض من شهدوا تلك المرحلة أن بعض أساتذة الجامعات من العلويين كانوا يذهبون كذلك وهم يحملون المسدسات، وكان أحدهم يضع مسدسه على الطاولة أثناء إلقاء المحاضرة. وهذا يثبت لك أنهم كانوا يعيشون حالة هائلة من الرعب، فهم بالفعل كانوا يمتلكون السلطة وكانوا الحكام ولديهم الجيش والقوات الأمنية كافة، لكنهم كانوا يدركون أن من حولهم بحرا من الأغلبية السنية التي لا تريدهم ولا تقبل بهم. ولذلك كان هناك شك في كل مواطن من أبناء هذا البلد الذي كانوا يسيطرون عليه بالسلاح، وخوف من أن يثور عليهم أو ينفذ عملية اغتيال ضدهم. ومن المفارقات العجيبة التي يذكرها سورة أن الحرس الشخصي لحافظ الأسد في تلك الفترة كان يتكون من 12,000 عنصر، وكان لكل جنرال علوي 60 حارسا شخصيا. أما فيصل ديوب عميد كلية طب الأسنان والذي لم يكن ضابطا أصلا فكان لديه 4 حراس فقط، وكان لكل مسؤول في الدولة أرصفة محجوزة أمام منزله لا يسمح لأحد بالاقتراب منها. وإذا كان المسؤول كبيرا فإن الحي الذي يسكن فيه كان يغلق بالكامل ولا يسمح حتى بدخول السيارات إليه. وكان هذا كله دليلا ومؤشرا على حالة الرعب الطائفي الأقلوي التي تجلت بصورة أوضح لاحقا مع بداية الثورة السورية وحتى سقوط هذا النظام. ومن المفارقات التي يذكرها سورة أيضا، وهي مفارقة تبدو ساخرة، أن وزير خارجية إيران زار دمشق في تلك الأيام ودعا 9 من كبار المسؤولين السوريين من الجنرالات ورؤساء الأفرع الأمنية إلى مطعم في وسط دمشق، وكان واحد فقط من هؤلاء 9 من السنة وهو عبد الحليم خدام، أما البقية فكانوا جميعا من العلويين. وتخيلوا أن مجموع عناصر الحراسة المرافقين لهؤلاء الأشخاص 9 بلغ 300 عنصر. ويقول سورة إن الأمر تسبب بأزمة في الحي الذي يقع فيه المطعم، حيث أغلقت الشوارع بالكامل. ولا ننسى أن ميزانية هذه الحراسات كلها كانت تدفع من أموال الشعب الذي كان يعيش في ظروف اقتصادية صعبة، بينما كان الاقتصاد في حالة تدهور شديد. وكانت ميزانية وزارة الإعلام في تلك الأيام تعادل 20 ضعف ميزانية وزارة الثقافة، لأن النظام كان مهتما جدا بالدعاية الإعلامية وتوجيه الرأي العام. وكما نعلم لم يكن هناك إنترنت ولا إعلام مستقل خارج الإعلام الرسمي، ولذلك لم يكن الشعب يعرف شيئا إلا ما يقوله له النظام. وكانت هناك تعليمات يومية تصدر من القصر الجمهوري إلى التلفزيون السوري وبقية وسائل الإعلام تحدد كيفية صياغة الأخبار وما هو الخطاب الذي يجب توجيهه إلى الشعب. ومع تصاعد هذا التوتر وصلت الأحداث إلى ذروتها في مجزرة حماه في شباط فبراير عام 1982، وكان معظم الإخوان المسلمين والطليعة المقاتلة قد تجمعوا وتحصنوا داخل مدينة حماه. وفي المقابل حصد النظام أكثر من 100,000 ضابط وجندي من الجيش وسرايا الدفاع، وفرض حصارا على المدينة التاريخية. وكان جميع الضباط الكبار الذين قادوا العملية من العلويين، وخلال 3 أسابيع فقط تعرضت المدينة لقصف مكثف ومستمر. وتخيلوا حجم ما كان يحدث في ذلك الوقت في ظل غياب الإعلام المستقل والانفتاح الإعلامي، حيث لم يكن أحد يعرف حقيقة ما يجري داخل المدينة. وتشير بعض التقديرات إلى أن عدد القتلى خلال تلك الأسابيع ال3 تراوح بين 10,000 و20,000، بينما تذكر مصادر سورية معارضة أن العدد بلغ 40,000 إنسان خلال تلك الفترة القصيرة. وكان الأمر صادما بكل المقاييس، فخلال 3 أسابيع فقط سقط عدد هائل من الضحايا.
ولم يقتصر الأمر على القصف المستمر، بل عندما بدأت القوات عمليات الاقتحام والمداهمة والتمشيط، كانت تدخل البيوت وتخرج جميع الذكور منها باستثناء الأطفال وكبار السن، ثم تنفذ عمليات قتل ميداني مباشرة. وكان ذلك انتقاما شديدا، كما دمر نحو ثلث المدينة، بما في ذلك كثير من المعالم التاريخية الموجودة فيها، فالجوامع والكنائس والمعامل والمباني المختلفة تعرضت للدمار. وكانت الحملة بحسب هذا الطرح تحمل طابعا انتقاميا يراد منه توجيه رسالة ردع وتأديب للمجتمع السوري بأكمله. وهنا أعود أيضا إلى ميشيل سورا الذي كان يتابع هذه الأحداث ويكتب عنها من طرابلس ويحللها من منظور عالم الاجتماع، فيقول في الصفحة 27 إن الصحف الغربية كانت تندد بعنف النظام، لكنها في نفس الوقت كانت تبرر ذلك لأنها لم تكن تريد رؤية خميني آخر في المنطقة. فالخميني كان قد وصل إلى الحكم عام 1979 وأسس دولة إسلامية في إيران، ولذلك كان هناك من لا يريد قيام دولة إسلامية سنية تقودها الجماعة الإخوانية في سوريا. وبحسب ما ينقله سورا، فإن بعض هذه المواقف كانت ترى أن الأولوية هي منع صعود الإسلاميين مهما كانت الوسائل المستخدمة لتحقيق ذلك، بل إن بعض الخطابات كانت تتحدث عن ضرورة القيام بما يشبه عملية جراحية لاستعصال الأصولية. كما يشير سورا إلى تفسير آخر، وهو أن ما جرى حمل أيضا أبعادا انتقامية مرتبطة بتاريخ اجتماعي أقدم، فقد كان كثير من العلويين يعملون فلاحين لدى الإقطاعيين في منطقة حماه، وفي عام 1953 أي قبل سنوات من انقلاب البعث، وقعت حركة تمرد أو ثورة فلاحية علوية ضد بعض العائلات الإقطاعية الحموية، ومن أبرز عائلات الكيلاني والبرازي وغيرها. وهذا يضاف إلى المظلومية العلوية التي ذكرناها سابقاً، ولذلك كان هناك حقد شديد على كل سني في مدينة حماه، وحي الكيلانية تحديداً دمر عن بكرة أبيه. وطبعاً كانت السردية الرسمية للنظام تقول: نحن في صراع مع جماعة، ولسنا في صراع مع السنة ولا مع المسلمين. وكان يقال إن الإخوان جماعة رجوعية معادية للتقدمية والاشتراكية، وإنها جماعة أصولية إرهابية تريد استعادة الخلافة وتقف ضد الحداثة، وإنها لا تمثل الإسلام. وكان حافظ الأسد يكرر هذا الكلام في كل خطاب علني، ويسميهم دائما جماعة الإخوان المجرمين، وهو خطاب يذكر بما نسمعه أحيانا من بعض الحكام في عدد من الدول العربية. وكانت هذه المجزرة بداية مرحلة جديدة من تاريخ سوريا، فبحجة مكافحة جماعة الإخوان المسلمين أصبح بإمكان هذه الطائفة أن تحارب أي مظهر من مظاهر الإسلام. ففي السابق كان هناك قدر من التعايش والتسامح مع بعض مظاهر التدين، أما الآن فأصبح كل ملتحن وكل من يصلي في المسجد معرضا للاتهام بأنه من الإخوان المسلمين، وقد يختفي دون أن يعرف مصيره. وهذا قد يحدث لمجرد الشبهة فقط، أما إذا رفع بحقه تقرير من أي شخص، حتى لو كان تقريرا كيديا من شخص بينه وبينه خصومة واتهم بأنه من الإخوان، فقد يقضي سنوات طويلة في السجن قبل أن يعرف إن كان مذنبا أم لا، حتى لو كان علمانيا أصلا. ويذكر بعض المؤرخين أيضا أن مرحلة استرضاء الأغلبية السنية انتهت عند هذه النقطة، فلم يعد هناك حتى ذلك الاسترضاء الشكلي الذي كان قائما سابقا، وأصبح تطبيق العلمانية أكثر وضوحا وصرامة. ومنذ تلك المرحلة بدأ تطبيق التعليم المختلط في بعض المناطق وبعض المدارس، وأصبحت العلمانية أشد حدة على الطريقة السوفيتية. وللأسف فإن بعض المشايخ من السنة منحوا النظام هذه الشرعية ليس للحكم فقط،
بل أيضا لقتال الإخوان المسلمين باعتبارهم جماعة إرهابية، وهو ما فتح الباب أمام استباحة البلاد وقمع كثير من مظاهر التدين السني. ننتقل الآن إلى الحديث عن العلاقة بين نظام الأسد والطائفة العلوية من جهة، وبين إيران والشيعة من جهة أخرى. في عام 1974 أسس موسى الصدر، وهو صديق حافظ الأسد، حركة المحرومين كما سماها، باعتبار أن الشيعة كانوا أقلية فقيرة ومهمشة وتفتقر إلى التمثيل السياسي. وفيما بعد خلال الثمانينيات أصبحت هذه الحركة تعرف باسم حركة أمل، وشاركت في الحرب الأهلية اللبنانية. وكانت لموسى الصدر علاقة شخصية بحافظ الأسد، كما كانت الحركة نفسها مقربة من النظام العلوي. أما إيران في تلك الفترة فلم تكن تزال دولة علمانية ذات توجه غربي، وكانت علاقاتها قوية بالغرب، بل وكانت متحالفة مع إسرائيل. ورغم أن أغلبية الشعب الإيراني كانت من الشيعة، فإن النظام الحاكم كان نظاماً علمانياً. ومع ذلك كانت علاقة قوية بين الشاه محمد رضا بهلوي المتحالف مع إسرائيل وبين حافظ الأسد. وفي عام 1976 زار حافظ الأسد طهران ووقع اتفاقيات مع الشاه، وكان العامل المشترك بينهما هو العداء لصدام حسين، رغم أن صدام كان بعثياً وعربياً. ومع تصاعد النشاط الثوري الإيراني بدأت مجموعات المعارضة الإيرانية تتسلح، وراهن حافظ الأسد عليها، بل سمح لها بالتدرب على الأراضي السورية. كما أصدر تعليمات للسفارات السورية حول العالم بمساندة الثوار الإيرانيين، وخصوصاً السفارة السورية في باريس، لأن الخميني كان منفياً هناك. وفي عام 1979 قامت الثورة الإيرانية بقيادة الخميني، وعاد إلى إيران وأصبح القائد الأعلى للنظام الجديد. وهنا برزت فرصة كبيرة للتحالف بين إيران وسوريا، خصوصاً أن حافظ الأسد قد خسر علاقته مع مصر، وكانت علاقته متوترة كذلك مع العراق، فضلاً عن حالة الحرب مع إسرائيل. وكان وضع سوريا بل والنظام نفسه غير مستقر، وأضف إلى ذلك الصراع الداخلي مع السنة، لذلك كان بحاجة إلى حليف قوي يعتمد عليه، فوجد في الخميني هذا الحليف. والمفارقة أن الخميني نفسه لم يكن يعتبر العلويين مسلمين أصلاً، ولذلك لم تكن العلاقة بينه وبين حافظ الأسد قائمة على تقارب عقائدي حقيقي، وإنما على المصالح السياسية. وفي هذه المرحلة كان الخميني قد بدأ بتصدير ما سمي بالثورة الإسلامية أو الثورة الشيعية، وكانت تنظيمات شيعية عديدة تتشكل في لبنان، ولذلك كان الخميني بحاجة إلى دعم النظام السوري باعتباره الأقرب جغرافياً إلى الساحة اللبنانية. وبعد اندلاع الحرب العراقية الإيرانية وقف النظام السوري على جانب إيران غير العربية، رغم أنه كان يرفع شعارات البعث والقومية العربية. وقدم النظام السوري دعماً عسكرياً واقتصادياً لطهران، وأدى ذلك إلى زيادة التوتر بين نظام حافظ الأسد والمملكة العربية السعودية. كما أغلق حافظ الأسد خط أنابيب النفط العراقي الممتد من كركوك إلى بانياس في سوريا، وفي المقابل منح الخميني النظام السوري النفط بأسعار تفضيلية. وفي عام 1981 وبدعم من إيران أطلق جميل الأسد شقيق حافظ الأسد لقب الإمام المرتضى، وأسس أول جمعية شيعية في سوريا، وكان الهدف هو تشييع أكبر عدد ممكن من السوريين. ولم يكن التركيز منصباً على السنة في المدن الكبرى، لأنهم كانوا ينظر إليهم على أنهم كتلة متماسكة يصعب التأثير عليها عبر الخطاب الشيعي، ولذلك كان النشاط يتجه أكثر نحو الأكراد وإلى المناطق الزراعية الفقيرة والمعزولة، وأحياناً إلى بعض العشائر. وكانت تستخدم في ذلك وسائل مختلفة، من بينها الإغراءات المتعلقة بالتوظيف والامتيازات، كما جرت محاولات لاستقطاب بعض الإسماعيليين
وبعض العلويين في مناطق الساحل. ولا توجد إحصاءات دقيقة حول النتائج، لكن هناك تقديرات تشير إلى أن عشرات الآلاف من الأشخاص قد اعتنقوا التشيع بالفعل، وربما كان تشيعهم بعضهم في البداية تشيعاً شكلياً أو مرتبطاً بالظروف والمصالح، إلا أن قسماً كبيراً منهم استمر لاحقاً على المذهب الشيعي بصورة دائمة. وكانوا أيضاً قوة ضاربة للنظام خلال أحداث 2011 عبر خطاب التشيع. وفي هذه الفترة كذلك افتتحت عشرات الحسينيات الشيعية في مدينتي اللاذقية وطرطوس، وهما من أبرز المناطق ذات الغالبية العلوية. ويقول ميشيل سورا في الصفحة 87 إن جمعية المرتضى التي كانت تقدم ظاهراً على أنها جمعية خيرية ودينية، كانت تمتلك أيضاً ميليشيات شيعية في تلك الأيام. بل ويذكر أن البيان التأسيسي للجمعية كان يذكره ببيانات وخطابات المحافل الماسونية. وكان الجيش الإيراني في تلك المرحلة ضعيفاً نسبياً، بينما كان حافظ الأسد يعتمد في تسليحه على الاتحاد السوفيتي. وقد طلب الإيرانيون منه الحصول على صواريخ سوفيتية، لكنه أخبرهم بأنه لا يستطيع تحريك أي صاروخ دون موافقة سوفيتية. لكن في عام 1986 منح حافظ الأسد الإيرانيين فرصة للتدرب على تكنولوجيا الصواريخ، وساعدهم لاحقاً في بناء برنامجهم الصاروخي الذي وصل اليوم إلى مراحل متقدمة. ننتقل الآن إلى ملف لبنان وفلسطين. في عام 1975 اندلعت الحرب الأهلية اللبنانية، وهي حرب طاحنة ومعقدة للغاية، وربما تحتاج إلى حلقة مستقلة لفهم تداخلاتها وتشابك أطرافها، إذ إن كثيراً من الطوائف نفسها كانت منقسمة إلى أجنحة متعددة، فلم يكن الشيعة كتلة واحدة ولا الموارنة كذلك. وفي حزيران يونيو عام 1976 تورط الأسد في هذه الحرب وأدخل الجيش السوري إليها، والمفارقة أنه انحاز إلى الموارنة ضد التحالف الذي كان يضم ياسر عرفات والفصائل الفلسطينية السنية إلى جانب الدروز بقيادة كمال جنبلاط. كما أن دخول حافظ الأسد إلى لبنان تم بموافقة إسرائيلية وأمريكية. وفي هذه الفترة نفسها وقعت مجزرة تل الزعتر التي قتل فيها نحو 3000 فلسطيني في يوم واحد على يد الميليشيات المارونية، وأدى ذلك إلى موجة غضب عربية واسعة ضد حافظ الأسد ونظامه. كما تعرض النظام لمزيد من الاهتزاز الداخلي، خصوصاً أنه كان يواجه أصلاً حالة من الغضب السني داخل سوريا. لكن في المقابل أدى ذلك إلى زيادة التفاف العلويين حول حافظ الأسد. وفي تلك المرحلة انتشر خطاب في سوريا مفاده أن هذا النظام الذي صعد إلى السلطة منذ الستينيات يتجه نحو إقامة تحالف أقليات بين العلويين والموارنة. وفي الوقت نفسه كانت هناك مجموعات لبنانية تقود عمليات مقاومة محدودة ضد الاحتلال الإسرائيلي، وقد ساهم ذلك كله في تصعيد تمرد الإخوان المسلمين والجماعات الإسلامية ضد النظام. لكن الأحداث انتهت في نهاية المطاف بسيطرة الأسد على جزء كبير من المشهد اللبناني تحت شعار حماية الموارنة من الإبادة. وفي عام 1978 اندلعت مواجهات بين القوات السورية وبعض القوى اللبنانية المارونية، ورغم أن القوة الضاربة في الجيش السوري كانت بقيادة علوية، فإن الجيش نفسه كان يضم أفرادا من مختلف الطوائف. وخاضت هذه القوات معارك مع القوات اللبنانية المرتبطة بحزب الكتائب، وأدى ذلك إلى زيادة الغضب داخل لبنان تجاه الأسد والنظام السوري. وفي تلك المرحلة ترسخت صورة الأسد لدى كثيرين بوصفه قائد ميليشيا علوية أكثر من كونه رئيس دولة،
وكان ينظر إليه على أنه يتدخل في الدول المجاورة للحصول على اعتراف بنفوذه وقوته، ويستخدم ذلك للضغط على الولايات المتحدة وإسرائيل باعتباره الطرف القادر على ضبط القوى التي ترفع شعارات المقاومة. كما لم يكن يريد أن يحتكر ياسر عرفات والفصائل السنية راية المقاومة، بل كان يسعى لأن يكون هو الطرف الذي يحدد من يقاوم إسرائيل ومن لا يقاومها. ومن هنا أصبح هدف الأسد أن يفرض نفوذه على كامل بلاد الشام التاريخية، أو ما يعرف أحياناً بسوريا الكبرى، على نحو يقترب من بعض التصورات التي تبناها الحزب القومي السوري الاجتماعي. ولم يعد المشروع مشروعاً بعثياً عربياً عاماً كما كان يطرح سابقاً، فهو كان يدرك أن علاقاته مع معظم الدول العربية أصبحت متوترة، فالسعودية أصبحت خصماً سياسياً له منذ انحيازه إلى إيران، أما مصر فقد قطعت علاقتها به في عهد أنور السادات، أما العراق فقد كانت العلاقات معه مقطوعة منذ الستينيات. وفوق كل ذلك كان النظام السوري متحالفاً بصورة وثيقة مع الاتحاد السوفيتي، ولذلك أصبح مشروعه أكثر ارتباطاً بالإطار السوري الإقليمي من المشروع القومي العربي الواسع، وقد زاد ذلك من شعوره بالعزلة كما عمق أزماته الداخلية والخارجية. وفي هذه المرحلة أيضاً تشكلت حركة أمل التي أصبحت الممثلة الأساسية للشيعة في لبنان، فدعمها حافظ الأسد لتكون في مواجهة حركة فتح بقيادة ياسر عرفات، ثم دعمت إيران تأسيس حزب الله ليكون قوة شيعية أخرى على الساحة اللبنانية. ومن المفارقات أن حركة أمل والنظام السوري كان في جانب، بينما كان حزب الله وإيران في جانب آخر، ودخلت هذه الأطراف في صراعات متبادلة عرفت لاحقا باسم حرب الإخوة. وهنا يمكن القول أن الأسد دخل حتى في خلافات مع بعض حلفائه الإيرانيين، وظلت العلاقات متوترة بينهم حتى بدايات التسعينيات. ولا ننسى أيضاً أن العلاقات مع الأردن كانت متوترة للغاية في مطلع الثمانينيات، وكما ذكرنا سابقاً أرسل حافظ الأسد 3 عناصر لمحاولة اغتيال رئيس الوزراء الأردني. وفي عام 1982 اجتاحت إسرائيل جنوب لبنان، ودخل أرييل شارون إلى بيروت، كما وقعت مجزرة صبرا وشاتيلا. ويقال إن الهدف في تلك المرحلة هو احتواء حافظ الأسد وترويضه دون الدخول في مواجهة مباشرة معه، بل ترك ليستنزف بنفسه منظمة التحرير الفلسطينية وحركة فتح. وفي نهاية المطاف انتهت هذه المرحلة بتمكين حافظ الأسد من فرض نفوذه على لبنان ومنع ظهور أي مقاومة سنية مستقلة فيه، كما بقيت قواته متمركزة في سهل البقاع. ويقول ميشيل سورا إن حافظ الأسد بعد أن فقد جزءاً كبيراً من شرعيته إثر أحداث حماه، أصبح يركز بصورة أكبر على تقديم نفسه بوصفه المدافع عن شرف الأمة العربية في مواجهة الصهيونية والاستمرارية. وكانت ورقة فلسطين هي الورقة الرابحة التي يلعب بها. وفي نوفمبر عام 1983 مرض حافظ الأسد مرضاً شديداً ودخل العناية المشددة، وشكل لجنة من 6 أشخاص كلهم من السنة: خدام وطلاس والشهابي والقاسم والأحمر ومشار، على أساس أنهم سيتولون تسيير شؤون البلاد. ولكن لم يكن أحد من الطائفة العلوية يقيم لهم أي اعتبار، وكان رفعت هو المسيطر، واعتبر أن هذه فرصة ليخلع أخاه من السلطة كلها ويصبح هو رئيس الدولة. وكان أيضا أقرب إلى الجناح الغربي، وإلى حد ما كان مقربا من السعودية، فكان يريد أن يلقي بسوريا في الحضن الغربي الأمريكي بدلا من الحضن السوفيتي. ولكن جرت الرياح بما لا تشتهي السفن، إذ تعافى حافظ بعد أسبوعين وعاد إلى مكتبه، وأول ما فعله هو البدء بتقليم أظافر أخيه.
لكن أخاه لم يقبل بذلك، وفي فبراير عام 1984 حشد كل منهما ما لديه من القوات العسكرية، وكادت مدينة دمشق أن تتحول إلى ميدان حرب بين الأخوين اللذين شقت طائفة العلوية فيما بينهما. وهنا كانت هناك طائفة تسمى المرشدية، وقد ذكرناها سابقا، وكانت منحازة إلى سرايا الدفاع بقيادة رفعت، وتدخلت أم الشقيقين واسمها ناعسة لأن والدهما كان متوفى، ونجحت بالفعل في المصالحة بين الأخوين، وتحديدا في 18 من نيسان أبريل بعد أن تقابل الجيشان بالفعل في وسط دمشق. وفي النهاية كانت المصالحة تقضي بنفي رفعت من سوريا، وأن يأخذ ما يريد من ملايين الدولارات من جيوب الشعب السوري ويعيش مرفها حتى آخر حياته. وفي هذه الأزمة أيضا انحاز جميل الأسد إلى أخيه رفعت، وكان قد راهن على الحصان الخاسر، ولذلك قلصت صلاحيات جميل كلها، وتم حل جمعية المرتضى، واعتقل أيضا بعض أعضائها. واتجه بعدها جميل إلى العمل التجاري، وتحديدا إلى عمليات التهريب والتجارة غير المشروعة في المخدرات والأسلحة وغيرها. وفي النتيجة ثبت أن سوريا كلها هي سوريا الأسد بالفعل، فهناك سلطة هرمية متمركزة على رأسها حافظ الأسد وأولاده كما سيحدث لاحقا، والسلطة كلها بيد العلويين، فمن يسيطر على الطائفة هو الذي يملك البلاد. وهنا أيضا بدأ الاتجاه نحو ترسيخ الإمبراطورية الاقتصادية للطائفة العلوية، فبعد أن نجحوا في التخلص من جماعة الإخوان ومن رفعت لاحقا، اتجهوا إلى السيطرة على الاقتصاد. وجميل كما ذكرنا لم يعد مهتما بالدين ولا بالدعوة إلى التشيع، بل أصبح مهتما فقط بالسيطرة الاقتصادية، فأنشأ شركة باسم شركة الساحل للتخليص الجمركي، وكانت تسيطر على مرفأ اللاذقية، وتفرض ضريبة على المستوردين بنسبة 2.5%، وهي نسبة الزكاة، باعتبار أنه الإمام المرتضى فهو يحصل على الزكاة من كل التجار، وكان يفرض أيضا رسوما على كل مخلص جمركي، وكان معه كذلك ولداه منذر وفواز، وكانوا يسيطرون معه على كل عمليات الاستيراد والتصدير. وحتى يضمن حافظ الأسد أن أخاه جميل لن يتمرد عليه مرة أخرى، طلب من ابنه باسل ولي عهده الذي كان ما يزال شابا في العشرينيات من عمره أن يراقب جميل الذي هو عمه الأكبر سنا، وأن يتقاسم معه الأرباح. وهنا أيضا كانت الشبيحة التي كانت مهمتها ترويع الشعب وتشكيل العصبية لحماية الطائفة الحاكمة والأسرة الحاكمة، كانت منقسمة إلى جناحين، جناح بقيادة فواز الأسد ابن جميل الأسد، وجناح آخر بقيادة باسل ابن حافظ الأسد، وكانت تحدث أحيانا بعض المناوشات بينهما، ولكن في النهاية كانوا جميعا طائفة واحدة وحكما واحدا. وكانوا إلى جانب عمليات ترويع الشعب وتخويفه يقومون أيضا بتهريب المخدرات إلى أوروبا، فما رأيناه مؤخرا من عمليات تصنيع وتهريب الكبتاغون في سوريا ليس إلا المرحلة الأخيرة من مسار بدأ منذ تلك الأيام. وكان فواز الأسد يعرف بلقب إمبراطور تهريب المخدرات والتبغ، وكان مشهورا في اللاذقية بالاغتصاب والترويع، فأي فتاة تعجبه في اللاذقية كان يطلب من شبيحته خطفها وإحضارها إليه. وتوفي خلال الثورة السورية عام 2015، ويقال إنه مات بتلف الكبد من شدة إدمانه للمخدرات والخمور. واحتفل أهالي اللاذقية بموته بصمت لأنه كان شريرا، وكان الجميع يخاف من شبيحته. وفي النهاية كانت مرحلة الثمانينيات مرحلة أزمة اقتصادية خانقة، فالشعب كان جائعا، وكان دوره الوحيد أن يدفع الضرائب والإتاوات لهذه العصابة الطائفية المتحكمة، وكان حافظ الأسد يتعمد تجويع هذا الشعب حتى لا ينشغل بالسياسة، بل يفكر فقط في قوت يومه. وفي الوقت نفسه كان يتصرف مثل الحسن الصباح قائد الحشاشين من خلال محاولة تنفيذ عمليات اغتيال وتفجيرات ورعاية الإرهاب الدولي في أماكن مختلفة.
فعلى سبيل المثال بين عامي 1983 و 1985 وقعت عدة عمليات وهجمات استهدفت دبلوماسيين ومصالح أردنية في الخارج، وكانت الاتهامات دائما توجه إلى المخابرات السورية، وكان الهدف تعطيل المفاوضات بين الأردن وإسرائيل، فهو لم يكن يريد لأحد أن يقوم بأي عملية سلام أخرى كما فعل السادات، بل كان يريد أن يكون هو وحده المتحكم بملف السلام والمفاوضات مع إسرائيل في المنطقة، بمعنى أن يكون هو صاحب الكلمة العليا في بلاد الشام وسوريا الجغرافية. وكانت الحجة الدائمة هي عدم السماح للأنظمة العميلة بحسب وصفه بأن تقدم أي تنازلات للاحتلال. وكانت المنطقة أيضا مشتعلة بعمليات اختطاف الطائرات والتفجيرات والعمليات الفدائية وما إلى ذلك. وكان الغرب في المجمل غير راض عن سياسة الأسد وعن عملياته وأسلوبه الذي كانوا يعدونه إرهابيا في الحكم، ولكنهم في الوقت نفسه كانوا يعتبرونه الخيار الأفضل، لأنه من وجهة نظرهم لا يوجد بديل آخر سوى السنة، وكانوا لا يريدون كما ذكرنا أن يصل إلى الحكم نظام أصولي بحسب وصفهم، ولذلك كانوا يخشون سقوطه، وفي الوقت نفسه كانوا يلوحون له بالتهديد أحيانا. فعلى سبيل المثال في عام 1986 نفذ الرئيس الأمريكي رونالد ريغان محاولة لاستهداف معمر القذافي، ويقال إن في ذلك رسالة غير مباشرة موجهة إلى حافظ الأسد مفادها: إذا أردنا التخلص منك فنحن قادرون على ذلك. ومع ذلك كان الأسد يدرك أنه يمتلك أوراقا عديدة، ويعلم أن خصومه لن يتخلصوا منه ما لم يضمنوا البديل. أما رفعت الأسد الذي كان يحتمل أن يكون بديلا فقد أبعد وانتهى دوره، وبالتالي لم يكن هناك من يستطيع السيطرة على الطائفة العلوية ومنع وصول السنة إلى الحكم بحسب التصورات السائدة آنذاك. وفي التسعينيات بدأت مرحلة جديدة عنوانها مفاوضات السلام، فكانت البداية مع اتفاق أوسلو ومؤتمر مدريد للسلام، وحتى بعد اغتيال إسحاق رابين في منتصف التسعينيات استمرت المفاوضات حول الانسحاب من الجولان مقابل التطبيع بين سوريا وإسرائيل. وفي الوقت نفسه كان حافظ الأسد يدعم حركات المقاومة، بما فيها حركة حماس الإسلامية التي تعد امتدادا لجماعة الإخوان المسلمين، رغم أن الإخوان أنفسهم كانوا محكومين بالإعدام داخل سوريا، غير أنه كان يتعامل معها باعتبارها أوراق ضغط يستخدمها لتحقيق مكاسب سياسية. لكن عندما فاز بنيامين نتنياهو في انتخابات عام 1996 توقفت المفاوضات، وهنا لا بد من وقفة عند حدث آخر. فعندما توفت ناعسة والدة حافظ الأسد في مارس 1992 أقيم لها مقام وضريح، لأن للأضرحة مكانة خاصة في الثقافة الدينية للطائفة العلوية. وبما أن حافظ الأسد وعائلته اكتسبوا مع مرور الوقت مكانة خاصة داخل الطائفة، فقد اعتبرت والدته من الأولياء وبني لها ضريح ومسجد كبير في مدينة القرداحة. وفي عام 1994 توفي باسل الأسد الذي كان يعد وريث الحكم المنتظر في حادث سيارة، وكان لابد من إعداد بديل سريعا، فوقع الاختيار على بشار الأسد. وبشار لم يكن مهيئا أصلا لهذا الدور، ولم يكن يفكر في الوصول إلى السلطة، فقد كان يقيم في لندن لدراسة طب العيون، وإن كان بعضهم يذكر أنه كان هناك للعلاج أيضا. فاستدعي على الفور ليبدأ الاستعداد لتولي الحكم. كما استمرت عمليات ترتيب النفوذ داخل العائلة،
بما في ذلك ما يتعلق بفواز ومنذر ابني جميل الأسد وتأمين شبكات النفوذ الاقتصادي وطرق التهريب المرتبطة بالموانئ والبحر وصولاً إلى أوروبا. وهناك نقطة مهمة تستحق الذكر، ففي عام 1998 بدأ نوع من التقارب بين النظام وجماعة الإخوان المسلمين، وفي تلك الفترة أيضا تصاعد التوتر بين سوريا وتركيا بسبب وجود عبد الله أوجلان داخل الأراضي السورية، وكان حافظ الأسد قد خشي من التصعيد التركي فطرد أوجلان من سوريا، وبالفعل استطاعت المخابرات التركية لاحقا اعتقاله ونقله من إفريقيا إلى تركيا. ومن خلال هذه الحادثة يمكن فهم طريقة تفكير حافظ الأسد، فهو كان مستعدا لدعم أي جماعة مسلحة أو فصيل مقاتل أو حركة مقاومة أو جهة يمكن أن يستفيد منها كورقة ضغط سياسي، ولم يكن يتردد في استخدام هذه الأدوات ما دامت تخدم مصالحه. وكان خصومه في الغرب يدركون هذه الصفة فيه جيدا، لكنهم كانوا يعلمون أيضا أنه قد يتراجع ويستجيب للضغط إذا وجد نفسه أمام تهديد حقيقي، كما حدث عندما حشدت تركيا قواتها على الحدود. وفي عام 1999 عادت مفاوضات سوريا إسرائيلية من جديد بعد فوز إيهود باراك في الانتخابات، لكن بعد أشهر قليلة وفي يونيو عام 2000 توفي حافظ الأسد، فخلفه ابنه بشار الأسد مباشرة في الحكم. وكان ذلك اليوم لحظة فارقة، فقد انتشرت حالة من القلق الشديد داخل الطائفة العلوية، وكانت تنتشر بينهم مخاوف من احتمال تعرضهم لانتقام من الأغلبية السنية إذا حدث فراغ في السلطة، ولذلك عاد كثير منهم إلى قراهم وتحصنوا فيها، وفرضت إجراءات غير رسمية تشبه حظر التجول في بعض المناطق، وأنا كنت شاهدا على تلك الأيام. وبعد وفاة حافظ الأسد بني له ضريح كبير، كما يبنى للأولياء والمشايخ في الثقافة الدينية السائدة لدى بعض أبناء الطائفة، وكان ذلك يعكس نظرة قطاع منهم إليه، ليس باعتباره قائدا سياسيا فقط، بل باعتباره أيضا شيخا ورمزا دينيا للطائفة. وأصبح الضريح بمثابة مزار تنظم إليه الزيارات في مناسبات مختلفة. ونصل هنا إلى نهاية هذا السرد التاريخي، ولا بد أن أشير إلى أن حافظ الأسد كان يمتلك شخصية قيادية قوية، بصرف النظر عن الموقف من أخلاقه أو سياساته أو عدله، فقد كان منذ شبابه صاحب طموح واضح للوصول إلى السلطة، وسعى إليها بخطوات متواصلة حتى وصل إليها وتمسك بها حتى آخر يوم في حياته. أما بشار الأسد فلم يكن كذلك، فباسل الأسد كان هو الذي جرى إعداده للحكم، لكن الموت سبقه. أما بشار فلم يكن يتوقع الوصول إلى السلطة، ولم يكن مهيئا لها بالطريقة نفسها، ولذلك يرى كثيرون أنه لم يستطع حماية نظامه بالطريقة التي فعلها والده. وعندما واجهت سوريا الاحتجاجات السلمية في بدايات عام 2011 كان رد فعله عنيفا، الأمر الذي ساهم في تصاعد الغضب الشعبي وتحوله لاحقا إلى ثورة واسعة انتهت بسقوط النظام. وفي النهاية هناك الكثير مما يمكن قوله، لكنني لا أريد الإطالة أكثر. ومن خلال هذا السرد التاريخي يمكننا أن نفهم كيف يمكن لجماعة أو طائفة نشأت على شعور تاريخي بالمظلومية أن تصل إلى الحكم وهي ترى أن وسيلتها الوحيدة للحفاظ عليه هو القمع، وكيف أنها عندما واجهت مطالب بالإصلاح حتى في بدايات الأحداث عام 2011 لم تكن قادرة على فتح باب حوار حقيقي، لأن مجرد الحوار كان سيعيد فتح ملفات الماضي والمجازر والصراعات القديمة، ولذلك استمرت في الاعتماد على القمع بصورة متزايدة. ولا أقول ذلك تبريرا، بل محاولة لفهم طريقة التفكير التي حكمت سلوكها. فمن وجهة نظر أصحاب هذا التصور كان الخيار المطروح إما العودة إلى العزلة والخوف أو الاستمرار في السيطرة بالقوة،
وهذا بحسب هذا الطرح أصبح جزءاً من الهوية السياسية والعقل الجمعي الذي تشكل عبر عقود طويلة. وليس الهدف من هذه الحلقات إدانة الطائفة أو محاكمتها بصورة جماعية، بل محاولة فهم كيف حدثت هذه الوقائع وكيف وصلت الأمور إلى ما وصلت إليه. أما الهدف اليوم فهو المصالحة وإصلاح الخلل الذي نشأ منذ البداية، إضافة إلى الإصلاح الديني من داخل الطائفة نفسها. وفي رأيي أن هذا هو الطريق الأكثر فاعلية. أما المحاسبة القانونية فهذا أمر آخر، فلا تزر وازرة وزر أخرى، ومن ارتكب جرائم يجب أن يحاسب على أفعاله الفردية. أما الانحياز الفكري أو الأيديولوجي لما حدث فهذا موضوع مختلف يمكن أن تعالجه القوانين والمؤسسات في مراحل لاحقة. وكما أن بعض الدول الأوروبية جرمت الترويج لأيديولوجيات ارتبطت تاريخياً بجرائم جماعية، فإن النقاش حول أي أيديولوجيا سياسية ارتبطت بالعنف يبقى شأناً قانونياً وسياسياً يقرره المجتمع والدولة. وفي النهاية يمكن لأي شخص أن يحتفظ بمعتقده الديني الخاص ما دام ذلك لا يتضمن اعتداء على الآخرين. أما دعم الأفكار التي تقوم على التمييز أو الهيمنة أو العنف ضد فئات أخرى من المجتمع فهذه قضية مختلفة ذات أبعاد أمنية واجتماعية وسياسية. ومن المهم التمييز بين هذه الجوانب المختلفة حتى لا تختلط القضايا ببعضها، وحتى لا تنتج عن ذلك خلافات جديدة، خصوصاً في المراحل الانتقالية الحساسة. وأرجو أن تكون الرسالة واضحة، وإلى اللقاء في حلقة أخرى إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. في هذه الحلقة سأتحدث عن العلوية السياسية، وهي ظاهرة سياسية بحتة، فنحن نتحدث الآن عن الجانب السياسي التطبيقي لعلو الدولة، وليس عن الجانب الطائفي الذي تحدثنا عنه سابقاً. فقد تحدثنا عن نشأة هذه الديانة وعن نشأة الطائفة العلوية كعقيدة. أما حديثنا الآن فهو عن الجانب السياسي وعن الظاهرة السياسية التي ظهرت تحت مسمى العلوية السياسية. مصطلح العلوية السياسية من الواضح طبعاً أنه مستفز لبعض الناس، وخصوصاً للعلمانيين الذين يحاولون دائماً الفصل بين الجانب الديني العقدي الطائفي وبين السياسة، وخصوصاً لأنهم أصلاً يكرهون وجود أي شيء له بعد ديني في السياسة، وهذا طبعاً ينطبق بالضرورة على الجانب الإسلامي قبل أي شيء. ومن هذا المنطلق فإنهم أيضاً يستبعدون وجود أي بعد طائفي لأي دين آخر. ومع ذلك ينسب هذا المصطلح العلوية السياسية إلى فيلسوف سوري علماني شيوعي ملحد، ولم يكن ملحداً فقط بل كان محارباً لفكرة وجود الإله نفسها وليس فقط للإسلام، وهو الدكتور صادق جلال العظم الذي توفي في سنوات الثورة نفسها. ولا أدري على وجه التحديد إن كان بالفعل أول من تحدث عن هذا المصطلح، لكن كل ما ذكر المصطلح نسب إليه، ولا أستبعد أن يكون المصطلح موجوداً قبل أن يتحدث عنه، فقد كان يتحدث عن وجود مارونية سياسية ظهرت في مرحلة الحرب الأهلية، ويقول إنه لولا انهيار أو القضاء على هذه الظاهرة في لبنان لما كان لاتفاق الطائف وحل أزمة السياسة وأزمة الطوائف في لبنان أن يحدث. فهو يرى أن السلم في لبنان لم يكن ليحدث دون سقوط المارونية السياسية وليس طائفة المارونة نفسها، ولذلك يجب بحسب رأيه أن نتخلص من العلوية السياسية حتى ننهي الحرب في سوريا. هكذا كان يقول في أيام الثورة التي صارت كما نعرف حرباً مسلحة أو ثورة مسلحة. وطبعاً كما ذكرت فإن الكثير من العلمانيين انتقدوا هذا المصطلح، وانتقدوا أيضاً تنظير صادق العظم، وهناك الكثير من المقالات ويمكنكم العثور عليها. والطريف أن معظم النقد الذي رأيته كان منصباً على المقارنة التي أجراها العظم بين المارونية السياسية والعلوية السياسية، وهذا في رأيي ارتكاب لمغالطة رجل القمش، فأنت تصنع رجل قمش ثم تحاربه، بمعنى أنه حتى لو كانت المقارنة خاطئة فهذا لا يعني أن المصطلح نفسه خاطئ،
فلنفترض أنه لا توجد مارونية سياسية أصلاً، فضلاً عن صحة المقارنة، لكن هذا لا ينفي وجود علوية سياسية بالفعل. ولذلك أضيف هنا فكرة ربما لم يذكرها أحد من قبل، وأتمنى أن يركز عليها الباحثون أيضا، وربما أعود إليها لاحقا وأكتب عنها شيئا أكثر عمقا. فأنا أرى أن أفضل مقارنة ومقاربة لظاهرة العلوية السياسية هي الصهيونية تحديدا. وسأذكر هنا بشكل سريع أوجه الشبه التي أرى أنها كثيرة. فمثلا هناك خطاب ينطلق من مظلومية تاريخية مفاده أن هناك ظلما تاريخيا ممتدا لآلاف السنين ضد الطائفة، واليهودية هي فئة عرقية من سلالة معينة، وفي نفس الوقت لها دين خاص بها، فنحن نتحدث عن تداخل بين الدين والعرق، والشيء نفسه تقريبا نجده عند الطائفة النصيرية العلوية، وقد ذكرنا هذا سابقا، إنهم ليست لديهم دعوة أو تبشير لنشر ديانتهم وعقيدتهم خارج الطائفة، فهي طائفة باطنية تعتقد أن هذه الأسرار يجب أن تبقى خاصة بها، وأن العشائر التي اعتنقت هذا الدين منذ العصر العباسي، ورغم أنه توسع وصار له دعوة في تلك الأيام، إلا أنه لاحقا انغلق على نفسه، وأصبح الأمر مقتصرا على نحن الطائفة العلوية ولا أحد من الخارج ينضم إلينا. وانعزلت هذه الطائفة في الجبال، ومن هذه العزلة الطويلة تشكلت وتبلورت هذه المظلومية، وصارت جزءا من الهوية العلوية. فالفرد العلوي سواء كان من عامة الناس فلاحا بسيطا أميا لا يقرأ ولا يكتب، أو شيخا من مشايخ العلويين، أو لاحقا من الضباط العلويين الذين أصبحوا قادة الطائفة ودمجوا الدين بالسياسة وحكموا سوريا فيما بعد، فهؤلاء جميعا يفكرون بالعقلية نفسها، عقلية المظلومية العلوية. فهم يرون أنهم مضطهدون على مر التاريخ من قبل الأمة كلها، ومن قبل المحيط كله، أي من قبل الأغلبية السنية، وأحيانا أيضا من طوائف أخرى، حتى الإسماعيلية التي خرجت من الرحم الشيعي الباطني نفسه، وحتى الدروز الذين خرجوا كذلك من رحم الإسماعيلية الطائفية الباطنية الشيعية. ولذلك كانت تقع بينهم أحيانا مناوشات وأحيانا حروب مسلحة، لكن المظلومية الأساسية تأتي في نظرهم من الأغلبية السنية. ولهذا تجد هذه المظلومية موجودة عند اليهود على مر التاريخ، كما تجدها أيضا عند الطائفة العلوية. وهناك كذلك الشعور الدائم بالأقلية، وأنهم قلة صغيرة منغلقة على نفسها، والخوف من الأغلبية. فعلى سبيل المثال يوجد في العالم نحو 14 مليون يهودي بحسب بعض التقديرات، والأمر نفسه تقريبا عندنا، إذ يوجد فقط نحو 3 ملايين علوي نصيري في العالم، وثلثهم تقريبا موجودون في سوريا. ومن هنا تنشأ ما تسمى المشكلة اليهودية أو المسألة اليهودية. وباختصار فإن هذه المشكلة، إن صح تسميتها مشكلة، نشأت في ظل الحداثة الأوروبية القومية التي كانت تنظر إلى الأعراق المختلفة على أنها شيء مشبوه وأقلية ينبغي محاربتها وعزلها في الجيتوهات. وكذلك اليهود أنفسهم تقبل بعضهم هذا الواقع، طبعا ضمن تاريخ طويل، فبعضهم كان متقبلا وبعضهم لم يكن ذلك، وبعضهم كان يريد الاندماج تحت مسميات الليبرالية وغيرها. لكن المشكلة في النهاية تجسدت في الصهيونية، وظهرت الحركة الصهيونية بوصفها حلا لهذه المشكلة اليهودية. وأول من تقبل الصهيونية، بل وأول من أسهم في تأسيسها، كانوا مسيحيين أوروبيين، وهم الذين تحالفوا مع هرتلز لتأسيس الحركة الصهيونية التي كانت مرفوضة أساسا من كبار الحاخامات في أوروبا، ثم تطورت بدعم سياسي أوروبي وبشكل أساسي من بريطانيا، أي الإمبراطورية البريطانية التي كانت أقوى دولة في العالم في تلك الأيام. وكان الحل لهذه المشكلة في رأيهم هو حشد جميع اليهود في أرض الموعد، أي أرض فلسطين، وهذا أيضا يحقق مصلحة لدى المسيحية المتصهنة التي تؤمن كذلك بالعودة الثانية أو المجيء الثاني للمسيح في الألف السعيد في آخر الزمان. فلا بد من حشد اليهود في ذلك المكان تمهيدا لمعركة هرمجدون أو مجدو، وعودة المسيح والألف سنة السعيدة إلى آخر هذه التصورات.
وهذا أيضا يتقاطع مع مصلحة اليهود حتى تكون لهم دولة خاصة بهم ويتخلصوا من هذه الأغلبية المسيحية في أوروبا التي لا تحبهم ولا يحبونها. وخلال الحرب العالمية الثانية، عندما اضطهدتهم النازية وقتلت أعدادا كبيرة منهم، ووقعت المذبحة المعروفة والتي يرفضها كثير من المسلمين، وإن كان الخلاف قائما حول الأرقام والتفاصيل، إلا أن المذبحة نفسها قد وقعت بالفعل، أصبح الحل النهائي لهذه المشكلة اليهودية أو المسألة اليهودية هو حشد هؤلاء جميعا في أرض فلسطين. فبحسب هذا التصور، إذا لم يحشدوا هناك فسوف يتعرضون للذبح مرة أخرى، وهذه هي باختصار قضية الصهيونية. وهذه الفكرة تتكرر منذ الحرب العالمية الثانية حتى يومنا هذا، ففي كل يوم وفي كل سنة تنتج أفلام سينمائية وأفلام وثائقية عديدة، وتدرس في المناهج التعليمية الغربية كلها تقريبا فكرة أنه لا حل لهذه المعضلة ولا إنقاذ لهذه الأقلية المظلومة إلا بأن تحشد في أرض فلسطين وتكون لها دولة خاصة بها. وهنا نجد الأمر نفسه أيضا عند العلويين، بل إن فكرة تأسيس دولة علوية ظهرت عندهم قبل تأسيس دولة فلسطين نفسها، وذلك في أيام الانتداب الفرنسي كما ذكرنا في حلقة سابقة. فالانتداب الفرنسي بدأ عام 1920، أي الاحتلال الفرنسي لسوريا ولبنان، وفور ذلك طالبوا بتأسيس دولة خاصة بهم، وبالفعل حصلوا على دولة علوية مستقلة، ثم تحولت إلى إقليم، ثم أعيدت إلى الدولة السورية ضمن الاتحاد الفيدرالي السوري. واستمر بعد ذلك مطلب الانفصال، وقد ذكرنا هذا كله بالتفصيل في حلقات سابقة. كما أنهم بعد خروج الاحتلال الفرنسي واصلوا السعي للسيطرة على سوريا كلها، لا الاكتفاء بالاستقلال ضمن دولة خاصة بهم، وقد نجحوا في ذلك من خلال كبار الضباط في اللجنة العسكرية، وعلى رأسهم حافظ الأسد. ومن خلال حافظ الأسد حكمت هذه الطائفة الوطن السوري كله بما فيه من أغلبية سنية. والآن مع سقوط النظام السوري وسقوط بشار الأسد وخروج الطائفة العلوية من الحكم، عاد الخطاب نفسه ليتكرر فوراً، خطاب المظلومية والخوف من الأغلبية السنية، والحديث عن أنها ستقتلهم وتغتصب نساءهم، وأنه لا حل إلا بالانفصال. وقد وجدنا هذا في مقاطع مصورة انتشرت بالصوت والصورة وسمعها الجميع، حيث طرحت مطالبات بعودة الدعم الفرنسي والدعم الدولي من أجل الانفصال وإقامة دولة علوية مستقلة. ولا أستبعد أنه إذا لم يحصلوا على هذا الدعم المباشر الآن، فإنهم يخططون له من هذه اللحظة. ومن أوجه التشابه الأخرى بين الصهيونية والعلوية السياسية أنه ليس كل الصهاينة يهوداً كما نعرف، فالصهيونية فكرة سياسية. وأبرز مثال على ذلك ما قاله جو بايدن بكل صراحة: أنا صهيوني، وليس بالضرورة أن أكون يهودياً حتى أكون صهيونياً. وهذا الكلام ليس جديداً طبعاً، لكنه اشتهر بين عامة الناس لأنه بدا مفاجئاً للكثيرين. أما من يعرف تاريخ الصهيونية فيعلم أن هذا الكلام قيل مراراً، وأن كثيراً من رؤساء وزراء بريطانيا قالوه بالحرف نفسه منذ أيام تأسيس الصهيونية، بل حتى قبل تأسيس إسرائيل. وبالطريقة نفسها فإن العلوية السياسية لا تقتصر على أبناء الطائفة العلوية النصيرية، فليس كل من يعتنق العلوية السياسية أو يؤمن ببرنامجها السياسي أو يتعاطف معها يكون بالضرورة من الطائفة العلوية، بل قد يكون ملحداً تماماً كما يوجد كثير من الملحدين في الطرف الصهيوني. فهناك من يصف نفسه بأنه يهودي ثقافي، فهو لا يؤمن بنبوة موسى ولا يؤمن بوجود إله أصلاً، ومع ذلك يعتبر نفسه يهودياً من الناحية الثقافية. وهو لا يرى أن بني إسرائيل متميزون لأنهم الشعب المختار من الله أو لأن يهوه اصطفاهم،
بل يرى أنهم متميزون بثقافتهم وبذكائهم وبحرصهم على الحفاظ على هويتهم الثقافية وبما حققوه عبر التاريخ حتى وصلوا إلى ما وصلوا إليه في العصر الحديث. والشيء نفسه بدرجة أو أخرى يمكن أن نجده عند بعض أبناء الطائفة العلوية أيضاً، فكثير من العلويين المعاصرين أصبحوا ملحدين أو علمانيين، خصوصاً بعد انفتاحهم على الاتحاد السوفيتي في العقود الماضية، حيث سافر كثير منهم إلى هناك ودرسوا في البيئات الشيوعية. ولذلك فإن عدداً منهم لا يؤمن أصلاً بوجود إله، فضلاً عن الإيمان بأن علي ابن أبي طالب وهو إنسان في الأصل كان إلهاً أو أن الإله تجسد في صورته. فهو لا يؤمن بهذه العقائد ولا بالإسلام ولا بأي دين آخر ولا بعقائد الباطنية، ويعتبر كل ذلك خرافات، ولكنه مع ذلك يرى أن الطائفة العلوية مظلومة وأن لها أحقية في الحكم، وينتهي في النهاية إلى تبني النتيجة نفسها، وهي الإيمان بالعلوية السياسية. وأيضا أضيف إلى ذلك أنه عندما نتحدث الآن عن العلوية السياسية بوصفها ظاهرة، فإن هذا المفهوم انتشر كذلك في تركيا، فهناك أيضا كثير من الأكراد العلويين وكثير من الأتراك العلويين، وغالبيتهم ليسوا من النصيرية تحديدا. وقد ذكرنا في حلقة سابقة أن مصطلح العلوية في تركيا يطلق على طائفة أكبر بكثير تضم ملايين الأشخاص الذين لا ينتمون إلى العقيدة النصيرية تحديداً، أي العقيدة المنتسبة إلى محمد بن نصير الذي عاش في العصر العباسي والذي نظر لفكرة ألوهية علي. فمصطلح العلوية هناك يطلق على البكتاشية الأناضولية التي تنتسب إلى الحاج بكتاش ولي، وهو شيخ أو رجل صوفي عاش في تركيا. وهذه الطائفة تعد من طوائف الغلاة، أي غلاة التصوف، وهي خارجة تماماً عن الإسلام أيضاً، فلا توجد فيها صلاة ولا صيام ولا حتى أركان الإسلام المعروفة. وطبعاً وباعتبارها طريقة صوفية فهي كذلك ذات طابع عرفاني باطني، وسميت علوية لأنها متقاربة أيضاً مع التشيع، وتؤمن بأن لأهل البيت منزلة خاصة ومتميزة عن سائر البشر، ولذلك فهي حالة خاصة يجتمع فيها التصوف الذي قد تجده عند بعض المنتسبين إلى أهل السنة مع بعض الملامح الشيعية، فتنتج حالة مختلفة ومميزة. ومرة أخرى فهي في رأيي خارجة عن الإسلام، وبعض أتباعها يصرحون بذلك ويقولون أنهم دين مستقل، بينما يقول آخرون على العكس من ذلك أنهم مسلمون. وهذه الطائفة بالمناسبة منتشرة أيضا في ألبانيا، الدولة الأوروبية الواقعة في شرق أوروبا. وفي تركيا تجد كذلك كثيرا من العلمانيين ومن أتباع الحزب الجمهوري العلماني الأتاتوركي المتطرف الذي يعادي كل ما له علاقة بالدين، ويحسبون أيضا ضمن ما يسمى بالعلوية السياسية. وهذا يعيدنا مرة أخرى إلى الفكرة نفسها، وهي أن كثيرا من الصهاينة لا علاقة لهم بأي دين، وخصوصا بالدين اليهودي، ومع ذلك فهم صهاينة ويتحدثون عن مشروع إعادة اليهود، وهم جماعة دينية أو طائفة دينية إلى أرض المعيد، وهو مصطلح ديني في الأصل. وهنا أيضا إذا عدنا إلى سوريا نجد أن كثيرا من الأقليات غير العلوية متعاطفة مع مشروع العلوية السياسية أو تعد جزءا من هذا المشروع. وعلى رأس هذه الأقليات يأتي المسيحيون، ثم بدرجة أقل يمكن أن نجد بعض الدروز والإسماعيليين والملحدين وغيرهم. وبالمناسبة يجب أن أوضح هنا أن هذا التشابه الذي أتحدث عنه بين الصهيونية والعلوية السياسية قد لا يكون مقصودا أصلا، فليس بالضرورة أن يكون منظرو العلوية السياسية قد نقلوا أفكارهم عن الصهاينة أو اليهود، أو أنهم متعاطفون معهم. أنا هنا أتحدث فقط عن أوجه التشابه بين حركتين سياسيتين حتى نفهم العلوية السياسية بصورة أوضح.
وسأنقل هنا بعض ما كتب في تركيا من مقالات تناولت نقد العلوية السياسية والتحذير من خطرها على تركيا. وأتوقع أن كثيراً من العرب سيفاجؤون بأن هذه العلوية السياسية التي عرفناها في سوريا وعرفنا خطرها وشاهدنا آثارها ينظر إليها أيضاً في تركيا على أنها تمثل تهديداً سياسياً. فكثير من الناس ربما لم يسمع أصلاً بوجود علويين في تركيا، وإن سمع بذلك فلن يخطر بباله أن لهذه الظاهرة ثقلاً سياسياً أو تأثيراً في المشهد السياسي التركي. وهناك مقالان سأضع رابطيهما أسفل هذا الفيديو. المقال الأول للصحفي التركي إسماعيل ياشا، وقد نشر الشهر الماضي وما زال حديثاً، وعنوانه: متى ستلتفت تركيا إلى خطر العلوية السياسية؟ أما المقال الثاني فقد نشر في موقع إضاءات، وهو تقرير بعنوان: العلوية السياسية، النخب العلوية في الأحزاب التركية. وأذكر مرة أخرى بأنه عندما نتحدث عن النصيرية العلوية في سوريا فإننا نتحدث عن النصيرية العربية، وهي جماعة عربية عرقيا متعددة العشائر ومتمركزة أساسا في جبال العلويين، أي في منطقة اللاذقية والساحل السوري، وهي المنطقة التي ينتمي إليها حافظ الأسد. أما في تركيا فهناك جزء صغير يتمثل في منطقة أو ولاية هاتاي التي تعد جزءاً من لواء الإسكندرون، وهذه المنطقة تاريخياً منطقة عربية خالصة، وكانت على مر التاريخ جزءاً جغرافياً من بلاد الشام، لكن فرنسا في الثلاثينات من القرن الماضي سلختها وأعطتها لتركيا في عهد مصطفى كمال أتاتورك. ولا يزال معظم سكانها حتى اليوم من العرب، كما أن نسبة كبيرة منهم من النصيريين العرب العلويين. وتوجد تقديرات مترادفة حول أعدادهم، إذ يقال إن عددهم يتراوح بين 250,000 ونصف مليون نسمة، وهم في الأصل منحدرون من بيئة سورية، وما زال كثير منهم يتحدث اللغة العربية حتى اليوم، لكنهم بالطبع مواطنون أتراك من حيث الجنسية، وجميعهم يتعلمون اللغة التركية، وأطفالهم يتحدثون التركية، وربما أصبحت الأجيال الجديدة لا تعرف العربية أصلاً إلا بدرجات محدودة. ومرة أخرى فإن هؤلاء هم النصيريون العرب الذين ينتمون إلى نفس الطائفة التي ينتمي إليها حافظ الأسد. وفي المقابل توجد في تركيا طائفة كبيرة أخرى تعرف باسم العلوية الأناضولية البكتاشية. وكما ذكرت فإن هؤلاء مختلفون عقدياً، ولكن مع ذلك توجد بينهم أوجه تشابه عقدية مع التشيع بصورة عامة، ومع جميع ما يعرف بطوائف غلاة الشيعة الباطنية، سواء كانوا إسماعيلية أو دروزاً أو نصيريين علويين، ولهذا يطلق عليهم في تركيا اسم العلويين. وهذه البكتاشية أيضاً توجد خلافات كبيرة حول أعداد أتباعها، فأقل التقديرات تتحدث عن نحو 8 ملايين شخص في تركيا، بينما يزعم أتباعها أنفسهم أن عددهم يصل إلى 20 مليوناً، لكن التقديرات العامة تشير إلى أن نسبتهم تقارب 10% من سكان تركيا. وهذه النسبة تشبه أيضاً نسبة النصيرية العلوية في سوريا، فمع أن عددهم أقل ويقدر بنحو 2,000,000 شخص تقريباً، فإنهم أيضاً يمثلون قرابة 10% من مجموع سكان سوريا. وبما أن حديثنا الآن عن العلوية السياسية في تركيا، فإن هؤلاء الكتاب يشيرون إلى أن المنتمين إلى العلوية السياسية ليسوا جميعهم من الطائفة العلوية، سواء كانوا بكتاشيين أو نصيريين، بل إن هناك عدداً كبيراً من المنتمين إلى اليسار المتطرف ومن الملحدين الذين يتبنون العلوية السياسية،
بل أضيف إلى ذلك مفارقة أخرى، وهي أن هناك إسلاميين محافظين يصنفون ضمن ما يسمى بالإسلام السياسي، ويدعمون أو يتحالفون مع العلوية السياسية أيضاً فقط بسبب وجود أهداف مشتركة. وعلى رأس هؤلاء كما يقال جماعة جولن التي كانت متحالفة مع أردوغان ثم أصبحت لاحقاً خصمه وعدوه الأساسي. أما حزب الشعب الجمهوري وهو أكبر أحزاب المعارضة وثاني أقوى حزب في تركيا، فهو حزب مصطفى كمال أتاتورك مؤسس الجمهورية التركية ومؤسس العلمانية التركية الحديثة. ومنذ أربعينيات القرن الماضي حدث أول انشقاق داخل هذا الحزب عندما انشق عنه عدنان ماندرس رحمه الله مع مجموعة من مؤيديه. وكان ماندرس محافظاً، لكنه كان في الأصل منتسباً إلى الحزب الجمهوري الذي كان يسيطر على المشهد السياسي التركي كله في ذلك الوقت. وقد استطاع الفوز في الانتخابات وتولى رئاسة الحكومة في خمسينيات القرن الماضي، ثم أعدم في أوائل الستينيات بحجة أنه يسعى لإعادة الخلافة العثمانية إلى تركيا. وكما هو معروف فإن الأتاتوركية في ذلك الوقت كانت علمانية متطرفة لا تسمح بوجود أي مظاهر للتدين. وعند ذلك الانشقاق تحصن كثير من العلويين دينياً وطائفياً، وإن كانوا علمانيين من الناحية الفكرية داخل حزب الشعب الجمهوري. ولذلك يمكن القول إن انشقاق ماندرس مثل بداية هذا التمايز وبداية ظهور ما يمكن تسميته بالعلوية السياسية داخل هذا الحزب العلماني. وفي مرحلة لاحقة تأسس حزب العمال الكردستاني في أواخر عام 1978، وكان الحزب في الأصل حزباً عمالياً يسارياً أقرب إلى الفكر الماركسي، ويمثل أيضاً التوجه القومي الكردي، وإن كان بطبيعة الحال لا يمثل جميع الأكراد ولا يحظى بتأييدهم جميعاً. لكن ما يهمنا في هذا السياق هو أن أكثر من نصف أعضاء المؤتمر التأسيسي للحزب كانوا من العلويين، ومن بينهم زوجة مؤسسه عبد الله أوجلان. والمفارقة أن أوجلان نفسه كان ينتمي إلى عائلة سنية، لكنه كان علمانيا يساريا. وعندما ذهب إلى سوريا في عهد حافظ الأسد خلال ثمانينيات القرن الماضي، وجد أنه من مصلحته التقارب مع العلويين النصيريين، ولهذا اتخذ اسما حركيا عندما كان في سوريا وهو علي فرات، كما سمى زوجته فاطمة وسمى أخاه الحسن. وأصبحت كتاباته تدور حول الإمام علي وثقافة المقاومة ومظلومية كربلاء، كما أن كثيراً من عناصر حزب العمال الكردستاني تلقوا تدريباتهم في منطقة البقاع في لبنان على أيدي جماعات شيعية هناك، وكذلك على أيدي القوات السورية خلال فترة الحرب الأهلية اللبنانية. وكان لهم دور في الاشتباكات التي جرت ضد الفصائل الفلسطينية المسلحة، وعلى رأسها حركة فتح ومنظمة التحرير الفلسطينية. ولم يكن نشاطهم موجها ضد إسرائيل بطبيعة الحال. وفي تسعينيات القرن الماضي تولى شخصان من العلويين وزارة العدل، وكان لهما دور كبير في توظيف أكبر عدد ممكن من العلويين داخل حزب الشعب الجمهوري. وفي عام 1996 أسس العلويون حزب السلام، لكن الحزب لم يحصل على عدد كاف من الأصوات في الانتخابات، ولذلك تم حله في الشهر التالي مباشرة. وفي هذه المرحلة أيضا حاول العلويون بحسب بعض الطروحات السياسية تعزيز نفوذهم داخل قيادة الجيش التركي، وهذا يذكر بمحاولات حافظ الأسد ومحمد عمران وصلاح جديد عندما تسللوا إلى مراكز النفوذ داخل الجيش السوري حتى تمكنوا من السيطرة عليه. لكن يبدو أن أجهزة الاستخبارات التركية كانت أكثر انتباهاً لهذه المحاولات، ولذلك لم تسمح بحدوث ذلك.
ومن أبرز المنتقدين لهذه المحاولات رئيس حزب الاتحاد الكبير محسن يجزي أوغلو، الذي كان ينتقدها بصراحة، وقد توفي عام 2009 في حادث أثار كثيرا من الجدل وارتبطت حوله اتهامات سياسية متعددة. وفي الانتخابات الرئاسية التي جرت عام 2023 كما نعلم، كانت المنافسة شديدة بين أردوغان الذي ينظر إليه باعتباره محافظاً ذا توجه إسلامي، وبين المرشح حزب الشعب الجمهوري كمال كليجدار أوغلو. والمفارقة أن كليجدار أوغلو الذي يفترض أنه يمثل العلمانية الأتاتوركية التقليدية صرح علناً بأنه ينتمي إلى الطائفة العلوية، وبالتحديد إلى العلوية البكتاشية لا النصيرية. وكان ذلك أمراً غير مسبوق في تاريخ الحزب بل في تاريخ السياسة التركية الحديثة، وقد تعرض بسبب ذلك إلى انتقادات كثيرة، لكن كان واضحاً أن العلوية السياسية وصلت في تلك المرحلة إلى مستوى من الحضور والقوة لم تشهده من قبل. كما أعيد خلال فترة حملته الانتخابية مقطع فيديو قديم له كان يتحدث فيه أمام حشود شيعية في مناسبة عاشوراء، ويتعهد فيه بوقف دماء الحسين التي لا تزال تسيل بحسب تعبيره. وكان بعض أنصاره يهتفون حينها: لبيك يا حسين، لبيك يا كليجدار أوغلو. كما اتهمه خصومه أنه يحاول تحويل حزب الشعب الجمهوري الأتاتوركي والعلماني إلى حزب ذي طابع علوي. وقيل أيضا إن بعض الشباب كانوا يدعون الانتماء إلى الطائفة العلوية لتسهيل انضمامهم إلى الحزب. ومن الملاحظات اللافتة كذلك أن بعض العلويين الذين تمكنوا من الوصول إلى مواقع مؤثرة داخل الجيش التركي وأحيانا داخل أجهزة الاستخبارات، فضلا عن حضورهم في الأحزاب السياسية ووسائل الإعلام، كانوا يعلنون أحيانا بشكل صريح دعمهم لنظام بشار الأسد. ومعروف أن العلاقات بين تركيا وسوريا خلال سنوات الثورة السورية كانت شديدة التوتر، فالأمر لم يقتصر على قطع العلاقات الدبلوماسية بل وصل إلى حالة تشبه الحرب غير المعلنة. ومع ذلك كان بعض هؤلاء يصرحون من داخل تركيا رغم ارتباطهم بمؤسسات رسمية أو امتلاكهم مواقع سياسية مؤثرة بأنهم يؤيدون نظام بشار الأسد ويدعمونه. فعلى سبيل المثال، كان هناك نائب سابق عن حزب الشعب الجمهوري يصرح بأنه لو اندلعت حرب أو مواجهة بين إيران وتركيا فإنه سينحاز إلى إيران. وكانت هناك أيضا نائبة من حزب العمال الكردستاني تقول إنها لن تتردد في دعم نظام الأسد إذا شنت تركيا حربا ضد سوريا. ولماذا تصدر مثل هذه التصريحات؟ بحسب أصحاب هذا الطرح، فإن السبب يعود إلى انتمائهم الطائفي العلوي. ومن الأحداث اللافتة أيضا والتي لم تنل نصيبها الكافي من التغطية الإعلامية قصة الضابط السوري حسين هرموش رحمه الله، الذي يعد من أوائل مؤسسي الجيش السوري الحر. فقد كان ضابطا منشقا عن جيش النظام، وبعد اندلاع الثورة السورية هرب إلى تركيا كما فعل كثير من اللاجئين، وهناك بدأ العمل على تشكيل نواة الجيش الحر في بدايات الثورة. وفي تلك الفترة انتشرت أخبار تفيد أن أجهزة الأمن التركي اعتقلته من أحد مخيمات اللاجئين في جنوب تركيا، ثم سلمته في عملية سرية إلى النظام السوري. وبالفعل اعتقل هناك وتعرض للتعذيب حتى وفاته رحمه الله. وفي ذلك الوقت وجهت انتقادات واسعة للحكومة التركية ولأردوغان شخصياً، وتساءل كثيرون كيف يمكن تسليم لاجئ سياسي إلى النظام الأسد. لكن لاحقاً ظهرت روايات صحفية تقول إن الشخص الذي نفذ هذه العملية كان ضابطاً علوياً داخل جهاز الاستخبارات التركي.
وطبعا لم يكن من مصلحة الدولة التركية الإعلان عن مثل هذه التفاصيل، لأن ذلك يحرج مؤسساتها الأمنية ويعطي انطباعا بوجود اختراقات أو أجنحة متعارضة داخل بعض الأجهزة. وكما تفعل معظم الحكومات عندما تتعرض لمواقف محرجة، فإنها تميل إلى عدم الكشف عن جميع التفاصيل. ومع ذلك أكد عدد من الصحفيين والكتاب الأتراك هذه الرواية، وذكروا أن من نفذ العملية كان من المنتمين إلى الطائفة العلوية داخل جهاز الاستخبارات. وهناك حادثة أخرى مهمة تتعلق بإسقاط الطائرة الروسية من قبل سلاح الجو التركي. فقد دخلت الطائرة الروسية بحسب الرواية الرسمية مسافة محدودة داخل المجال الجوي التركي، ثم عادت إلى الأجواء السورية قبل أن تستحدث بصاروخ تركي وتسقط. وأدى ذلك إلى أزمة دبلوماسية كبيرة بين روسيا وتركيا في ذلك الوقت. ثم ظهرت لاحقا تسريبات تزعم أن الضابط الذي كان وراء قرار الاستهداف أو تنفيذ العملية كان ضابطا علويا في الجيش التركي، وإن هدفه كان جر بلاده إلى أزمة مع روسيا وإحراج الحكومة التركية التي كان يعارضها، وتحديدا حكومة أردوغان. وبناء على هذا التصور ينظر إلى العلوية السياسية باعتبارها تياراً معارضاً داخل بعض المؤسسات التركية، وقد يتهم أحياناً بالامتلاك ولاءات خارجية أو بالتعاطف مع أطراف معادية للدولة التركية. ويمكن أن نضيف إلى ذلك مثالاً آخر يتعلق ببعض التنظيمات المسلحة، وعلى رأسها ما يعرف بتنظيم المقاومة السورية في لواء إسكندرون. ومرة أخرى نذكر أن لواء إسكندرون منطقة سورية عربية تاريخيا، لكنها فصلت عن سوريا وضمت إلى تركيا، ويقطنها عدد من النصيريين العلويين الذين ينظر لقطاع منهم على أنهم مؤيدون لنظام الأسد. ومن أبرز الأسماء المرتبطة بهذا الملف معراج أورال، المعروف أيضا باسمه العربي علي كيالي. فقد أسس ميليشيا مسلحة في سوريا، وكان لها امتدادات داخل الأراضي التركية، وينسب إليه ارتكاب مجزرة بانياس عام 2013، كما كان مطلوبا من السلطات التركية في حين كان يعيش داخل الأراضي السورية تحت حماية النظام السوري بحسب ما ورد في عديد من التقارير. وتشير بعض التقارير أيضا إلى أنه كان يشرف على تدريب عناصر من أبناء الطائفة العلوية العرب المقيمين في ولاية هاتاي التركية على تنفيذ عمليات وتفجيرات داخل الأراضي التركية. ومن المفارقات التي أشير إليها كذلك أنه شارك لاحقا في أحد المؤتمرات التي نظمتها روسيا تحت عنوان الحوار أو السلام السوري، وجرى تقديمه فيه على أنه شخصية من المعارضة السورية، الأمر الذي أثار اعتراضات تركية، خاصة أنه كان مطلوبا للسلطات التركية بتهم تتعلق بالإرهاب والتفجيرات، ولذلك طالبت تركيا روسيا بتسليمه، إلا أن ذلك لم يحدث. وعودة إلى الفكرة الأساسية، فإن كثيرا من العلمانيين العرب والسوريين على وجه الخصوص يستبعدون أصلا وجود ما يسمى بالعلوية السياسية، وذلك لأنهم يرفضون تفسير الأحداث السياسية من خلال الانتماءات الدينية أو الطائفية، ولا يحبذون الحديث عن وجود تأثير ديني أو مذهبي في المشهد السياسي، ولذلك فإنهم يميلون إلى استبعاد هذا العامل حتى عندما يرى الآخرون أنه حاضر بالفعل في بعض الوقائع أو التحليلات السياسية. ولذلك عندما يحاول بعضهم تبرير الأمر يقول لك إن الطائفة العلوية التفت حول نظام الأسد لأنه اختطف الطائفة وسيطر عليها، وكأن أفرادها كانوا أطفالا لا يملكون عقولا أو إرادة مستقلة. ويقولون أيضا إنهم التفوا حوله لأنه وفر لهم الشعور بالأمان، ولأنهم كانوا يعتقدون أنه وحده القادر على حمايتهم بسبب ما يسمونه المظلومية التاريخية وما إلى ذلك من التفسيرات. حسناً،
لننتقل الآن إلى تقرير ميداني أعده مراسل قناة أورينت، وهي قناة سورية معارضة. فقد ذهب المراسل إلى أنطاكيا أو ولاية هاتاي التركية التي يعيش فيها كما ذكرنا سابقا عدد كبير من النصيريين العرب، وهؤلاء يعيشون داخل دولة ذات أغلبية سنية مسلمة، ولا يتعرضون بحسب هذا الطرح لأي اضطهاد، ولا توجد ضدهم حرب، كما أن ولاءهم الطبيعي بحكم المواطنة والجنسية يفترض أن يكون لتركيا. ومع ذلك، وعلى الرغم من أنهم يعيشون في بلد آمن ولم يتعرضوا للقتل أو الذبح أو الاضطهاد، وكانت الحكومة الحاكمة آنذاك حكومة ذات توجه محافظ، فإن ذلك لم يغير من شعورهم التاريخي بالمظلومية الذي ظل راسخا في هويتهم كما كان منذ عقود طويلة. وعندما اندلعت الثورة السورية لم يتردد كثير منهم بحسب التقرير في إعلان دعمهم لبشار الأسد في مواجهة المعارضة السورية ذات الغالبية السنية. وكان هذا الأمر صادما بالنسبة لكثير من المتابعين. ففي سبتمبر من عام 2012، أي بعد أكثر من عام قليل على اندلاع الثورة، كانت المعارك في أوجها، وكان النظام السوري يقصف مناطق واسعة خارجة عن سيطرته، بينما كانت صور الضحايا والمجازر تتصدر وسائل الإعلام العالمية. وفي تلك الأجواء ذهب المراسل لتغطية مظاهرات كان ينظمها بعض القوميين والعلمانيين الأتراك المعارضين لوجود اللاجئين السوريين. وكانت هذه المظاهرات تتكرر أكثر من مرة كل عام احتجاجا على وجود السوريين في تركيا. وبعض المشاركين فيها كانوا ينظرون بعداء إلى اللاجئين السوريين عموما، ويرفضون أي وجود عربي أو إسلامي داخل بلادهم. وهنا كما يروي التقرير شارك بعض النصيريين العرب من أبناء المنطقة في هذه المظاهرات، وانضموا إلى المطالبين بطرد اللاجئين السوريين. والمفارقة أن هؤلاء أنفسهم من أصول عربية سورية، لكنهم كانوا يطالبون بإبعاد لاجئين سوريين جاءوا من حلب وإدلب وغيرها من المناطق ذات الغالبية السنية. وهنا يطرح التقرير سؤالا لافتا: كيف يمكن أن يلتقي القومي التركي المتشدد مع شخص عربي الأصل ما زال يتحدث العربية وينحدر من بيئة سورية على موقف واحد ضد اللاجئ السوري السني المسلم؟ وخلال المقابلات التي أجراها المراسل عبر بعض المشاركين عن مواقف حادة تجاه اللاجئين السوريين. ويذكر التقرير أن المراسل شعر بالتوتر أثناء الحوار إلى درجة أنه تجنب التعريف بنفسه على أنه مراسل لقناة أورينت، واكتفى بالقول إنه يعمل لصالح جهة إعلامية أخرى خشية ردود الفعل العدائية. وفي إحدى المقابلات سأل المراسل أحد المشاركين عن الحل لإيقاف نزيف الدم في سوريا، فأجاب الرجل بحسب ما ورد في التقرير أن الحل هو التخلص من هؤلاء السوريين وإبعادهم. ويرى التقرير أن هذا الخطاب يعكس درجة عالية من العداء تجاه اللاجئين السوريين، حتى مع وجود روابط الأصل واللغة والانتماء الجغرافي بينهم. وفي مشهد آخر أجرى المراسل مقابلة مع شخص آخر كان يتحدث التركية، فتولى أحد الموجودين ترجمة حديثه. وأشار التقرير إلى أن هذا الشخص كان من القزلباشي،
وهم إحدى الجماعات المرتبطة تاريخياً بالعلوية الأناضولية. وكما ذكرنا سابقاً، فإن القزلباشا والبكتاشية يشكلان جزءاً من المنشط العلوي في تركيا، وإن كانوا يختلفون عن النصيريين السوريين في عدد من الجوانب العقدية والتاريخية. وخلال الحوار تطرق الحديث إلى ما كانت تتناقله بعض وسائل الإعلام عن استهداف المساجد والمقدسات الإسلامية في سوريا، فكان رد بعض المتحدثين أن تلك الأخبار ليست صحيحة أو أنها جزء من مؤامرات خارجية، وفي بعض الحالات كانت توجه الاتهامات مباشرة إلى الولايات المتحدة أو القوى الغربية، مع رفض تحميل النظام السوري أي مسؤولية. ويشير التقرير إلى أن هذا النوع من الخطاب يقوم على تفسير الأحداث من خلال نظرية المؤامرة، حيث ينسب كل ما هو سلبي إلى أطراف خارجية، بينما يستبعد احتمال مسؤولية الجهة التي يؤيدها المتحدث. وفي مقطع آخر تحدث أحد المشاركين عن دور بعض الدول الإقليمية مثل قطر والسعودية، متهمنهما بدعم المعارضة السورية وتسليحها، ومعتبرا أن ما جرى في سوريا كان نتيجة تدخلات خارجية أكثر منه صراعا داخليا. وهكذا فإن هذه المقابلات بحسب رؤية التقرير كانت تعكس حجم الاستقطاب السياسي والطائفي الذي كان قائما آنذاك، وتوضح كيف أن كثيرا من المشاركين كانوا يفسرون الأحداث السورية من منطلقات سياسية وهويات متباينة، وصلت أحيانا إلى مواقف حادة تجاه الطرف الآخر. بعد ذلك بدأت التهديدات، وشرع بعضهم في تهديد المراسل نفسه حتى خاف على نفسه. وهنا أهم مشهد في رأيي من كل هذه المقابلات. دعونا نرى الآن ماذا تقول هذه المرأة. بشار ما يحمينا؟ من يحمينا نحن؟ ما يحفظنا إلا بشار. بشار قلبه طيب، بشار قلبه طيب، قلبه طيب جدا. لبشار الله ينصره، لبشار الله ينصره، لبشار الله ينصره، لبشار بالروح بالدم نفديك يا بشار. لاحظوا أن هذه المرأة أصلاً لم يسألها أحد شيئاً، بل أقحمت نفسها وبدأت تهتف، ولما لم تعرف ماذا تقول أخذت تكرر الشعار نفسه: بشار قلبه طيب، لأنه يجب أن يكون طيباً، فهو من جماعتنا، وهو علوي نصيري مثلنا، ولا يمكن أبداً أن يرتكب جرائم. طيب، عندما نسألها إذن من الذي فعل هذه الجرائم؟ تقول: أنا لا أعرف، ثم تنسحب من الحوار. وعندما تسأل عن المذابح وقتل الأطفال تقول لك: هناك مذابح؟ إنه في سوريا يوجد دم. نعم، يوجد دم، لكن بشار قلبه طيب، الله ينصره. لبشار الله ينصره، لبشار الله ينصره. وطبعا أيضا لما لم تعرف ماذا تقول أصلا ولم يكن عندها أي شيء تقوله، هتفت مباشرة بالروح بالدم. فورا خرج منها ذلك العرق النضالي العبودي القائم فقط على العبودية وعلى الاستعباد وعلى عبادة هذا الإله الذي هو أصلا لا يستحق حتى أن يكون رئيسا طبيعيا، فضلا عن أن يكون إلها يعبد. أنا لست طائفيا طبعا، ولكن عندما ترى هذا المشهد فقط تعرف بالضبط النموذج المثالي للمرأة الطائفية التي تشربت المظلومية على مر القرون جيلا بعد جيل، وكيف تقوم بدورها أيضا في تربية الأجيال اللاحقة على تشرب هذه المظلومية.
فتجد أن هذه المظلومية صارت بالفعل جزءاً من هويتهم وتجري في دمائهم. وحتى المرأة التي من المفترض أصلاً أن تكون بعيدة عن الدماء وتكره الحروب وتكره العنف، هي نفسها قد تبرر لنفسها ولأطفالها وللأجيال التي تربيها هذه المجازر والمذابح. قد لا تأمر أطفالها بأن يذهبوا ويقتلوا، لكنها تربي أطفالها على فكرة أن هؤلاء أصلاً قتلوا الحسين وسيقتلوننا وسيفعلون بنا كذا وكذا، وإن لم نقتلهم نحن أو على الأقل ندافع عن أنفسنا بقتلهم، فهم الذين سيبدأون بقتلنا واغتصاب نسائنا إلى آخره. لاحظوا الآن هذا المقطع أيضا. دبي تبع الجزيرة؟ لا، دبي. إذا كنت تبع الجزيرة فربما تحب تلفزيون دبي، فتقول هذا تبع السعودية وهذا تبع الكويت وهذا تبع كذا. نحن لا نريد أحداً، لا نريد شيئاً. إذن هنا كما رأينا أحدهم يقول للمراسل أنت من الجزيرة، إذا كنت من الجزيرة فسأكسر رقبتك، يهدده داخل تركيا التي من المفترض أنها دولة ديمقراطية على الأقل وفيها قانون، وليست مثل سوريا التي تحولت إلى غابة، ومع ذلك يهدد. وفي النهاية عندما يقول أحد العقلاء نريد صلحا، نريد التصالح مع السنة، يأتي الجواب لا، لا نريد. وطبعا هذا يوضح أن هناك عقلاء في كل طائفة وفي كل دين، حتى عند اليهود وحتى عند الصهاينة هناك من يريد السلام، وهناك من يرفض الصهيونية من داخل اليهود أنفسهم، وهذا لا يمكن إنكاره. وهناك أيضا من يرفض العلوية السياسية من داخل الطائفة العلوية نفسها. ولذلك نختم هذه الحلقة بالتذكير بأن هذه الحلقات كلها ليست تشجيعا على الطائفية، بل على العكس تماما، هي رد على الطائفية ومحاولة لحل هذه المعضلة وهذه المشكلة والقضاء على فكرة المظلومية نفسها. الآن السنة بالفعل وصلوا إلى الحكم، ولو كانت هناك مظلومية حقيقية، ولو كان ما يخشاه العلويون سيحدث فعلا، فأول شيء كان سيحدث الآن في المناطق الساحلية هو إبادة هؤلاء الناس. نعم، هناك انتهاكات تحدث، وهناك مداهمات تحدث الآن في المناطق العلوية، وتحدث فيها تجاوزات سواء من القوى المحسوبة على الحكومة الجديدة أو من عصابات، لا أنكر ذلك، وأكيد أن هذا موجود، ولكن مع وجوده فإنه لا يمثل إلا نسبة بسيطة جدا مما فعله كثير من المجرمين المنتسبين إلى هذه الطائفة للأسف، وإلى العلوية السياسية بحق الغالبية السنية. ونحن طبعا ضد أي انتهاكات وضد أي تجاوزات، وكل من يرتكب أي جريمة الآن سيحاسبه الله، لأنه لا تزر وازرة وزر أخرى، فلا يمكن أن تعاقب طائفة كاملة ولا حتى عائلة المجرم نفسه. إذا كانت هناك عائلة وفيها شخص شبيح، فلا يمكن أن تعاقب العائلة على جريمة ذلك الشبيح، وحتى هذا الشبيح نفسه إذا اعتقل فلا يحق لك أن تقتله أو تعذبه في لحظة اعتقاله. المفترض أن يؤخذ إلى محاكمة عادلة حتى لو كان حكمه الإعدام، وليس بالطرق التي نسمع عنها للأسف. فهذا مرة أخرى موجود ولا ينكر، ولكن مع وجوده فإنه لا يمثل إلا نسبة بسيطة جدا مما فعله كثير من المجرمين المنتسبين إلى هذه الطائفة للأسف، وإلى العلوية السياسية بحق الغالبية السنية. الآن مرة أخرى، ما هو الحل لكل هذه المعضلة وهذه المشكلة؟ مع أنني ذكرت هذا سابقا وأعيد التذكير به، فإن الحل للعلوية السياسية في رأيي ليس بالطريقة التي يتبعها العلمانيون، وهي إنكار وجود الطائفية وإنكار وجود العلوية السياسية كظاهرة، والتفكك ومحاولة مناقشة هذه الأمور بالتقعيد النظري. كل ذلك لا يفيد،
فالعلوية السياسية حقيقة قائمة وموجودة، وآثارها هي آلاف المعتقلين ومئات الآلاف وأكثر من 1,000,000 قتيل تقريبا في سوريا. هذه كلها نتائج لهذه العلوية السياسية. ومهما ناقشنا وجادلنا بأن كثيرا من السنة كانوا جزءا منها، نعم، مرة أخرى نقول هناك كثير من المسيحيين جزءا من الصهيونية، وهناك كثير من المستفيدين منها، وهناك ملحدون منتسبون إلى الطائفة العلوية نفسها وهم جزء من العلوية السياسية. لكن العلوية السياسية حقيقة قائمة مستفيدة من مظلومية ومن أفكار باطنية صيغت منذ مئات السنين حتى وصلنا إلى ما وصلنا إليه الآن. فعندما ننتقد العلوية السياسية لا ننتقد الطائفة نفسها، ولا نصنف ولا نعمم ولا ندعو إلى الانتقام من النساء والأطفال وحتى الرجال العلويين الذين لم يكونوا أصلاً مرتكبين للانتهاكات. لكن حتى نحل المشكلة يجب أن نقول إن هناك أفكاراً عنصرية وطائفية وخاطئة داخل العقلية نفسها وداخل الدين نفسه. فكما ننتقد الأفكار العنصرية التي حرفت من الدين اليهودي الأصلي الذي هو دين الإسلام نفسه الذي نزل على موسى عليه السلام، فلما حرفت التوراة وأقحم فيها التلمود وابتكرت هذه العنصرية اليهودية حتى يقتل بها أي شعب آخر، فإن هذا الشيء نفسه موجود أيضا ولو بدرجات مختلفة في هذه العقلية وفي هذه العقيدة. وكما ننتقد ذلك عند اليهود ننتقده عند العلويين إذا كنا فعلا نريد أن نتعايش. أما أن نؤجل هذا الموضوع إلى جيل آخر ونقول إن الحل هو تعالوا نتعايش فقط الآن من دون أن نفتح الأبواب ومن دون أن نفتح هذه الملفات كلها، فهذا مجرد تأجيل للحل، وقد لا يأتي الحل أصلا، بل ربما نؤجل المشكلة إلى جيل آخر ونترك له عبء التفكير في الحل. لما لا نبدأ بالحل من الآن؟ وهذا الحل يمكن أن يكون بمناظرات مفتوحة وعلنية مع شيوخ العلويين حتى تفهم العامة من العلويين ما حقيقة هذا الدين السري الباطني، وحتى ننتقد هذا الدين من داخله نقداً دينياً وفلسفياً وفكرياً وكلامياً، كما ننتقد أي فكر أو أي أيديولوجية في أي مكان في العالم. أما هذا التكتم بحجة أن لكل دين خصوصيته فهذا غير مقبول. لماذا الإسلام فقط هو الذي ينتقد؟ ولماذا هناك دائما انفتاح على نقد العقيدة الإسلامية والأفكار الإسلامية بحجة التنوير والتجديد، في الوقت نفسه الذي يصبح فيه هذا الأمر ممنوعا تجاه أي طائفة أخرى، وخصوصا لو كانت متورطة أصلا في جرائم كهذه؟ وهناك أيضا رسالة مهمة جدا إلى السنة وإلى المسلمين السنة خصوصا، وإلى من يملك القوة الآن، والذي كما قلت للأسف بعضهم متورط في انتهاكات. إن أي جريمة ترتكب الآن تجاه الطائفة العلوية ليست فقط معصية كما قلنا، وليست فقط ظلما سيحاسب صاحبه عليه يوم القيامة، بل هي أيضا إعادة تراكم لمظلومية جديدة. فهم يقولون الآن إنهم ظلموا أيام العثمانيين، وهذا لا يمكن إنكاره وإن لم يكن بالحجم الذي يضخم أحيانا، ولكن كانت هناك بالفعل مظلومية في بعض الفترات، ومن أيام المماليك أيضا كانت هناك انتهاكات وتمييز واضطهاد مارسه بعض المماليك وبعض العثمانيين تجاه الطائفة العلوية، وقد استغل ذلك لاحقا حتى وصلنا إلى المجازر التي عشناها اليوم. والآن لو ارتكبنا نحن الشيء نفسه تجاه العلويين فإن هذا سيتراكم أيضا. نعم، قد ننتقم الآن، وقد نثأر الآن، وقد نشعر أننا حللنا المشكلة الآن، لكن لاحقا سيأتي جيل جديد من العلويين سواء في الجيل القادم أو بعد مئات السنين لينتقم بدوره لأجداده من أحفادنا الذين لا ذنب لهم فيما حدث.
فنحن اليوم نقول ما ذنبنا فيما جرى أيام الحسين، وهذا هو الكلام نفسه الذي سيقوله العلويون لاحقا. نعم، هناك علويون ارتكبوا هذه الجرائم، وهؤلاء يجب أن يحاسبوا، لكن لا نحاسب الطائفة كلها. وحتى لو كانت الطائفة كلها مؤيدة، فإن المحاسبة العامة لا تكون بطريقة الانتهاكات المباشرة، وخصوصا في مرحلة محتجنة كالمرحلة الحالية، بل يجب أن يكون هناك قدر من التسامح حتى مع الذين كانوا مؤيدين، وتكون المحاسبة فقط على من ارتكب الجرائم بشكل مباشر. شكرا لاستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.